السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجلي مشطوط. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ديل إرسال مارش الخليل أبو زيد حقوق المارش موش ليلي الحق. آمين آمين يا الله. أواري يصير السلام فتوى. عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عايز كيف ما لسه دعاء حاج جو خزدق ما شاء الله. صحيح البداية ترسلوا أبو زيد بيك يمكن بوشتم ثاني توعكنا وشكو شعصوت في وجه شاي ضمي دليتين تعمل دول سند عمل يزيد سماناس وهم قوش تريد سماناس يا ساسو يا لا يحكي نسوف أصلا يقطع اللونسك توشال يقطع توب دين شوخت الدزو. أي فترة كريا ونادع متقيت ونادع ونزعت من خير كريا وكريا شيء يوز واغن شيء دين شوخت الدرتو يوخ دوخ كو والدات تو بعدين دايق شوخت الخيتون خمسة تنكاتي السويس هندنا صوت خاوت هندنا وانا شاطر أبو زيد تاك رجلي صابر دي أبو لشار زيد فتحو دين تبيش تقولي تروي ها ناخ شوي أبو بيقول زيد لا حدوش شغال عادي ورثة يجوا ديك عادي شنك دريس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو زيد ويتحول شو إنس إف الشكل عجو تعبيست خلوي ويست وشو شاي просто кучу аж Android уж лет целотсон. Вей جهاد عقايقة وش دينا شيستوي подъедешь династي إذا تعوي опыт я тума تيجي что ما خاطر جدلا يتشوى ليتشا يلتيج لك وقت درسنا إذا صار الله رئيسه شو يا وشا كوك حل بيل إنك حلتنا تو بخبعة غوش أقيت لي تو كوك أو هيداي وحلت وروي إن شاء الله تولتي حق ويسبيكر يسيل كوسرو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو زيد تاكس فتح الدين وجري دريق ماش دوغيل شو مكشة دوغيل بيك موبيلا تون أندرويد يوتون كيتيو يبقى يتشون سوي الليس تعو يأرى شوال بيش نيستودويس سنة بارس يا تندر وكوك حلا شوي حلت وروي زي تخشوا ولا حلت نوني وجه تو كوك حلا يعني خبعة غوش أقيت لي وي حلت لتوينا قاحتن تولتي عوي قلت له رواتون السلام أزابي سنة جوا في الشهر نو نكرينيك إيش خيروق ده حلا وانيش جوخ أزاب أي ولا خيروق حاجة هذه ممدي دونا إن شاء الله نقل عيولي الله رئيسه تقدر ما يكشف ويجري أنت قطعة ويست مغل أخذ حد إنك حدوث دوي ويقول شو عالم سوالة هو مهتوا فتحدين بسم الله تأخذ دوشتون ويجري تاي مقيسلو أروالج تأخذ دوي إن شاء الله نادي الله أبو زيد. لا دود القوة إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاوق مارشا وغيل دالو يتحنقية تشيد وعدويل دو يتعسق أستر دالو يقنوا أشكيشتنا دويل ويتغنى بكياتشين بالحيغة ما بوصل بناخا ويل غيل الخيل تمقر الخلات إن شاء الله تونغ لات ديسك العوصر دوي ويتغن تيخواتين دول شتول حول ويل انشاء شو واحدة عندير تونغ لاتسا الله هاتون بايغ مرة ألقى إن شاء الله حور دقوي ده المقلحة وين حقيتش آغور نيس ميلدرك الله يقردو قل دالرك سيو قردو الله دالا وين غالج نجيش دويل وين
أجر حل غير إنستغنى وين دخلت دول حل جوكتيش باقن بولني أبوك الله دالة دائما نشاش مخلر سيسز بيلش سيسز محلا واحد برقشة انتار باقن بليتيكو تان ليلو الشلو فلسطين غزة بولش بولو بوصل ناخ أتار لات وشو كزل دلع تيجع بول ناخ تيجع بول ناخ إش إن شاء الله شهيج بو إش دال مقلعوة إش شهيج كلر دوك دوغوش دو إش شهيج كلر أن بوصل الدنيا حارة تيشل دو إش دال مقلع دي قلبو تنخ قرآن شح مثلا يوحح سورة الحشر أو سورة دو سورة الحشر مجادلة أوش جوز يقعدو إذا سورة الحشر شوحة سورة الحشر إذا جوكتيش بيوش دعدولش سورة دو إذا سورة تخا بنو نضير آل تأيوتسون يقش حشر آل يوتسرقاء بنو نضير آل بنو نضير بوشتو تايبا تير يامرت لونخ لات ديوش دعدولش دو إذا سورة تنا تار بنو نضير أولشتو تايبا جوكتيش شيء غلق عتير شيء عادة عم غلرة بايغمران ديلير سلام مارشال خليل تون يامرت لو كياتشين هلا تار كياتشين يول يامرت لو تغلق يات بايغمر ديلير سلام مارشال خليل تون شيء أصحاب ساني بنو نضير أولش بلو جوكتي بولش تقوانش خيناحا تار برت بن خلق يالشان ديلير سلام مارشال خليل تون تانا إخي إن عشو تتعمتي واحا أنا أو خنستخين يقع برت بن أو تخيل برت خائط ويقال الله هوش دي حبيولا يو إخي إن عشو وش لق بينت إير شو طوق توع تون كيرتا طوق توع أنا إيلشان صلى الله عليه وسلم كيرتا طوق توع أنا يوين دعواق البرت بنا تار إبرت بيش خينا تار نقير تحمو إيش كتاب أهلو بيقيش كتاب أهلو دال جين دل خلج أهلو نحبوقش تار نقير تحمو ألا عد أي ألا يبقوا البايخ مرو تسونج الله دال شو يامرت لو قوتش يعقريو شون تتأخسيس زاليو غريو ألا شاك إذا إخا أمتار بيت شحا هوش ساعة شت أخا تانيو قيرا صديقة سعوالة والشاء يدير دو ألا يامرت لو إش يك يك بالله بولش جبرائيل الملائكو الله يقر إخا أم باح بايغ مران صلى الله عليه وسلم حونقو زاكياتش يامرت لو يدعوال أخر أولي إلش ديلي رسالة ماشا الخليل تون سيخويل تقر حلغاتنا دقيقين دعوانا تقر أصحاب جديد ريس خليل تانا حلغاتنا دعوانا تسوانا تساخوش أطسو كتوخ دعوانا تقر يو إشانين يوشول يامرت لو أن بايغمر ديلي رسالة ماشا الخليل تون بنو نظيريقا يو خبر دعايتين أشين يوشول يامرت لو الله دالشين قوش يحقره شاش عشتو جغال آر دولي هر مدينة آر دولي دعوه آل إيوكو إيروت وصلت إيش وصلت بقى الله دال أمر دين خلق بايغمر صلى الله عليه وسلم تا قرش بايغمر ديل يرسل ماشال خليل تون بيلغ غيتنا كنت إربولر ديوخش بايغمر صلى الله عليه وسلم سارقر بيحكز دوقي قابل سنينة مدينة تاحا منابخش نيخ كورت بولو أتع منابخ ستاقوه أتو أقارك خبر دو حيثق بنو نظيرك كيخت دعيتو شاش دولج غالر آرا دولي دعمغو شاش شي ازر استقو شن غدا وآيتر ولش تاقا بنو غطفان أوشلو تايب نخ شن غدا ناخ بوغر بو محمد ثاني توان بي أولي إش إركي خيت بو تاخورش بق الله شيخ دالك تعدوم يوحتشا هورش دوحال بولق أنا مت تعور داس تخو أوتخي غالن شو تريات تخوش أوغا دو تخو قوتر قاعدة دو تخو أولي بايغمر ديك دو تاقولي تاقر إخا أم بيأج الله هنخاستن بويا كتوخ شا أصحاب شا سأرو ديت بنان تارخ أسكر كيخ سينا دعوية دي سوى تسير قولو تق تان قولو تسو يرسم تا أساد أول تنخ أساد لوتي أساد إتدين عياخ لتيرا إياخ يلجي اشتحت لتر شا دعتو وغر حتو وغر خلطي تقع قبوق طوام تغلوش اد منابق ناغا عد بيتوش دعتوس تاناغ وستل تصدو تعمو قناغ وستل شاندير داتي خيتشي شانك خيتشي ريوتي خيتشا جوكتيش يو يحقق شي عادة عمخلر
يوخ بايغمر يجا إشت جيش دحار انتر والحار الله هوش بيل بيتش بايغمر ديل يرسلم ماشل خليل سنة شون جيش دير دو ديل عشو كوچو عديثن بيوتر داتس أولي بايغمر وتسان دين دولشتو الله يهجر تسان خل دولشتو حكمة إش ويسلت بر خلق إش دا إيجنو صلى الله عليه وسلم جيرز دو تسرقا قد عم يليول هم تمن كيوتشل يو تسرقا قد عم يليول شو هم شيك يسلوش شو هم شي أمكل تاع يحلوش شيك حق يتي دولي دعوه أولق بايغمر ديل يرسلم ماش خليل سنة إزغنايت بوكش تاق إحال ديوتشا الله دال سورة الحشر شولو آية تاع هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر إديل وحونا كتاب أهلنا بولش بول كرسناخ باخنش شي حسم شخر لأول الحشر دحر إش قول براخ بيرو تير زبورخ اللوكش بيرو ووشاخ دوغنا تير ويسل كوكي بيرو خليول سولت تحت اخر يولش خلر بيلغلو يو الا قويت اخ آية تاحا تفسير عبيلغل داكنا إذا سولت يوغا اشغول بير خلر اشت ارباغ اشغول بير خلر خيبر يرى ارباغنا اش سولت يوغا دي انا تانس خيبر يرى ارباغنا اش بوصلش ناغي بو الله دال سو آية تاع ما ظننتم ان يخرجوا شون موتت سموتر اش بير بو وظنوا انهم مانعتهم حصونهم من الله شون متر تير غيبش تير كريبش جو كريبش سأرو ديتين جو خلتير إش عاش بول يكوبيات إش جو سأرو جون خلتير إت شي غيبش إش كل حربو غربو متر شون الله يا تيجا ساتوام غربو إش دو حلتر بو متر شون فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا سان تسمعش أغور الله في أرسارك بو то есть الله настиг их с той стороны, с которой они и не ожидали. Царь Аллах дел вера, царь موتت سمعتش آور. وقذف في قلوبهم الرعب. الله دال قيرم تسير تسير دقجو. الرعب بوش بو قيرم باترستي بيرش الله دال. قيرم بوي بايغمر ديلير سلام ماشال خليل سنة شا بايغمر خلرن الله دال شين دل شارخ شين دلش نعمة شهودو آل يلشنو صلى الله عليه وسلم شين دل شارخ دو تحن بتع نقبل الدعوة غلوش متع دول اسكر دوي اتسون تحن بتع نقبل الدعوة غلوش اسكرنا دقشو قيرم تسر دل شين دال اشت قيرم الله دال اخجوك تيشنا تسنا هون تسان شي غيب شو مؤتر تسار شاش اوغ توان بير بو مؤتر شاش تويلر بو مؤتر ام الله دال تان دقع دوتش اورت ايو يسرق تان الله ديل الله настиг их с той стороны, с которой они и не ожидали. И همتجر تير دقشو أجر غيل متج بو تفسيرع أجر غيل متج لا تسير الله دال دقنش دوي تاق إشاش بول إشيك آجها يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين شي حسمش يوغا يش بولر إشبوغ إش بولر شي حسمش يوغوش شي كيوكش ثاني هون شاش تحدث دول إز تين وشة إيهو منشة إش بوصل بجناغن تقع شيتر دوح ترجع يلشل حق جامون أو إرملوي أذربيجان وكرباخ حتوان بين هنز دقة يوش هنز خلق دوش حلق تير خليوش ترجعينش كحا إش بوش خنا عديت شايل هم إش خلق تير مغير und جوكتي وجري بيقي هوش إشت أخارة اتبنوا نبيرز شي حسم شيو غير تار بو شي يحلوش شي دحوش سيحلوش شي خلق يش شغل اغور تار دو غير بايديهم وايدي المؤمنين يخربون بيوتهم بايديهم وايدي المؤمنين تار شي كيوك ثاني يو غير بو ايمان دلجنيه كيوك ثاني يو غير تار يسنيك تار تيوغوش يسنيك بوصل بشنات يو غير تار فاعتبروا يا اولي الابصار بو الله دالت احق ايه تعدير زوش ترجم ايتيش هاي гуш берш Бог Allah дал, هاي гуш берш, о те, которые видите, يا ذوي العقول والبصائر, حيق الدولش, بعركش بولش, بناغيقا, تدم يتيش Бог Allah دال اتبالخخ. احتغنا وين تخواتين دولش حولخ لات. اشت اجوكتي اياملش, مثلا تان شاش اوغدو ميوتر بنو نضيران.
تغن ليرشان مؤتشاش أو بو جوكتشا يولشول ميفا جوكتي او ويسامي بيزاباسني متيجو إسرائيل أو دنيا نتاع جوكتي مسارلج أو بو جوكتي إش بوش متيجات تير هويرر هو إز تير سبيتسناز هو تير رزويت جات إتسقوج مساد إيوج متيجات تير بيلق تبلين متيجات إش بوش عجات بوش تعمي فرق تير غياق كنيري اتكبر خلا بنو نضير أو بو ماتش داش بوصل بشناغنا ما بو الله دال أق آية تعا ما ظننتم أن يخرجوا شون سمعتر إش بور بوخ اتشر وظنوا أنه مانعتهم حصونهم من الله ثار نأمتر تجوكتش نأمتر شيء غيب شيء كريبشات أتاشاش الله كل عرضو وردو تغن ليرشان سمعت تغن ليرشار ياتي تخين عقل يولو جليزن كوبل أول سيستيمات غير قد ترجعوا يول أم الله ديلا دقنش كرع دقو الله داشا دقشو خيرم تسير بو رعب هو باتريسينية يو إتسير شاتان دقشو بوخ الله دال أوجس استراخ يو إتسير شاتان دقشو إزم لادن إش بجوكتي بو تغليرش حولها إتسير عادة دو إتسير غلق دو إش هما يأيات يغلق يات وين قرآن شع دوش مخزرة تغن مسنا غردال دوش مخزرة إيش حقر شيء ما يمل تحييو جوكتي اشتغل ميفي غاتين ويا الغاتين ميفي تاع يو لادن إيشم وين هنت حلق مثلا أبو زيد بن بوج علروش بن بوج حيغ مع تحمو إير كل تاع هما تديتي تعوال يرقو قيوقي تارغ لا مثلا قي كل ديت هما دات جوكتي بو وك آية تحر بوشن وليش الله دالهر آية تعمود يرزدو فاعتبروا يا أولي الأبصار هي حيق النقية من دي تدم يتيش قناه بوغ وك آية تاني قيقم بلأسون تغنى دوغ أمريك تاني يقمه تقليل وريوي زابة تاني يقمه تقليل وريوي ويبا تشاغراغواتر والله بالله تالله خوات ورياتسق خوات وريات بوغ بوغدو إميهتش ليلش بولشارغا تار خوات تميتوريات اشتينخ عيغبل اشتينخ بعرز بالليلم تخا وين بقدر ديج ويتار بوغ الله دال بوغشتك بوغ وي فاعتبروا يا أولي الأبصار أخونا مثل يتيش تغن قشتو شمنا تغن تحت شادر شا مدر قش دوقش مدور الله دال ميل بعرزي وولشتغن ميل قيتن بوش وولشتغن شادر بيلقل دولش مدو تغن ميل جو دو هويرر كري سيفرني كري هو كيمشن ان ميشرو از اتسر كيرست ناخت يحتيت بيولش كيرست ناخت بايكتي روت بيش جوكتي تان لاش دولش حولها تاش بوصل باتيخوان كو بوليتيك يغير باتيخوان كو شريعة دعوة توردوش اش بوش بولناخ ثار ميولش اور ستيوستيا ديكدو تغنى غزحة خزنيخ سنة دوق بوش لاش بوصل بناخ بو كيجي بيرش دو زودري بو بقى ناخ بو الله دالا تي شهادة قبول دويل الله دال تيرك البسين شارنا إيمانخ بوغر بوش صوبر لويل الله دال شدين تحكوكش أغبويل تير الله دال شدين تحكوكش أغبويل وي تغنى والله اتغزع بولش ناغن وين تغنى توم الشي اتتمخ الله دال قرآن شو الله دو إذا كتب عليكم القتال وهو كره لكم شون توم برت إدلين شون إديز اتسديز الله دال حقا آياتين ويغا توم برا توم بوشتل هم دوي إز حقاق خيتر وين خيت شخيلر دلاح تيج سيدموي أكتابر عدونا العدول دلا هنت تغن تقيلو أكتابر دقونا قدي قوش لا تزاي تبريمي بخي أزر هنا عدين شل تقوينة تقع بخي أزر هنا عدين شل تقوينة خاان بو تقر حبرغة
دلع جم حلغو ترتسع خلو زمنة السيني يري موحك بيكبر تيجع شين قاسي كون دع بيجن بولج مخك خميلتك ويلر وين تغن تمتع ولر خيط قز ولر والله شهيدا ولر وين خا مخا أجر أت ولر دويلي سير حل والله صندوق غول عم خيط تيجع بولج نير هند الله دال يازدن درج دو تيجع خلشترج الله دال اشتيازدن خلائز اشت كلغر بوال عن هما حلغر مخ بوسار بيشبرج عن هما حلغر مخن بوش الله دال اش ديق البويل ويتسبوغ تيرجرت وش تعمل تشيس لنيو دوقهم دات سبوغ والله دو ويدقجو عطا سنجت تنبو بوصل بشتقي عشان دقجو مسقال ذرة الإيمان دولش والتغن تغن تيزيت دو مسعنا خواتن تغن مثلا حي شور تج حي سميا يين هلك إن وحياج محيوقش أروير وريحو هاي ديلي أروير وريحو اتكيبر حبوصل بوجري ما بوتيقع بوي اشبرش تغن هون سحيوق هور بوصل بتجو هون سحيوق موح هور بوصل بتج هون دوات تغن دوغ ذات أرويل هون دوات حي شوقاتش ديت المدو حي دوغ حي شوقاتش الله دال ويعالش دويل الله دال وي موغش مارش داخل دويلوي اما تغنى تيجع لاتشدق سلغن قيتشن على تندو ستومر قيتشن على تندو طول حلغر قيتشن على تندو بوصل بناه بول بولج متع وين قوش مدوهر ماسا وإستربلين دعيوية جويلي تغنى تيجع دولج حولند اق تحن اغور تان ديش غدات وي تاق وين جو ويستاتوشكح سنجتمش دوغ اويل يخن بوصلناخ ويا دوغ اويل اقتخواتن دولش همناخ يوغي يشاتس مهلي وي دوغ اويل چاغي ليشو وي دوغ اويل چاغي ليشو توي ليشو وي تسنخ سورة أحزاب شرة مثل دال وردوي سورة الأحزاب بوغا أحزاب بوغا توبنش بوغرقدو توبنش خندق أولش دول غازوة تحخلي أولش الواقعات دوجن هم دو إز غزوة الأحزاب أولسنا غزوة الخندق أولسنا بيت وأروى أولسنا وإرسمة تح سنة لات مثل دالور دوة تغن خواتن دولش حولوش أو ترغيد سونيز تغن دولش حولوش أو ترغيد سونيز إز غزوة الخندق تيجع خيل دولش دول مدينة تع خيل دولش دول غزوة الخندق جوكتيش غاتن بيتن دوشن إذا جوكتيش بغنا بايغمر تاني ديلي يرسلم مارشال خليلسون برت بناء بولش أحد داحات وام خلشو تاح بغنا دو مكي بغن أبو سفيان تاني برت بن أوغ شنك أحد غدي يردر أوغ أحد ديردر أو دوق داقة لو تردر تخوتار نيوك قعدو شو آرر تلت شغل تلت أوغ شن غدي أختنا ويتحني محمد خلق ينسون أسكر عدو أخر دروي ألا إش أجوريت بنا في أزر ورت إت أزر ووشات يوان خلق إش سو قلت ويلا تار غاتين بيتان دو تسوخين غاتين جوكتيش إش تحت سمتا قيوش متا غشكا تحت سنعش ليلا إتوبنش ووشا يتين سارب بسر تيبان قواند عيول توبنش ووشا يتين سنديرة غزوة الأحزاب ألا تناخ تيبان يوتوبنش ووشا يتينا خل غزوة دوئس تناخ لا تألا دالة سورة دوسينة سورة الأحزاب ألا تريولش سورة دو اتسخل دولش دول إحال دوش مثلا إسلوش آية تح سورة الأحزاب شو الله دال بوغ يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا هاي إيمان دل الناخ بوغ الله دال تقع خلبول شو أصحابش قيقا بيش الله دال شان دندل نعمة حق دي بوغ شونتي أسكرش داخكنش خيناح أحزاب توبنش كاخلدول أسكر شونت إداخكنش خيناح دال شان دندل نعمة يشان يقع حق دي فأرسلنا عليهم ريحا شاتانت مخبغ يتر بوغ الله دال شا مختسر تانت وجنودا لم تروها شون قوش دوش دول اسكر دا غيتر شا الله تانت تسير شا شون قوش دوش دول اسكر
وكان الله بما تعملون بصيرا أشمل ديشتول هم قش خوش مو الله ديل أق مثلا هنس الله دال شاتسانت مخ بغيتر بوخ سانت بغيتن بولش مخ الله دال تير دعتو يخن دول تشيتر شكل دوغش بوخ دوغش طلعت كشري اش بوخ يوغش تير دعتي تير ليتين يول تيرش دعيوش تير ياش تقل دياتش تير نخيت أخيتش تير نيقاحا بيتن غاحتن خلا ألشي بانيك يال خلا تير نيقاحا ياليولش بانيك أخا محمد الناقوستي تله توين البيسن خلهم دوئز اش تله توين ألا بانيك يالا مسار شيء ديسلوكاتير سنحت سدنا دعيوبل دعبغنق اش تقع قلية تأتبيش أما اش باحكنا تار مدينة أسديتين خلا استحت إديو سردوي إمتك حغوش خل بوغ الله دال إحغي بوغ كليوك شخل إسبوع دال شاندين دول نعمت تحت إدوش آية تحت إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون إسكر شوك دهكن دول خن يرئي بوغ شون إشاء تدهكن دول خن من فوقكم ومن أسفل منكم مصو آغور شون قولا تيرتار مدينة قولا تيرتار إلات قوة بولش خنع وإذ زاغت الأبصار شو بعركش حياة ديولير بوغ الله دال إياهكن حقيتن إتوبنش جيش قينع وبلغت القلوب الحناجر خير من دقنش قم قركش حل غير تنير بوغ الله دال حدوش دوي حل خير من دقنش دوي قم قركش حل غير تنير بوغ هند أدمش ما دويش وش أدمش دو وش ملايكش داتسوش تندير أتا قير ولري ويخن حوزري أدمن سويستون دولشتولهم دوقز وتظنون بالله الظنون منافقناغن الله يخلات خارت ويلنش مهترحون بوغ خارت ويلنش دقشو إغيرون تارييتا إيتيرون إيمان غيل دولشو منافقناغ هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا تمتحا إيمان دلناخ دال دوغشوغ زيرحونا إش دوغشوغ بيكبرخ الله دال بيك بيرحونش بيك بيربوغ بوغ دو باترياس بوغ دو إدوغ ورسما تابا باترياس أولوغ تسوناخ الله دال جو بيك غيرش قيرمان جو بيك غيرش الله دال زير إيمان درج دوتسرج ميلو بيلقل واقش الله دال دعتان غزع دولشت الحوض اختير خيتشون إحل مصو آغورت إباح كنير تان أحزابش إتوبنش مصو آغورت إياح كنير مدينة قير بل دقنش قام قرقش حلق غورتين إسكرش حاجيش خنع باركش حياتي دول بوصل بناخ كزيق مبر يو بوصل بشناغن يقير دوق ناخ تعق إيش دع ما يغير تارخ دوق ناخ دع بيولير تان يقير دعبغان تحد يسر دوي وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا منافق ناغا سارة بيتن غاتن يلشو خن حواش خلشو بوغ إخن والذين في قلوبهم مرض شدقتو عتسمقر يول ناغا شدقتو عتسمقر يولو منافق ناغا بيتن غاتن سار ديتن دولشتول همانش منافق ناغ منافق بو دقتو حا سمقر يول ناغ بوغ إيمان غيل دول ناغ بو سار هديتر ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا الله هاتسون بايغمرا وين ينيولشول چاغو خارتس ديوق شايرغا تتعت ولا مخير بولش باتسغونا ومت خلق خل دعدو يردقوي اجاغو هوير ده حديث دوتيغا حدوش ده حديث دوتيغا حديث يا سلمان الفارسي ده رئيس خليلتون سو اوق مدينة غوندا حتى دوق خرش داق ديزوي الله اوغ خش دولشع بيرسوي مخكحة اوغ اشت لريورت خيغالنش الله سلمان الفارسيس عربوش ندوش عادة داترز سارة ونو دوق خرش داقين روف اوغتنا ويرسي متاولي تندير غزوة الخندق تندير الله تنا خرش داقين خلدو الغزوة الله غزوة خندق يعني خرش اش دوقش بولش خيناحا
إلشن أصحاب شبوغ ديل ريز خليل تارنا تبوغ تلوش تبوغ تلق تنس تليرتخو غاز أولغ كيركيات إغاز يتر كغا تلور إتلق تخيق أوغ إلشنيك إيلير ديلير سلام مارشل خليل تسنة إش تحن بوغ تلق تنس تليرتخو إتلق هو أديش بوغلوش باس تخيق إش تسن غوانحا دحوز دي أو إخرش أش بايغمر ديلير سلام مارشل خليل تسن شاتشو وسألة شو أسنا إجاز حق يتكرك حق يتشين تير بدر واحد ويسنا بسم الله البحن استولغت سو إجاز تتويخشي سوينشتوغ شبايغمر ديلير سلام مارشل خليل سون استولغ سوينشتوغش سون قولو دا قوسن عيغي تربوغ الله أكبر إلر إلشنو صلى الله عليه وسلم بيرسوي مهكن داغرشي حدا لقشي دال بيرسوي مهكن دوغنش دلقشي دال حا إتسونا إيش يقشين قوش تون غالا يقع يولشو يقع بعون شات إيش جاي تقشين دال يوغ بحن يوغتو استولغ أنتي إجاز يوغت إتو يخشي إتولغ يوغ شولوغ دول اتقاد دقيقة شولوغ دقيقة كقدر حدا يلير استولغنا إلشنو صلى الله عليه وسلم يوغ الله أكبر الموحد يوغنا روم بتشعل حيا لقشين دال تون غالن شقشين قوش قال يقالو توغا توغا إتولغ برقي بوغا بن يوغا الله أكبر إلشنو صلى الله عليه وسلم موحد يوغنا يوغا قيصر غال يلقشين دال حا قيصر غال دال حيا لقشين تون دوغنش دلقشيك دال يعني حوصلش حل موضو إخوة حل خلدو قير منا الله دال قرآن شو حديث إن قير منا دقنش قمقركش حل ويرتين بعركش حياة إدو الله قيرم جوغ بو خلوة جوغ يلش صلى الله عليه وسلم جوغ سقط يشغل الله الله ديوت سقع تاريخا تو غازوة تاع جوغ سقط يشغل لير يلش أولي إتخوة قيرم بولش بايغمر صلى الله عليه وسلم بيرسوي موحكة بلشيان دالحا ريم موحكة بلشيان دالحا قيصر يلشيان دالحا بوش بايغمر صلى الله عليه وسلم جاغوان شيخشو تندير الله منابق ناغا دقجع إيمان غيل دولش ناغا ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا إذا يلشن أصحاب شبو بايغمر صلى الله عليه وسلم إجاغوان شيخين عتخون تقيتر بوغ هرتوام تأغور بيرزر بولش بوي ألشي بوصلش نير أغور بيرزر بولش بوي هون دالش قطع أمة تخلق العدير داتس تقيتر بوغ تسار يلشنو صلى الله عليه وسلم يشيو تأغوان شخ يوغ منافق ناعتي مو خبرش غيتين خلا تارديتنا قدر الله هاتون بايغ مرا ينيو شوش اغو تاع بقش اغويات خرطو يو هو خوز هلك العدو دولشتو بور سار هدوش خلا منافق شنا دا حوسيش وي حشت قوش دا اتخوج ميست اوق ورسش اولي وي حشت قوش دا ديحا دول دحش دات وي ودي حق دول وحشت قوش دو واخ متجوج عشتو جوين محمدوق بيرسو موحكا ويخربو ريم موحكا ويخربو قيصر ويخربو جوينش اغوانش ياش بوش اي خبرش خلق منيبق ناديت نرش ويتغن وحشت قوش دا чтобы исправить свою нужду دحش دات свой ديحا دول ويقع اتسو تبي انقيرا بوش هر وين هر اقوى دويشتك حوسيش بوش إخبرش خلت عرقت تينش الله ها بايغ مرا ينيوشوش اغو خارتسو تاع بقيات هلك العدو دوش تدخو يوقي تتوت اغلتي وإذ قالت طائفة عن توب نو إيلر بوغ تارغ يل يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا هي يسرب أهلو آرر تباحكن باش باري بايغ مرا صلى الله عليه وسلم غدير دوشا شال تباحكن خلبش بايغ مرا تاني تعت برش بن خلرش دوغا ورشن خلش غوندع بولشارخ سارة هي يسرب أهلو إيلر بوغ أشدهم دات قزح هرتوام شوتوام بات إتا نواشا وينا تردوي تغن مثلا غزع دولج حولخ إتا بروبليما بالستينسو شوتوام بات سر بوغ تغن مثلا بوصل بوبوش بوجناغا باخ تغن ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا سارة صحابو تشار بايغمر يقرديل يرسلم ماشي الخليل سنة
بورب داخل بورب شدوخش شن بقوان شاغ بيول بليرون تعتقد تاعت خطين وشا لرديش دات سحمو إموست غواوان إلا تحت خدوزل عندهم دات وما هي بعورة دلع ديس داترون تين وش لرد حشتو يوش داترون بوغ الله دال إن يريدون إلا فرارا تمغ بوضع بيوت كل حار بولوش ليل وش ديوت شو منشدعون سارش ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا نجح سن اتآرع لاتشبول إكرسناخ حياكنو الأحزاب إتوبنش إش نجح سن تحن آغور مدينة إش سير شو باخكر خلي حاري يستبع أني براروالي بلاكادو إش شو باخكن تسارة ثم سئلوا الفتنة تسار هنز دواء هنز يغدو أولال شي دينخ عدتال هنز دين عدت شادل هما عدت شرك ديل ألا تسار الفتنة تسار قرلخني حاري لأتوها سيخوان تسار بوش نجوح بردرعون تسار اتشوع بسن شار منيب نهبوي إشا إيمان غيل دول ناخ إشاش تعبغيت داخ نشبري إش بقو زعبيوش برش خطئين وش لرد دي يشدو أو دول سدعتان دول دا تعوات بول وما تلبثوا بها إلا يسيرا كزيك بش بيمتارخ شايدين تاع صوت باترون ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار أما كل حلق برحون إش آغوانش يش الله هنش آغوانش يش برعونش الله تانج آغوانش يش برعونش نجح سن تنبولش متق وين نسلوي أو بوق بيرزور باتسحون بوش وكان عهد الله مسؤولا تار الله هنينيوش آغوانش الله دالا برت خاطر بوحون تارقر يوقي حدوش دوهر آيش ديخ حدوش دادي أن حقوة تنلاتش اسكردو حل أتسوش أو قيرمي دو الله دال مباخر شاج أو بيغا بير شاج أو زير إشبوه كو آية تشوح كو سورة تشوح هر هنس ويدوش آية تشدوي أتار نيوقع بوخش دوشو نوي دائما نسيخ وين خشتو الآية حوصلش لقد كان في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا بقى شون دمدر إلشن قاعديل يرسلم ماشي الخليل خز مسل حندر حن تبوغ الله دال بيغمني قاع خز مسل در لمن كان يرجو الله ديليك دوغ دوغش وچون قادرق ديليك دوغ دوغش وچون قا تو نديل سنة الله يا دوغ دوغش وچون قادو بيغمن سل بيغمرق ديك مسل واليوم الآخر تأحر دوغ دوغش دينع تسو دينع كل حار ويرواتر تيشاء الله دوغ دوغش وچون وذكر الله كثيرا الله ديل دوق حيغوش وچار نقدو إلشن قا مسل يوخت أحد دوغشتو آية سورة الأحزاب يقير هرت أحر آية دو دوسر دقا إشي أتصل إخلوشين تيا أنشخينا يوغا هنت ودوسر دول آية وين سيخ كست خشخ الآية دوشن المجاهد دوسر هر آية قاستن سار دوش عيدل درهر ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمان دلنش ناغنا إتوبنش ووشق يتول إسكر كأليتس أولغتنا أولي تغان كأليتس أولغتنا كأليتس يشودا غيتوي بوشت عنا شغير سعو إكأليتس شاي أن حقيقتن شين جيتش بوغ شين إش جيتشي منيبق ناخ تير مغري شقالون موغلي يلشخل أو ويما دقبو إش تارخ قير دي زرشو تير كيتشم جوغ بوغشا بوصلش ناغ مغرش ديق غيرش منيبق ناخ ليلش خيناحا إيمان دلنش ناغن إتوبنش حقيقتن حياحكن جيتش تار ألا قدر هذا ما وعدنا الله ورسوله الله هاتون إلش نوع وينش آغو يندل هم دقر Это то, что обещали нам Аллах и Его посланник. وصدق الله ورسوله بقل شو الله تون إلش يعني هج آغو ينرق سورة البقرة تعيل شوش آغو يؤس أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم شون ما ترقي شو الحل خلت شارك سن خلوة تقوشوش شاشو يلسمني دغو يتردو مستهم البأساء والضراء وزلزلوا تارك بالنش قياتشير تارك خلوانش قياتشير مثل قياتشير تارك إش بيقى برشا
دككوي بريغ بيغير شائش ميلت بيغير شائش حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله إلش نو تنسان تحنبولج إيمان دلنش ناغا وين ديلير تولا مخير بقبويتي الله دال وين غدا تسدوتي ال تار دوغدل إش جيرج خللت خلوانش كعزير شائش بوغ الله دال ألا بوغ الله تسلطع ألا بوغ طول حرفة متعلم مش نخ ألا بوغ طول حرف سمويتن حرف أولسون عربو يمتع سمويتن شون خايل بوخ الله دال إن نصر الله قريب الله غدا إمنا جرجع دوشون الله غدا إمنا جرجع دو عالم شناغ ما عالم شناغ بيلقى المدى قرا الله هنغدوي الله جرغوه أتون عادة موضو تون سنة موضو أدم وشيقع بولج نزقه برقية نزقه تو دوك دلن شخينا الله قوش بوخش بوشيقر طولم شيقر غوه سأوجاك سقط دهم داتون يا الله ديل انت حور تسوالع الله انت ادم شي انت شي يستفستو ثاني ادم مو هو ايدل دولشدو شاك الحرداله شاج اس هرديردو اس هردوقردو مثلا يلشنو الله صلى الله عليه وسلم حدوقي الله يلشنو صلى الله عليه وسلم حدوقي انت سدو مثلا ساخ دو ستينو دو ستيو خما يو س حدوقي الله يلشنو صلى الله عليه وسلم اعتي دو اخلق دين دوتر يا اعداء دينا اكيرا خلق العدال دوتر حدا ما دات هم بو ما عنده از تويو نيتشو نيتو شادك الله دالدشتو سندله المخلر ابن قيم الجوزيس الدوتيا يعني حديث دوتيا البيلغاس ون هو دات إيمان دلين اشتقوا بيلما بيزر الله هنت بولغ بيلج واللام دي حبوه قربر أما أدم نستسوا مو يهون آجي شال ليست غيرتك أدم شينت إنستيل دولهم الشيء قاعد دول شومنخ تسوا دوك دلين شخينا شو هن شادك خلق دعدي اللي غير آل شخينا اتمت عدو الله يقرغو تيق عدو الله وشيغو قوش دوقش ها في إنيون هنس حايق تعهم دلور دوتي حي هم دوتي الله هنقنه يتم دائما نويتانا حرش مبو الله دال مدو غيلو يتناغ إج آغوير ومتع أصحابش قالك هذا ما وعدنا الله ورسوله خلو قوشريو نتق خربو قيرم خربو بيق بيربو الله دال وانين يولش آغو ويك بيغمر حييسين يولشول هر يقهر الارسار هر خل ديش درهر هر قيرم خل بيشبر Вот это потрясение, оно было неизбежно. وصدق الله ورسوله بقلينا الله تن إلش تهمنا ما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانح الله هنقيج أو متأخر يعبي ما قطعهم صوت دا قصير إشت بو إيمان دلناخ وين خيط تغن مثلا تعويد نرجيب مثلا فلسطين أهلون يقدع شامع بولشان ويدي نربيم تسعهم خير دا تسأل الله دال دينا خيردو الله دال دينا خيردو الله دال هور هما نجحت على بريمير يخوات توش الله دال هور هما نجحا وين تعدرس دولوش ويسم دوغش دو الله دال تغن وين تخوات ندوش حول تاني الله دال دقاستوش وو بقل بوصل بيج ووتسك ميلو الله دال بيلقل دوقش دو قوش دوقش دو إن شاء الله غزة عقلش بول ويبوصل بيجري يجري بيرش وشابر شيء والله وتارا دوق لازملز تارا مو لازردات دوق وي تشدولش دول حول تاني وي ددوش دول همان تاني وي دتسان دوش ناق وستل تاني وي تارا دوق ملز أما أقر دولش ولر تاني أقر لقر يولشول يلسمانيين شو دال دخلوا عشبوكش إن شاء الله ويباغ مبوغ تورتسع موخ بيغن جيم حلغو شنو قاس يكون دع ما باي إرناخ وين إش قيبل لأخيج بيغمر صلى الله عليه وسلم بيغمر باغم بوغ دوغن تينو تشوع داخل نرجع بوصل بقولش خلما يزر بوصل بإيمان عولش وتك شهيد دو باغ أما تمتح كلغن والشهيد أقر سيلع والشهيد موت عنا شيكو ما ياتسوتيع تعنا شيكو ما ياتسوتيع الله داله تيرچنشين بولشان الله دال مارشال دويل
ويوغت أقا ديوغوي يوغ ديوغوي الله دالج إش ده حوسيش سارق وين تغن حقوش ما بوش والله ويل يوخت مايات اتنيغ ويل يوخت مايات يا يغبول دقع مبات إناخ تير كيجي بيرش دو إسرائيل نزيم إي ريو وجدي ريو حدول بوش عشبوك إش سارق حدول حجوغورت بوش دحوش مثلا ميل تارغ ويخ حيش والشنا تير متع الله ديلوي تير متع حسبنا الله ونعم الوكيل بوغتا الله كاتم يوتخون ديك وكيل وإز ديك تيخوات نربو إز إنا لله وإنا إليه راجعون بوغتا بوغ تانتار بيتش بوموح إبوك تو الله يدو تسون تير دقع إف الله هن ميل جرق بخايشون ويدو حال تغنعق شوالغ يدرق وي حال دو قير ميدك تير حال غول عدو ويتشول إش الله هن دق جرقع بو تير الله دقع وتير دقنش دوتق دالله أو دنيانا تعنهمنا تسبل باتسوش يا أو دنيانا تعنهمنا دوغدو وش باتسوش قدس حلغر الأقص أوشلو مجدك الله دال ويكرالوني الله دال برغت دوح قيل إز تون حلغر شي سينوش مخن دعلور دوشاش بوش عش просто أحبرجات صدق اتنير تير بيرش دا تير بيرش تير كيجي بيرش دوشلو چونا برجات صدقع تغن قنبل ليش بول وين يقع بول جنير بات قدسو قيتم إش مقدامي اتسمنو تشاغ بالناغ بيقي إش أوك آية شع وديت نولش آية شخا تير حل تغن تير دولشتو الحل قو آية كحل دولشتو الحل إج أوه ترد اللي تسونه لإنيرسون هرديت تاكا مثلا ويل مو خليز ويل تغن يخ خليزي دير تيز ديل سيلور تيز ويل يخ خلر اللي أوه ستو شم داستان كرستنو مهني هر سندول شمنو ويتيقول ديشخل ديز ويتشاغ ديشخل ديز ويدوغ ويلق ويبشخل ديز ويالديز هذا ما وعدنا الله ورسوله الله هاتسون بايغ منج آغو ينك دوهر وصدق الله ورسوله بقلي إن الله هاتسون بايغ مر ويمتاك ديز عبد الله ابن عمرو ابن العاس عمرو ابن عاس كانت عبد الله قديتنا حديث دو تو حديث يحا تون خاتن عبد الله سخواتش يديق حون أقرج أوه بيغمانا ديلير سلام مارشال خليل تون مشرك جناغي قر تون خيل دولج تون تاني تاليلن دولج مواستغاخا أقرج أوه حون جني قدر آل تاقا عمرو ابن العاس دوت ديل ريس خليل تاشن شنا شات عندنا قريشي إيلش تاني تحن ورشا بوغ اتحاجت إني أولع خلقتير قلوش بول تمتك خلقتير اتخوك إلح اتبدنا ويسم تيقع ورشا إش ديل يرسلم ماشا الخليل تون حيغوا خيتير بوغ حيغوا خيتير تار آلا إيلير بوغ أقن سن تحن سديتين دات سقوي وغ محمدن سن ويسديتين تعاوات هر سن ويلين تعاوات هر وحونا ويلنش سوانت خيت شوكر ويدايش ليلين نيس دات بوغ شوكر ويدين سيسس دير شوكر ويتوبنش يوق شوهر ويديل يمل بيا شوهر مجأو دوق صوبر دوق ويقحا ويقن لوش درك مجأو دوقم دوق ويهرلار بوغشا. То есть, как мы выносили этого человека, мы еще никак, ни одного вот так вот шаш лейн вац бош, дюч бариш бог, обсуждать деш. Что ва пьёна вахающин. Ош иш дюч аш бош пайгмар дели салам маршал халил сунна хави انا حاجنتين غوندات اوف ده وتر بوغ. اوف دينا جو باقنا هوش بولش مت حنيس ويلشي اقير بحيور يولش مت حنيس ويلش انا Пайгамбар дейлер салам машал халил тун рез воцуш тун айтар шей тун гарбяхш баг бюлбелириш и рез вочло хабаш дис бюлбелириш сун да пайгамбар дейлер салам машал халил тун ацатам خلي تون يحدي ما حاجنا 20 خشين اخ يربو عمرو ابن العاس ديريس خليل تون يو اشت دعوه غير ابوه واش عاد بتنا يو شيت اوف ده شي جو باخ وغير حاجنتين
يوغا توافدن جو باقنا يوغا حقا يشريز يوغا حقا إز عتر شيش إز بيحكش بوش أكون يبر شيش بيول بليرش بيغمر صلى الله عليه وسلم يوش كتير قلت سبيش يوغا جو باقنا عوار قولو جو باقن تيوي أنشخينا حق يلج صلى الله عليه وسلم يلج مكة والخنوشن ويل يلج سحولن يلج مكة وشن هجرة دينا داتشن صلى الله عليه وسلم بوصل بشنا غيلو وانقع بوشن تخينا حق أحزاب بوشن بوصل بنا غيلو ويهنز ديتن دولج آية تاع تيجع قو أزر بوشن إش إت أزر دوغع حباكنش بوشن أخير حل لدر تيش دوشن جو أخير نيوق حد جو دوق منيب قناه بوشن صحهم خير داتر تيا بوش ستيوش عاش أحزاب بيع فيغمر صلى الله عليه وسلم مكة عوجنا حلق غيلو دوشن إشت فيغمر صلى الله عليه وسلم ما عتر شياش سنجر بيحكش بوشتن يبر شياش قولو توافن جو باقنت إني سويلش خنا يلشنو صلى الله عليه وسلم أتسمعون يا معشر قريش الارخسار شاخزشون قال أما والذي نفس محمد بيده لقد جئتكم بالذبح شيء سكر عدوج الله يا دوي مبو شاء البيامر صلى الله عليه وسلم دوي قوى الارتسان بق الله دال شجا شتي عنو وقت نقشا الله دال شا شتي عنو وقت نق الله دال زيبلين يرتسان بيامر إتو ألدولش دول دوش سارة دقيقة تير لرغ دوش دقيقة بو عمرو بن العاص تير كيرتش دح خيشن عش ألغزرش دولشتن عادة بن دقيقة تيرقش بو عادة إن دقيقة تيرقش تو ألدول شمنا تيت أقبل أتار نيوقير أقر جوه بيغمران صلى الله عليه وسلم يبرش يش خلرق تون خزدوش آلغيرش آروي لرحون تأخول ولرحون انصرف يا أبا قاسم انصرف راشدا فوالله ما كنت جهولا حد عولوحا هي أبو القاسم حد عولوحا يغلق حاجحا والله حجهلتك موات حخارت موات حنيس مو ألا إيش دع حجير سارز إيش قير بالسير شو صدع ده اللير بيغمر صلى الله عليه وسلم شاشو تيعان وقات المو دال شو تيعان وقات نوشا شو كيرتيش دا وقات نوشا الله دال ألج هند محمد خاش لشوتي خاتان صلى الله عليه وسلم محمد بيغمر وي خاتان الله دال قرآن شوعه فإنهم لا يكذبونك تار حخارت سوحون البلغل داقنا مدرسون تار بيغمر خارت ويش تخلا تارك بروستا شاش بوغ عدتلوش تخلا تار شايشون تيري جو بولوش تخلا سو باغع يخاش لشواتي خارتان بيغمر صلى الله عليه وسلم خاش لشواتي خارتان سو بوغي ويتي عان وردو تنخ دير ويتي عين المدوشن القير بالليرقش اتساح اتساح دوشن بيغمر صلى الله عليه وسلم غيلوشن تزامن شع أما بيغمر دوغو الموغيو غويشن بيغمر دوغو الموغيو صلى الله عليه وسلم اتسو تسان يوحد يحل دحيحان اشت ازايولينيج ووقير قير بلر غويشن موغدو اتكيبر خليه شو ويد دوغو التغن اتكيبر خليه شو ويد دوغو التغن والله اوه شو كيرتيش قيس دعي غويتر مايو اوه شو تسان ديمقراطي ليلوريو هري يريو والله يرياتق وي كدالر قدير دوقوي الله دال وي حدا يتنرق اشت خليه شو وي اويل وي بزيتي اشت خليه شو وي اشت وي ات بزيتي تاع خلدي زشتو وي ات بزيتي تاع وي خلدي يشتو هنداج حتى غن بزيتي يات حتى غن حي دق قيل دحن عشو حي قيل دحن حين قيل دحن عشو ولش خلك يش مو حي ولش متع حي ولش متع خلك يش مو بوصل بستقتين كزق ماخبل شو ما تستغن تول كزق ماخواتن تعهم ما تستغن جيم دير هو ال ديردو زودري هو ال بوي اربو اشتح يا ادم اشتغيج سار ديوتك تان خش مدوين مصو اوق عالما خش مدو تان سار ديوتك جواتني شو اش بوغش جواتنش ديري ورشه ما يملش تحية فيغمر ديالي يرسل ماش الخليل تنقيت حديث دو تو حديث يحا خباب ابن أرات ديال رئيس خليل تنقيتشن صحابي أقرج أوغا خلوانش لين شارخ مكة والش خيناحا أقرج أوغ خلوانش لين شارخ هو إز
أتو شين خليول شل خلوة قطرج أو شين تيج أغيل شين نحا بيغمر ولج ديلي إرسالة ماشل خليل سنشاش داحكا داحكين بيغمر برغتا كعبا عند غادعته وجن عشور بوغتسو شاش سنتي داحكينا تخوي قعدول حل تسجحون هديل إيج تخوحيز در تسجحون غيل بول بوصل بناخ مخيليت سار تخوي أنا حقلي وتحيز وشبش أتير ديل موستغي تير عادة دائما تحتردو تخوات داوش وتج حقلو وتحيز وتسار تخوات داورك تغنى تنتعهم آلة تقول تخوات داوش غيل ورقة إز حقلو وتحيز وش عيدلو أما اتغيل والشون دام أتون تخوات تنوك الله ديل مو يوغ إيلرش إشت إيلرش أبوخ خباب إن أردت ديل رئيس خليل سنسوه إلش صلى الله عليه وسلم تكون غدر تدويق عديليك الله تكون دعا تدوع إلش صلى الله عليه وسلم نعتوجن عشرة واحد إلبوخ يغز وغر إلش ديلي إرسال ماشل خليل سن يغز وغر بيغمر يغز وغر شدوق خلدات أما يغز وغر شك أشت خلتون يحت أشت خلت صلى الله عليه وسلم يغز وغر سو إلير باخ بقى شو الحل خلدولج شخة ناغي خلونج خوش خلير شايدين بحندولش لا تقلوتي إش لا تقلوتي حقلوتي تارن وردوكي ات شو بيحكي خيرخ بحي ديق لوش ماتي كويرتي خيرخ بولي شداقة دوي وحوي لرتق شو الحل خلدولج شكع أتسول شركات شو خلونخة دينا يغتى وقرئز تهمو تخلونو دينا يغتى وقرئز تخينا حوصلش فايغ مرة صلى الله عليه وسلم هجرة دقين دوشن هنسا تخينا هجرة دقين دو خلوة يو بوصلنا حيز وشبو غيل وغلاتا لوج ديش تعزر دو شو خزنيخسن شو دقة تعزر شدو ديش يلجنو بوغ صلى الله عليه وسلم والله لا يتمن الله هذا الأمر الله داله هر بولخ أو بوصل دينان بولخ أو إسلامان بولخ قاتشانية قوش بير مبو حتى يسير الراكب من الصنعاء إلى حضر موت لا يخشى إلا الله والذئب على غنمه صنعاء أول شوش متير حضر موت أول شوش متير دعويج والتقى الله يخشى جد إقية الوج برزق بيام قطعنهم نخيرة تقيرش أتسو المارش دير مدوهر حل هند قطعنهم يا مشركة قيور الوات يتحنى ظلم ديخ حضر موتايا صنعاء أول شوش أتشين غالا يوقعها ريكت شوخ اللبوغ قطر شوخ نيقعت إليا ترشدات إش اتس إيمنا تندير حقنا بوغ بايمر صلى الله عليه وسلم إيوك مهتك والله أعلم ولكنكم قوم تستعجلون دلع شو سيخوة يشق عمدو يلجنو صلى الله عليه وسلم شون شادق تعشي ألرتاني ديشون إيش تخلش دات حل إيش تخلش دات حل خلونش ساني بيام خلش دات حل بالنش ساني واعلم عبد الله ابن عباس يلجنو صلى الله عليه وسلم ديسن دوج حديثا يا غلام إني أعلمك كلمات هاي جيم كانت اللغتو عبد الله ابن عباس للرئيس خليل سارشن شاحون سعدشتش عام وردوحون الشيقر حين اشدق على ديلع تعرف إلى الله يعرفك في الشدة تعرف إلى الله احفظ الله يحفظك الله لرويلع الله دال حلروي روحون احفظ الله تجده تجاهك الله دال لرويلع يحين تخوة تنكروا روحون قيج حديثة قيج رواية تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة حي برغت ولش خينا زوق حيوق زامن شو الله ديل حين دق على تويلع الله حق قوش ديش خلع وخلوان قعوش خينا الله دال حدق وغرون تاق مثلا دائما دعا ديش والتقوي الله ديلي دائما دعا ديش والتقى شين خلوة إخوة تنشخنا شين قاع أتو بولش خينا ديلي دعا ديش والتق دائما شي بوصل بوش ويوش خليل إز يد الله نعمة خاصة بيش خليل إز
يموتش اور دعديش وشا برغتون قاولش خنا دعديش وتجا خلون كاتش خنا تو دعديش ملايكش اول بو از تون دوش تقولي از تون دوش از دو از الله يقر أورس ديوخش دو از اولي ات اوز ثاني ديخر ديوخش وقوي اتون حلغر الله هنا تون يقخوتي تون جوبتلر ديوخ بو ملايكش حيبرغت ولش خنا الله ديل حيندقع لا تويلع ديل ويتس ما ويلع حيبرغت ولش خنا حخلوه ولش خنا دال حق ويتس دروات صن حخلوه نقع ولش خنا واعلم أن الأمة لو اجتمع على أن ينفعك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك حون خألع درجي أمة حون تعبيد بقول له تار بيد بير بات حون الله حون يازبن درجيبيام حون خل يازدن شاخي بيام الله هنا تار حون بيد بير بات حون إشت حون زيادة إش غوتع تار زيادة يردات حون الله حون يازد حون خل يازدن دولشتو زيبيام قولم شحال ايدين دوحون شيخ دقدل دوحون خيل بال بوحون بولغ تغن غزة عليلش بيغ مسنا عليل لرقا تسليل سبولش بول بو تسليل سبولش بول بو يازدين دال خيل دو الله دال ويتسديوت سن بحن شو دو تسديوت سوي إذا تسباخ وي سن بحن شوي غيل دلر دو وي غازوت ديتر دو وي نستوبليني عديتر دو وين دنيا ديزر دو وي ولرخ وي دلرخ قيرر دو وي تنبولخ عد بيتر دو إدو شادر بوسو بنعطان سيسس خلر شادولشم بيق إبو موخ بلح الله دال خل يازدنهم دوئز الله قيل عليلشتول قيتش رواية تعتو حديثا قيتش رواية تعتو درقوي فيرسي بيامر صلى الله عليه وسلم واعلم حون خائل إن النصر مع الصبر ديلي قرغو صوبر تاني خلوش بوهون وإن الفرج مع الكرب تان خلوانقر اتون قوال بالا تاني بيمداتهم تان خلوانقر فرغتون قوال بالا تاني بيمداتهم وإن مع الأسر يسرا خلوان تحي بيم اهتو باتهم خلوان تاني بيم اهتو باتهم تنديلا تيقع دولش حولن وي بزيتي غيلي لقيت ميقر دات تسألق ورد أكرستن وي غيل دلي وي دوق دوغني ويقع نابروت قي دوحل يغز لو قيج خلي يشو ويقع شوغل قيج يالي يشو وين شادلهم الله دال بيلقل داقن حقو يشتلهما إز وين بيلقل خل ديزشتو تنا ويا درس يوتش الله دال سورة توبة شوحا شوش قيتحيطوش آية تعبوه قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا قال تخوي قاتشاني قوشر داتحون الله دال تخون يازدن الجيبيان يا الله ديلو تخون تخوي تنخولوكش ليلو شورق وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله هنتبي الليلق بولخ إيمان دلنشناغ سولت احت إدوغشلوش آية تح الله دال منيب قشناغي خطاب يشبوه منيب قشناغي أبرشيني يش قل أعداء عتسارك محمد بوه هديل يج أعداء هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين شنا تسحهم بيام تخون خلر يستوسي أش تخون شنهم نتسحهم بيام خير دو أل ستوسي أش يديل نوق عديق الخير دو تخو يشون تحتولن بوخر بوه أش ستوشتك شو قي قولو شمني شو ستيسيل دات بوه دو إز يتخو ديق الخير دو يا اوه طولن بوخر بو بوسل بتكتسلي ورца уешвать верующий человек никогда не проигрывает يا ديقل خل شو إز يا طولن نشبوتن الله دال ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أم تخوحوش عشدوشن تخوحوش عشدو آل بوغ الله دال بيامريقا ويقا تخوحوش عشدو الله دال الشيقر تعازب شنت إدوسترن أو بأيدينا يتخكرلوني الله دال شو هلك تندعداغر يا الله دال شيقر تعازب شنت إدوسترن حوش عشدو تخو يا تخكرلوني الله دال تخأت توبعقنا شو هلك دري حوش تخو فتربصوا شو حوش عيشو
إنا معكم متربصون تقدشن شو سن حيوش عش تخو حيوجردو فسوف تعلمون تحوين خو أردو شن تحو أردو من كان أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى نيس نيق تعمل خلا شنتو بنخا نيس ويقمل خلا شن خو أردو ديت دقة درقي ديغ دع درسر ديت أما تسعة خند عيال ديوش دولو ديت دقة درسنا وما قال حل وبشم ديت لين دولشتول حل ويقول يخدخل مجر دات ويقول يخدخل مجر دات ويقول تأغي ليز ويدقنش تأغدل ديز أو دنيا نخ دولش أو دنيا نخ بولش بيزا منا شل دل خل ديز ويدقنش شل دل متريزو должны смотреть на все бусул на трезво خل بيز دو شي دنيا نخ تسبلش دات پیغمبر صلى الله عليه وسلم حديث مسارنا ما دويز وين مسارنا ما دويزز ربا تاني يولشو يوخ يتر ليلو شو اردلج بجنيز اگرش حقلات شي داخنشن شو تحدلج ايش دعدين دولش يلتشا دقي ديش ديل نوقع ديش دول جيخاد اش عدتا الا دال شون اسيس زل تصوريشون شون تير ادعيا قريات شو دينيا يعني شو جهاد يو ديرزلت جهاد ثاني بيمثيل البصل بجناغان تسألي قوارت أخيلات يخير يؤال متك بات حم هو موخ دي تحا والله بالله تالله ياتق إوين تغن نبريميري قوش شأدو تغن إز نبريميري حقوش شأدو تغن مثلا تعير بالعش بولج ناغق ودوحد عدو اللوش خينع فاعتبروا يا أولي الأبصار هاي حيق الدول ناخ سموية قيتم تخونخ لرق الله دال سورة الحشر شالله آية تاع تجم ملا قيتم بولج ناغي قيقم بوي با تغنى شن ترلي أولغ صناغ وي تاع تناغ نيقع أولي شن يتشول ترلي وي تيك بغ أتو بات وي تيك عدهر دات والله بالله تالله دو رسي سن أتو بولش متك مايات رسي بوصل بشنيغ سيج أولر ديش شاية جوك أحد ديش شاية بتش حلقو الأين اللي يلوش مايو وين يقع حلق بولش ناغ إسرائيل دعقوش روش رسي ركيتيات وديل سيلور يق تيك دعبغلور بولش بات كي أوكرايني ما بغلر ديل دو عبوق لي تشاحم ويتيكاش لور دولش دات بورش عميسك باتن واقع يخبرش دويتسي ويتيك دعقاش لور دولش دات ويتسان هردو أومت واقع وجخوزة دعاسن شليستوش تير اسكرش يقع بولجناغي تير اسكرش يقع بولجناغي ويدعخزر دولشار هر كرتين تغن قوش داتشون هر كرتين تغن هر حل قوش داتشون تغن والله بالله تالله يهودوي تيقع خين عشول يهودوي أمريكا خين عشول تناق وست والله بالله تالله بوصل بشنيا أقر بقى مواسطة إش مباتشون ديل دو عبات تار داخل تاني بول سير تاول انك شبوي إش بوشون أقر بوق مواسطة ده حوس تغن مثلا إيرداني حوس مصري حوس سعودوسكي أراوي حوس بوصل بشنيا باتش حلقش تأخ صو باتش حلقي ما يتغنى فلسطينا قواندع سانت إحد يشتك إحد مدو سانت إحد يشتك إحد مدو شا تلفزيون شو تكنيك تا كينو ужаса وحوش سن حيجا حوش سانت наблюдать аж мабуш эскер уж государства, которые утверждают, мы исламское государство Бож, Саудия, мы исламское государство Бож, полнах, исламское государство, эскер хундхулшту, дейр хулшту, дин бакуаншлария, нер бакуаншлария. Сон хулшту исламское, тагана тигах, يهودو أمريكو دعوة تنوش وستابلنكا إيش شيء عرش لرير دو حيا شيء انتريش لرير دو حيا إسكر ووشات وعاش بالناخبو أحوال يقتغن مثلا هنس وينا ضرار عثمان ضرار علي ضرار عثمان الشيشاني أول ساعة صحيح تا نوخشي إرداني عولش بليتي يقير خلبوقي بليتيسكي خلبوقي ما يورولش it's Палестина должна هم لا تدل إفيدير جتدين إفينيش تدل دعوة عن تجع لت بوق تاريخ إتكبر حلقات دعية تاع بورش مياستي تغان إتسع مثلا أوتلوش وإيربورت يتحكيم حلقات تانية يا إتحركية خاطر صورت إتعرس إكنوب قال إتحركية داخية تاع بورش مياست تغان تجع يسن هند
يوحكي الدير شاير الشاء يوحكي الدير تندلا قال ليش قيمة دينا أو دنيا انتاح ويرسش أولش محلا زويد ندات سير حل قيمة دينا عما يشتحنا هم نتسير داغ دوك دات جينيات هرزام هروين تغن تيخو يحتنيول شو ويش انشو عديق شتول زامة هرزامة كيرتشنيوش زام تان تشيق ين دعكاش كيرتشنيوش زام يهرا صحية الرياحة پیغمبر صلى الله عليه وسلم دق حديث دوش على متشا وي زامة شو عتيخوات مكش دوش حل زامة يوين تغن قوش شرك دجل دقچارن ويج خز نوين إذا تنا دول ديتش دوش خز دوين تون تأخذتن بولناخ تحري طور لام بات حل بول بيم خير بات دق بوصل نابوي الشي بوصل بناخا دجل تون بيتناخ كل حار بول بوصل بناخا طور لام حل بول توت كل حار بول بس نش بيما أتصل بيم قباء بوتش كزيق ناخ بشر بو دق أشادك تغن إشت قوش تخوين سحولا الله دالة سنقيتم لويل وين الله دال سنقيتم لويل وين الله دال النيس در جنا تحجم ملأش يدق شو إيمان دول شو تج الله دال سمواقيل نيس وان تبير زويل وي كيتشل ديشتو ميولش زمن شو كيتشل ديشتو وي سينوش وي داغمش وي داخنينس وي ميولش خينا كيتشل ديشتو نجا عشان تخلي نوخش شو على ترق إذا لا تري والله وديل ولا ترق ونوج أو يوق إذا الملاتر كيجي شارنم تخا إذا واسم دي ساعة جوج كرقي حال غربوش يعني خا تيجي عقل دوش وحال مودر شام علاتي أفغانستان علاتي قيول شو بوصل بتش علىش كع مس سنة علاتش دور حل ويغيل خل ربحان دولش دلع ويغيل خل مجر دات ولا أول قلغن الله هندوح على عوانك إيش دولشو ديق الخل الله هندوح على عوانك إيش دولشو شيء سدوي اتسك إلوان إلا بيسنا هرشاد هم نبلو دات تدي شو أتسون قدو الله دال نيستك خزن دولشنا بيد يتشارع دويلوي الله دال ودقنش شنيس وان عدو الليل الله دال ودقنش شو إيمان شاغ دويل الله دال أو دنيا مصو مع بولش بوصلش نير برتسع بويل الله دال تحندش تعقول دويلوي الله دال شي الدين موستغي تسير برت بوغ بويل الله دال وين قويتيل شاتسان تأخوه توردول تعزر عازب بوصل بشنير دقنش عابق ديش بوصل بشنير دقنش نخليو شو تشونش يرزقيش دال غزع بولش بولو وي بوصل بيجرشنا وجرشنا إيمان دولش صوبر لويلتسان إيمانك تبوغ تسير قلغنش الله دال ديق البويل تسير تشونش نشان الله دال ما شاء الله دويل وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين آمين آمين يا الله الله رزق الفتودين والله جود دكتين ير جود دكتين قيت عدو شنو بيت وأروى شنو سيد سقول الوالي سررس تيجي خلرجا تجو بعن لي نقصي قاعد تمان كيشن بنقصر انت تاري ورده قرمصوا كيشن بنقصر تمان الله تيجي موني سنة إز أتصل سالبين بول كيشن بول شحاء يتوان بقت بيش الله طولن باللقسن بصوب شنان تيجي تاقيته هو قويت يتولن شيء سانجر غير بخوشتات الله يتع موخ بالتنا تيجي اسكر يغدى لقي يمكر حبيحك نشغل ما خصوصي باش تختانا إذا وين أسها يتولن مشر غير بو أما وين تيحه تو بيامر عليه الصلاة والسلام تو مبار صحابش مبار إكيش مبار دوي وي إتو مبو شيء إتو بك شادك ديرقسار إنت أطل دق ديخ وردقا كز قاهي كردات سار أما قاهي قسار يقاهي قنو ور إيشا سيح شخصا بول شايت ما يتودو إشتا يوغ بولق وشتي يحتب بولق وشتي قرا
سكريش واربعة دوسية تبول خلطان بوش إما يتدو بصبنا خلقت ليش بصبنا سيا بقت بيئة بوش دا بيرزان بتوم سان طولم خلش تون ديرا وين تخائز يتولم ميشر بيربو يتهبل بويق تكر يتتا مواجد ما متيتل سوما تكر تدم بايت بيش يتعدو شو نقو فتحو دين سدويتش نشي يتمال ريسك دويتش يتحبش بوي هو قارقا حيقل دات ورش تجيم دين عام دوية كان بوليتيك ويوتها كان جيا بوليتيك ويوتها كان دين شواليل ويز دين شواليل شتك خدوتها بوخشة يكا كراس تكي قمال دغير تربوش وقن قديت عندو تحت ممنش كحا نخير بوي خاصون فتحو دين سيستسألش سوسان قالوا اللي عني سورو إن شاء الله فتحو دين سيقا خبوه سو اشتقيت تنخ اللي يلو تمج شو بوليتيكي دينه إمالي اللي يبوخو دين ومقوى الشك ومالي اللي يتبو يقوى تبو يتمو بوردات تلر داول شو إش نيس قيتي سوف تودين اللي وبشي بوليتيك مالي اللي يبو أعطاني ديت كيرس شرس يحا قالك بوغع يحيها جيم يبقى شوز اشتحق دي رايس وتكراس حديش نشخ تصل شغوات تنج أو تصل متك برسيقه انت وي ديانا تير تعب ويز قمال دقت ديز كيرس ناخت تعب بديك أورشيات الشسن تعب برام دصونا الوردات صوني تعمو إلى مشات أسميس الإش هاي كورت كتودي أكتنت ما يجايش عدويتك برام السمقيس وإش تقيتاس في اسم الله انت أبوك انت حجلا وشريعة كبوليتيك دبوستم زي جينش يزنا علم ناختنالات تاقي بوليتيك لي اللي تسيز الخيش مواتو انت مثلا حجلا بوليتيك موخي للشلشو تخنا ويدا بوستم وانت طولا بلغ الله يموخ برخت بحقيق تاق مثلا ونقول جورجي بو أرملاي بو أذربيجان يو أبخازي يو تاق روسيا خرق تاق ثالثانا تا بوليتيك ليلو يزرقوي مثلا دوغور دا يزرقوي مثلا جورجيش دوغور دا يشخريوي يشرن اشتونا تعزيه دي داس اوكشن دير داتيال اللي اذا ديز دا ميكش دات يعني دا ديز الخيطان أبو زيد أسبوغ إيش داتس كرستغو وين كيغل ديش وين تعكوارت نال ديش توي كرستغو تو كرستغن كلا دغن أشتخيغ ليل دويتش أغور بوش داتس ديمقراطي على وداي بوش بلجيني شو إيشير وين شقيت تندر اللي نرك دا هوندا تشا حويجي آلت لوش بوس هوندا تشا بيتسا هذا أيضا شو ده تاريخ أميوس دي دو خاص هوندا تشا سيخ دويتش أشبوش سار مو دويت خان سار دويت هرش صحيح الدويتش ناخ بو هرش ناخن سجه ديش بات بصلبش ناخن هرش بروست تقوم بحقنا كروتش شاشة داي ات نخ باي ات أربول نخ بو وينا راجي ويني كاك بسن موخر دو إيش بريبادنسي دسر هرشنا مالدي جو هرش حقيقة إز دوش نخ بو كان جيه بوليتيك تيوز دينا شادو الحل تدويز بوخش إيش طمال دو إز مثلا допустим ليتنا سي بوس إز بريميرو تخنا يبوي مخ برخت بوخشينا قيش أرجون زيت ديت مثلا جرجي خليلش قدع باش خليلش قدع بتشالخ خليلش إنت مخ برخت بقى إناخ وانت أسبيت بليت مصنع جوان حابش بوليتيك ليلة يز الخيط صون نو يز يز ما جواش شيء بيت الخيط صون دينو تما جواش تجا ليل ده يز الخيط صون أس ليلة شخينا علم دول شرك خط يز الخيط صون أس خليلو مج أس خليلو تما جال تاقس ليلوش تجا أس بيلجل ده يز الخيط صون ناخن حجل أس ديشتك هردو جورا دينو ما جواش تل دو جوردو أس ديشتك سندر سر ديش دو تاق مثلا يبقى موخ برخت بالشول تاعها خدير دوي زوج يقيق يعني نيخ داخل سجت تيش تات دايلا إن شاء الله سوما سجت تيش دو موخ برخت بالشول تاعها بصبنا مدخلي تقلوش تات وإن شاء الله
أقدم تونكشلش تان بلنيس يو متكبوش بلنيش سخلت لوش تات إيش خريط لوش لوي تاق خدع دقة لبوي دا بوسم سيلسك خزيس سهول كهول اللي لبوي بالبل وشقوي زود الوشقة تانا تعصلو يشتزده تيز الخيش لوي دائما دانا ومي أبو بيخوما زيد فرق عادات بوق بعدات إذا دا ملاح كست شون بيلقل ديدو الأخير دا ملاح تاق يزق دي نوى يوز وعدي لانجول تحا يديكو بات خلي ويليلو ديشتك يديك موخ برخ بالجول تحا سول تحا ويليلو ديشتك تاكوش جادك وعدو اللردو تاق دا ملاح تاقم يأتو خير بوالتا تخييتون يغمال دا سويلي ويستلو فتودين أحبوش البوليتيكا البايغمر ديالي رسالة ما شغليلس وشاي مدينة واحد إنش خنا إز غواندا عبو جوكتي جيل غواندا يولشول تاع أفتريتيات يولشول توبن شو أتا تاني بايغمر صلى الله عليه وسلم إيمن أحبوش برش صار تاني بينبو إيمن نأتي أسنوي شو موستات إيوغش خلعت هونت إليتش خلعت سنت شو خيتردات يشونت إليتش مهني أشتخيغ حاغودا قردو نجا حسن شونتي قيوت شولي ماستا او شو حاغودا قردو شون دو حلغودي يرداتس او وش بايغمر صلى الله عليه وسلم دين دو برش برش أن تاع عبرتي وريتشو شو ما يات وي بوغرغ وي دين سيلع دين دو وي سنة كيغل دولشة تاع بوليتيكا يا تاع هما يات إمين تسويدو شريعة دوي الشريعة كروتشي ها أبو زيد سو أحبو شوقيتا أحبوش تجا نيسا دو وينا رادي وين يبوش دول هما توم برياريتيت أبوخ تيمني مينيا في توم بلانش تو ولوز دو يترداتي خايت شخلي يشتقوي ميوخش متى بوصل نهدوي شاش لوز دو يتردوتي إيش توي دل حاري لادنا كروتشي انت حوسا اشتغل مثلا والله чем мы еще поражаемся تغزي عدوش تو شو مناخ اتعبول إناخ بات تو مجاهد شن تيجع بولش مجاهد شن يا حماس خلالي هو تيجع يلا تان ليش تخز قون إيش ساعة تخزي أويت مقدر و أش شو يرت شو داكن أش بومبن شياتيتي شو دعدغن شو دولش متى حكيرت بيأتي تسويز دعول ودعو أقر شو يرت داك شيء تديز شو إشادوا هم إشادوا الخلو إشادوا تعذر تيجع الله تيتش مجاج برخوة تار خلش لا تسرق إشايل نوحش شو دال ديقل بولك أنت إيش ما شيء مخل إموخ كل حرباق أربول بر ناغن ديك ديقلوش رسينا لاش تخليت اترسينو وين تعدير دقا خاخوش دلنا ويد نقبلش ليلنا برشم سيقير بودا بود دعبغن تارا دعقاشتن دعبغنا تا أدلنا تا خبرش دي زغيرش تا قصو داش شحون بقدي دي زي غيرش بولناخ أبو زيد حوتا هاي تا برنامج مئيت أروى شون تا أشوات تغيير تالي وشتولهم حون بقدر دي زع ديتس دو قيغي تستيمن شريشم شريعته مغان يوشو بوليتيك وي مغريات سبو إتقدالي تمو بدوبنا والله أعلم سويلي بيلقل ده كاجوز وفتوسونا مع موبو خا مخاين وتاتو موتا قمي اللي حا حساقيش هم اكسنت ان هداوچو اصلا اكسنت قيش هم دا يومت دا اسال دول هم نخ سن تسبل مت جات اتخلت يهم تون ده بيلقل ده شورسا تاد وري ذات يا اشتيلر اولي يومت ترشد واش حق دقي امال ده زار انت اس الا بوخ زايانج افيرها اي جروب شكيت شو بوش امال دش بوش بس اي جروب شكيت شو بو صوت انا يستا واخنت اي جروب شكيت شو بو اسوب شيء ال دش نشتاتش نا بروت دات ار جو ميتك بعد اذا عندك ده مش عايش ثاني يوش سو ميتك الش ثاني دي يوش مو والبوش سو اي جروب شكيت شو بو يتقوى بو بس تعيش دش نشختيس بلرده تبولش نيخ دو دي دش نشختيس لوشه تقبل نخ صنطرة إيش تعير بغيرت إيش خدا غيرت قية شوات تو سعر عير وشو الميلو قية شوات وتمني مني إذا بيلقوا دقش أتغير درق الله
ترنا كروجي أتخر درجس إيش دوتي ليش نتام أي قدي زردا سرتير تأخليش عمل دادي زردا سرتير تيزدا جزم أبلغ جتي رقوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمازون ديش تاني. هجيم جو بيستغلا سونا جو غيل خشوا بيستغلا. صبر ديالنا مش نشوعي أنا مستوس. إنت بولي ماني خشورة. إنت ديك خشورة. هنس خزز أبو زيد. خز. أقر حالخة فتح الدين. الله هو اللي كان سبيقا بوي الله رئيس الله هو شيء عدل. شو أنا بيمبول حقيقة ما بقدرش. تعدي عدلش للدك نشلوي ترنا بايد خلة بايد يتنا الله خيطوين إن شاء الله. الله هو شيء عدل. شو الله درجة أبو زيد. إنز أحد هم دري. طيقتو مشكلة شو الله. إذا تناخ بولغ بوئز لا المعلى ويتيتا دردات يا ويشيكا دردات تناخ همش ديتر دوي هم دارجة تير بولغ بوئز تخنا بوصل بسجن ظلم خلتنا بوصل بسجن ملخ أغور نيق حوزن بناء شي عالش وني قاتشة تير إز عالش وبيات تير بولغ بوئز تخنا حو سولا حول هنت حو مثلا حو ولا نيخ مخكح عشوي خاتان حضوي نيخ مخكح عشوي خاتان حو حوتسني بولش وجري مثلا صندلا ويعشتلج بچالش كاحا تحدل هما ويقعدو ويقعدو خيتش ويقعدو ويختشيك وخيلش تناغ وين زيدوي وين ظلم دوي خوش دوتسان ميتش مخكح حون ظلم خلش خلخ يتردوش ناخباتش حون هو خلتنا حميتش عقلا قوسن حشو الله حشو لتنا حبيخ بوج حون تي او دنيا دي ميلدل هم تي يازدن هردون ويمخ كعوان هرتع تيروريزم شي تعال شو قوتيش تعبان تقول يش خلقو زحاله حونا خليته حون يخلش بيخ يتردوش ناخباتش شي عال شو نقاتش عنه دو حنا تتيقوا لي حنا دي دوزة ديتي دو الله دو يخوي دو يا الله بوسو بسجن تيح دوزة دو بولنخ يا الله شي بخش سنة عباق مع الدنيا جور آمين يا رب العالمين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو عمس بعد شو كراسين تقول شو حويتي الخير بيستوى شورونسا طلع دور شلون أبو عمس. باش دولة دجي شادش دولة تصحيح من غدوش عندك بارجع خي دار عيسو دولة والله الله ريز خير فتودي الشيء ده دويل الإيمان يحسو دوخي أعمل دي نتش دعان آمين آمين آمين. إيش بضحية مش كست بابيز جم سمدوق دا تسكي شوي وانت أشديش لو أمير الحقان بس يقولوش أقدوا الشكر بنسان إن شاء الله. تخن طولن بوش لو دوشي تن أكيتم دنيا شادل أدموشين تيبان شلاتم بوت طولن победа بوش لو دش بوسر بسجنا فتو دين مباخر مس أور طولن بويا بوسر بسجن إيمان يحول بوسر بسجنا أزوللس دي لاي خل الشق والوشين إذا طولن بوتون ديل نوق أقل خل نصلح إذا طولن بوتون أما الدنيا نختصر لسجن طولن إز противоположно полярно противоположно смысл лицо тун чулатам буйез تون أق دنيا نشوح تان ديك شي قاتش درجي قاتش تا جوند حيش لي بولش مس أغور وسخلات توش بيرش جرجر ناخشة بيش تعنيس بينا بولش رويس رولز مرسدس هوركش ماشي ينشلش از طولن بوتخن
مثلا دنيا نختص بالشام بيشبك أتشين توبان يقيت ووش زي ما بنيماني خديشات تندل أبو زين أحا كده أول بوي بوصل وشو أبو معاذ أشمل ديك هيك اللي جوز ناخن ديك بول خيل هذا الأشياء اللي تدشنخ تسبل ناخ دحل يلطوبان يقع مسخين خيك بوشون مسخين سار سيدي كيدر بوشون أسألك حقالك بس نية ديرزين شاي لا مي ديرزين شاي قيت مي ديرزين يوخ دوشون أتسارق لدي يوخش بيش خيك بوشون سانت أحيت نش خيك بوشون تأشيكو يوش أما ويبايغ مروا عليه الصلاة والسلام شيء أمت قوز لا يقويت أخر ديق الدعاء لبا بقدرش بلغل دعاء فتجدني أوش حديث نقص سأرى ساتور بيما ديق الخيجات سأرى أختغن وين دي أحد كودو أتوبة أتستوبة نختست لردو أتغن فتح دينو كريس ناخت وليتكيت ديك أل ديك بلغل دي أكيدز هنالشة تسبل متك تسيد اشتلا خورشان بولنستيو إفير جدع يازيش أتوق أتريك شوخ وهاتوتيش تودي أحشاي تا تيماتيك أتربا توتيش تنخ يوتشو شاي تا كبيك شا يوتش شاي أتشوتشيش أشبو أناخ والله بالله باهوي يغت أخ جيخادو ميم بوسر بناخ نع يولر ميات جيخادت ميم بوسر بنيخسي أي لغمدات تغن كوبور كريستان تيتوجن تير بوليتيكا تير نوقة تعديكني قوتشر بوبوش بالناخ شاين خوش يتسخوش ويتلدين أي خدينا إبليسان تأخي توغير تورميما كتير تعالى شمايات مثلا شاش أي بالإيرش بلا داق أزبوي البوش أما شاش أي خبل شاش أي بالإير خاخوش ناح أي خوش بلا ديل موست بوش أتكريت الفوري دوي أتون ديل أتناخنا تتشو نماني ودي الأتير سون تأبدلون خين دوين دح ويأتان نماني ودي الأتير نير وشتراتي تير زويق صودو ألهيتسون وإن شاء الله الله تير قيرش بوسر دينخ تيش تنخ قيرش إما دينخ جوابت الديزي لا هوش أقتشع وميلين دول همان بس إغيش بولغجي تخن ديوزل جو حلقين ووش ديك كبيش بولغجي سن ووش غورتول شدوش دغير تيش دوي إن شاء الله دالا وين يأتي يولش ويديتر ذات إن شاء الله فدي أول تعطي بشيكو يات أما تخن الدنيا نوك أدخل تنشحولة سينجري عباس وين تا إستريتسكي شانس خيط صون تخن حيل ونالشا كست شاينوك ووشي قسم لا توش بوتا دنيا نشا أوتس كستن بوشت بالبول منافقش مرتج إش وين ويخ تينيك شريات بو وتشين كستنخ ديكي وي بيقنا وتير دار بوشون تحكيستو يرى إبليس أنت أخوي تنوبوش مثلا تخن كدير وارا رسيي كتاي بريكس أذا نايستني يبو يوروبا بولشارة أمريكا يوروبا أنت نايستني يبو то есть они нам другого выбора как бы и не оставляют вот يرشي ميقهم داحشون بو царой وي مسيت تуза каждый раз из раза в раз повторять что я وي شريعتский именно исламский политик вот она яхишек وي يدا تسبيش دوي دا وي غيل دو وي كزيق دو وي ترون شغيل يو دنيا شادق وين دحل دو اما دالا شا ويتهم بوخي وشا وي شينو دولش تندير تخن ديكي وي ات ابليسي شي نيق ابليسي بوش غاسقي بو يوروبا وين غاسقي يوروبا تعي в изощренности, например, Европа, Америка намного опаснее ее. Amma شابش إبليس ليبوش إبليس أنت أخي تنبو ويدا ديشتك تغن إيمي نشر أنا قرآناتي توريدن ناسنو الشريعة وي توب دي يشدو شورا أمير دعوتنا شريعتك بوليتيك دا يحدي يشدو
أت شريعة مجنيجا شا دلهم وين مجشتو تو تسمجنيج زميم داتع وين مجشتا أتستح وينيس دلشين أتستح ويجاغ دلشين تعني تعطي بروبليم شجيات هنالجا فتودينو مباخرة ديلنا ويك أحيكتشنا ويتولدو ريتس حلوشوك الله صدع يوشوك الله أما تخن إبليس أنت حاخي تنا تنوي لوز ميل دويتا أتناخي ويلم يلدوغا وينوك أتابرت خيبات ويتا مسخين بيريغر واتقدو طور عبد الحليم ومباخر شايل كوزر تارجعيو شادل كهتا كربلون دو داتسن يي تارجعبو شو عدل ريتس شادك تارجعدو تنخ أتسمر اختص بالله لا تسلح ويش عند أتيتو جوياتش ويعير بغياتش تير بش بو أرع بش ويخط أقبوخ والله إن شاء الله دير بوربانتا يتارجع يكارجع ويعير لقمدات دالا مقلع أقنو أتشالوش تخن فتحو دينو دين دول دعوة سو دوكش إيش بول أيلم ناخ مت أيلمش وي سو بولوش ويتو بدأيش تشاغيش ويدعد يلخي والله تلمدو والله تلمدو تعشيكم ما يعني أما جيخات بلد تخن وين قشتو بلد دنيا نية معي أتكستو خلق ديشتو الأدم مثلا وي تخن أتصل صلبت أتصل بيش بميان تخن أتصل إتشيت دينا بيان بغناخ وي شرح شين شرح ما تبين ويتا مثلا باس تخن تقوم دعبي على بوقتو تحبل شال ميل لجي يجي بي أنا وي إذا ويجر بوسو بدين سيت قيدر كتاعهم دات وي أتدين تغيرتر وي سي شاش عتايتش أدين شاش عتا دو بوخوش إيش إنسترومنت يصير وين دو ليلوش وتسمى هم ويتيرجل بدي يشتات والله ذات تخن وي غير دو الخوشة أي حد بيلغيات بوش إن شاء الله تخن دي قانا خيقدات قان دي لما خيقدات ورينا بكاجت تندل كيجي شارباس شاي دوك سدو خوش والله بالله باس جيخادة ميما ويك بقو ياقود ميات يدين دعوات تقمدات أتتع شاش أغدر تتع وإيما سودا آخر الله يقدو عنشتش بوسر ناخ بيخر إشت ويدعد يلخي دال مؤلع ويتولى دوشن دال مؤلع قاني ستيسي لدوشن سوى الله عليه الخير أبو زيد سويق على يطلع استطلع أبو حمزة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ودير يسحونا خليل دا دي كان سبيقا بويل دا ساعة دويل خبر أبو حمص بوغرقا جوغ ما شاء الله جوغ قيتمي قميل دو تخي ليلة دات أقر حلغة تكرسنا تاني أقار تاني تباليتيكا إذا بوغوش قار تاني بيمويغليل لوريات ووين نتقبات بوش بوشناغ خلاتسا قرآن شر آية تالو لأرسون سورة النساء تشعدو إذا تاها حلقة دو شي آية دو بعد قي بريتود بعد قي تقسنو آية 138 139 شي آية دو بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما منيب شناغي قاباق أحا شيل قاباق أحتارغا تان لزوش عازب خير دويلي تحت إدوش آية تحا الله دال شابيوش بو منيب نحميوش بو بلغل بوخ الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين شابيوش بو منيب نح الله دال بوباخ كرست ناغاخ شين دوات ناق واستئبنا بوصل ناخ إيمان دل ناخ عدبتن إيمان دل ناخ عدبتن كرست ناخ شين بكرويتش ليتين برش أيبتغون عندهم العزة الله دال سونا تحن دينا ويلي متك تدوش الله هنا خبر قيقن مدو شادينا حقيت بو سل مالغا سل دولش أيبتغون عندهم العزة تان قلقع سيلا الليغ تارقبو الله دال تارقر خير دميات تان قسيلا فإن العزة لله جميعا سيلا درقي الله هن مدو بوغ الله دال درقي سيلا الله هندو قتحن قعدات قتحن متع ليغ يلادات يا قتحن متع خير دات
إخير داتي مثلا هنت ويش وأبو زيد ما قالر أقان هم خاءت سخاء أقان والله بالله تالله يهم خاء كحيقلش ويش مدات قدق علمش ويش مدات ليلشتولش هما متح احتدن بيتش حون حقوشتولش همنو حون عاموشتولش لا قيوق درس ياتقون تول قيوق أروك ياتقون أحمدش على وردو سي حون مش عكر وردو إز الله عندنا الأرأوال عمر ابن خطاب ديل ريس خليل سنة سن ويبروستا ودوق ديتن أقعال مع دوق ديوش دولش ناغن وجه دقع خاخ وجه كاكبو فيسومست أترياتين دوق ديوش تا باستيان ديوش دول هم دات هايم خز يرسون أول أخز خل شدو حون إذا حطونا تيش سغلج حد وقتنا تيش سغلج نحن القوم أعزنا الله بالإسلام ويقام دو الله دال إسلام دين بحن دولش سي أيدي نوي تسغو أشارنا دلتيختو نزنايد عربوية رومية بيرسون شين باتشالق يوقع عش قية باتشالق شاي تسعى هما دوج إحاجين تسبيم تسعى شاي دست بريمينشاتين لاستيوج تيك بوش بول حجدة بوش بول ناغ حدا عشلو شوم نابيما تسعى ريتق دوج بيرسوي مثلا بيرسوي ياق بيرسوي موحك باق تيك بوصل بشنا اسكر عدغان شاينا تير تمن باتشو حق يقن بوصل بشنا تسع حق يقن حوي أنش خينا وانا شو متسدلش تخيقر يا أمش يوغش أو شون يا أملوش لاتي ناخ مدرشو شون هين سوغل شو هو حلق دال شو تينك حير دول ديستين شو التيتس بالغلقش دوس وان نغاسن شون يا أم يزع أو يا أملورو شون هين سيوغ نغاسن قدق شون ديزع قدق لردو أو شون هو يوش خايتش ها خويا يا أم يش دات تسعهم ديش دات تخو إشت بلجيني خلا الغير تسو عربوي بوي أتير وش بيرسو شيء يروم خو شيء تحنا مت بيحكي لا روش صغلش لورش صغلا إناخ بيغمر صلى الله عليه وسلم دحرتو الله دال حي دعوة واصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين الدرتي عن المشركين دوتي آية انت حيك بوشتك شا حيك بوشتول ديننا موحد وخي ناغن دقايق دي مشرك ناغ بوشتول هم ترقل سديش عدت ألج خيناه بيغمر صلى الله عليه وسلم صفا أوش بولان بوك حجد شاح اسلام تي حلق والله محبيت والله بو أرتس ديوش شو حقش بول محبوي إشت محتو هنا بو إلشنو صلى الله عليه وسلم تريوغ يات تريوغ زبيل هور تسوخينا حا مسارنا محمد صلى الله عليه وسلم بيغمر الله تون بيسنا بيغمر وي مسعنا غرد الدات قيلا دين ليلوش بوش ام اوقع الله دال حاجه دين جوش داخ بوتو صفا لام دي حلق وال تو محتو تو محتو يختي جيما وق شاور قد عويد محمد وقايقش تو هو حوس ديزو هونداج افتريتيت نستجمو محمد تو بيغمر وال ابي والله صلى الله عليه وسلم امين شيت ايولش موز امين صادق الامين بقلش ورك تيشمي ورك شا وغلش ووتش وشي لي وغي ترتيجي ولو محمد وهو حاج قال تون حاج قوتش دي دعولوه حدا يحكي شارقه هاي قريشن إلي هاي عربوي أول سبحانه صلى الله عليه وسلم أقصفة ألام تيحا شون تقيت كاتشتل اسكر دو قالت شيخ تيشر داري شو تيشر دردر أول تار حوغر تقات أخاشتك تون توست اللق مدات شا بق الله دال شاشق وقاتين بايغ مروشن أول سوتاق نقعسن شا بق وير أشولها شيخ تيش شو دلها شا الله دال شو وقاتين بايغ مروشن لا إله إلا الله محمد رسول الله آل بوغشك الله دال قد عمل بول ديلو يعد بيتي تحن ديلان تديرز بوغشك الله دال تحدين اللي يلدي بوغشك الله دال اش إنجع سن تحدين تحن الله هن لاشغل شو داخيتا تغن جاوي دولش ليلش دول شو ناخن تعويدن خيتور دو بوغشو الله دال То есть вы будете править народами из пастухов, вы станете царями. И дождь бахан долш.
لا إله إلا الله محمد رسول الله شي تريبا ونشتاني أشي قوش دع يو أسمتها أقر حلق تنديوش أبو لهب تبا لك في سائر اليوم هرت أحدي سندوشتو دي تشيخ دالله هلك الدعوة ليلحو ألهذا جمعتنا ها هنا أق زابرا أق عودو هما نقول دين درعت خوزي أولق تسو أقر حلغر تنديوشو يو اشتغر يغبرزن إناخ تيجر يغبرزن دعوال دا قعدو ساعة لرت أحهم دات ساعة اشتغر يغبرشي سار شين يقع دين دول خبر الله دا القرآن شعويك حدو زيتنا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب الله سار مسيح بولشول ديل تحن ديل غيرزوية تسبو تو مجعو تامشن هم دوغ تو ديوش درقال اتكيبر يعني هنت سوتين دوا غيرتا اشت خلبول عربوي جاوي بيم قبوش بول عمر ابن خطاب ديل ريس خليلسون خليف بولش زامن شوع أسنو نويول شو زوي وانش عمر ولش خطاب عمر ابن خطاب زامن شوع خلمايو سوى بوغز وي الله دالة هاد إسلام دين بحندولش سي أي دين ناخدوي نجح سن أو إسلام دين يحدوش وي سي ليغع الله دال سيسس دير دوي إذا بيم قسيلة ليات دين إسلام تاني بيم تعسيلة ليات دين إسلام شريعة يو دين إسلام من سود يو دين إسلام من شادو الهما دو استقو زود يا غيتر يا لوردو شادو الهما دو أبو حمس مباخرة اتنا ديوشتو همانش إش ترجل ده إيش همانش داتش يسلي أبراتي واتنا نلا كاجد سباكي أول شتاهم دوق حنيقة شقوير وات حال إش دائما نخيل الله ويش وما باخر إش دائما نخير بولش بو الله دالة نس بولش ويتارا دوغلز وين تان ديكريك لا الله دال نس بولش الله دال قيتم لويل تان الله دالة شاتان قيتم لور بولج نيغتي بولسين قيتم تان شاشنا لويل وما باخر قيتم بولش بات أقان تشيقو ألب عام دوي والله بالله تالله تيقع قيتم شخل أيو الشي قي حيقل شخل أيو الشي يقي علما شخل أيو شوما أمدات تيقع درق سويلي دير خليل الله رئيس دا محمد فتوى سألتون والله يا سوى با غلي بوت حلقة نيس تبوت حلقة تخن فلسطين يأخذ تنحلوين قشتو تبوت حلقة кто из нас или какой-нибудь другой аналитик, политик высшей категории, кто мог как бы предположить или прогнозировать вот такую ситуацию, таган в Палестине дахуйтан. Тому дегдата. Предположение шилла аналитик хоуш беш шай спрограммировать на узком кругу какие-то люди были, но в целом хилдат. Цундель тахана тегинах в основном тахан Абу Зайда хулур ки хулур тахан кани лиохуш динацан دير دوش أي بغيرش دير دين دخوات بغيرش تكيتشم بغيرش تان هم أنت أحكاه يكشبو نهبوي إش سيسز بغيرتر شاش سيسز خلردو كتسا أمدات تخن وين يل حقوش بفاكتو نعيات ويلا تنس دوش وشالكاه تخن وين شبخ أربو يماشو ياتسوي أما وين تساخ إسقان يلم يكيردالش يشيكيردالش خليشول شدو يدات мы можем предполагать أما ويتخن بين كيتشم ويتخن ووشي تأخدين ويزرل ويتخن حل أيدين دول ويإيمان كان أديت إخوشتش ويكيتش خيدوك التخن وي زابد من بوليتيكاش ميرك لا يوش تير لري يوش تارج لا ديوش ويديشن ميل أركا كان دال وين تنيا يلش ويدالشي ويديشن أركل تخن ويسمو يوي كيشن بيما ألي ويسمو يوي كان دال وين أن يعينش من وتح ويسنع عرق تشولي الخديشتو أو تشولي الخ مس أول إيمنا دعوة فيروي أوتشي تولتح информационном плане, дальше диверсионном плане, когда дол шуманштя, полностью добьётся кечем хлебиешку.
أكيد شم ويجت سبيت غيرتش شايخلش كيبر بولخ تبيجي باقش تا سيسة زباقياتش إيش تستيح شايك أهيوكش ناخبو تندر تارغ ديوش تارسوي قيس دل دي لوي إنترنت شوا وي مستخين إيشتخك دوشو كونيالش تير موت شيروابو هن إحتخيتي هن لوشتك هدي المدوي تندر تير دبلوماتي أق دنيان شايول موتكرشتر كرسنريتشي بافس تير دوقش أو يوشون أقشوا تارجر ويك طولن باقلق باتشون تندل أسمنا تتحس سو ستجتش إتا أنا وينك أعبال بولخ بش أي بش فيزل دش ويك بلوتش كيبر كيتشن ببيشبو إن شاء الله ويدال مقلا بيقبو سؤال الله ريخي والله سو الفترة إيش ديزر بعض شفت ولا إن ديلا سر هتان فترة تيرون أرك كراسن ديزر دون ألا إكواش تسدين أو بشي هرديز غير شوازر هتان رو بحكي ويعطنا ويترجل تدنا يترجل ده ديزر الخيش دات الحق در إيش نستل دو تزرعنا ديلا حور دقس إيش ويلين يعتر قوما لا إيش تحقبر نستل دوش تأخذ فترة دنسيتي إيش داش شينا ديلا ويلاش أبصر and فتودين إبداح النساء الآية دي شرقة ديشة ديشة كان بيري وديش يونا تكرر داخل خلاجين ويستر ورصة 138 139 شيء تؤش بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما مني بشنا قباقها تان لزوجت العذاب خردو آله شيل قباقها تارك الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين مني بقناخ أشة كسناغن جرجل وليوخش برش بؤش بصل بشناغ تاني دول غوق عدتن أيبتغون عندهم العزة تان جرجع ليوخ تار قسيلل فلله العزة جميعا درجي سيلل الله دال مدو الاشترك آية أبو زيد بارك الله فيك الله رزق إن إدر وين ديزك والله عجاش أتى ديتك وانش ما شاء الله ده تنسيتان لير حالدون وين يقع ناخدو بالقلبوش كيرسنا سيلة اللي يخسر بصبنا خلقين بولش تحبول ناخبو تحبش إسيلة لا بوتين يقالو يخشبو بوتين إيش جيرج دخشة إسيلة تقالو يخسر سان جيرج يخش إيش ريز بقى غيرتش بصبنا خليه ليش بصبنا دو على الخلش إتا كاتيجوري ناخي وين يقع نخشان يقع بشبوش شول كاتيجوري كروربون إذا بديجر خو غلط ترجر دالشي ملج أودو غلط تزا بديجر دولي والله تخيز وينا اتناخشش بوصل بوش وناخبوش تزا بدن بريتانيش ملج أودو غلط ترجر دالر والله ويتان نات عدواش تسلي ويبوصل نادوك وإن شاء الله ويتان عدواش تسلي تل إفيش كاسوحش كاميوتر تنا دوش تسويل لحونا جحسن دوش لو دشنش بوش أبسوش دايتو تاقي ايش سندق بريمويتان حدوش دوش تاويق دون أمريك دون ريزة غير شو وش دون إزابة ريزة غير شو تاويق يوروب ريزة غير شو تاويق شعشو المخكادل دون عيدل ريزة غير شو ويش دون روسيا بوتين ريزة غير شو وتو ايش شو بيوش بش إشبو الخيصون أوية إشتهم ألشة ها بوليتيك اللي بوشينا إش ريز برداس دوشتك بوليتيك بيمس عليه الصلاة والسلام إش ريز بغاش ليلين أس بوليتيك ساز ليلو يشل بوليتيك مليلي سبوه إش ريز بغاش بوصل بناخن ليلوش ترجر خوب دالشي ده ساندو هالويستا تقول شغلره تاكا كراستكي إدوقي إش ريز بغاش بوصل بناخن خير بيش بولناخ إش بو الخير قصون أتان وية то Путин лило еще политик лило рукой. Не то, что, допустим, Запад лило еще. То Путин лило еще мою, и здесь лило шек. Но могу шек лило рук. Путин его резо غير ترداتو إن شاء الله. تو يا قبل كيرسنا ريزو غير ترداتو. الله وين مجين البوليتيك ليلو يسباي. تمجين نجا عدوتشو. سويلي.
أبو حمس ألشن تغنوجا أتو بات تغنوجا غيل اليو وين تنعد عيال ما يلعى تيجا يموق كرر بالت مجر بات وآل الرا انت وي بين بولش بالحيغة ميوقع حي غير قوي تنادك حي غيري أحزابح غيل دولش غازو تاع بايغمر أصحاب شديل ريس خليل تصير حلمي الغيل در نو خرشو إيش تيجا تا أبلود يوتير تا أبلود يوتير وجا государство يوتير خيل غير تشينت لو مكة خلق حوسيش مكة خلق بايغمر صلى الله عليه وسلم شو تيعان وآتي نوشا التاني ميركل تويخ تشينع وش عادة بين بسر دات شاغيل وولش كان عبوغش مدو بايغمر صلى الله عليه وسلم قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين آية مريشيري وي سورة البقرة تشور شو حيشقي أش ستوس شن قاء تون تعخر بو آل شن ديك شمنا تون تعخر يا ستوس أش بوغ آل بوغ مشرك ناغي منيب ناغي آل باغ أش ستوش درجة شن همنا تعخر دو تون يا يتخديق الخردو ديل نوقع يدخون طولم خربو ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا أم ستشتل هما شنتي الله دالة شين جرجر عازب دوس وردو يدخل كيوكش ثاني دوس وردو شنتي شنتي إتسا انت ويش أبو زيد حغيرقة ميولش أغور طولم خربو تيجا خوش داتس على شكرتي دي إرشين لو أحزابح الله دالة ووشر ليه تأتليج خلق تبيش طوام تهلش أتصل حل خواتين دولشا الله دال فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها شاتان تي مخ بغيتن اتمختاني قهكن دعما بغيتر شون تسقشتل اسكرد وسير شاتان تي بو وما يعلم جنود ربك إلا هو الله هن اسكرت حني دويش داتسو الله نبيان باخ الله دال شا الله هن اسكره مخ بو الله هن اسكره قسنيو خدو وي حيبنش دو الله هن حيبنش دو مثلا نمرود إبراهيم دو حل والوشا ديلو والوشو نمرود جيم تان شركنو هلك منوق تان بوصل بوشي تاني تان دينا خبر ديوش عشخينا حقوش دول حل وي اويلن تاني وي دوس دولتشي هر كرستن بچ حلقشا خزنيق سنج او بوق كيتشا ميا دقة جرش تاني واحوشن بورش وي اخر تاني نيس تاخوش اخر دو حل وي دق تعهما دوش سونس حقيت رأوقع تعديل بولخ ليلر بولش بوقزع الالرس عن بوصل بوشوا تعديل بولخ ليلر اتعديل بولخ وكلا بيتن اشتو محوزر دولش بوقزي ال وي غيل دلا حقا وي دوغ دوغيل دو عمر مختارق موق الخلا اسباني تاني لتشخليري إذا إيطالي تاني لتشخلا إذا تار هنس كيمان شوق داهنا هنس شو خلقت دو تاروي هردي دو قدير دو ألج إكيمانش الله هن تقول ليش دو يك الحاقت على ليش دو ألق سوك الع دو ألج تاقت أخيرا باتسون ألق الله دا القرآن شو عم باخرة إن تصيبكم قرح فقد مس القوم قرح مثلكم شو نجع سنت شو خلع شو نخت شو خلشة تر شو كرسنا غنا ما خلا شو دوق داغلو تير يوش أغون حار تير يوش والمتجا دوق داغلو شو ويشو أبو حمز بوش تجا وكيش خلديز بورجا ويتران كيش الجوين مثلا بولميوش أفتماتش قي أولي كرتي ها إذا شندوش تكيش خلر مرالنا دوشنا حو كيش خلر دوحون حو يوش متعة مثلا أولش مخلر قونا خقير تقير شوقات قونا خوي جيروي وي قير تقير شوقات شا جيت ويش متع شا يوش متعة اتقير ميك شا لا تلاتة شوقو قير تقير ساعة أدم دات يقيرا بوج ساعة أدم دات رشيت النستو وجري إزيو خليه الشرك دوغ أويلج أو خليه شو دوغ أويلج أو خليه شو دوغ أغدا ديشتو حو إيش تمتع مثلا تسونخت أحتحت مثلا شداح كان شنستغلنا حلوت سوية إسرائيل مثلا حلوت سوية يغا بريمير مثلا إسرائيل شو حكرست ناخ ألشي بوصل ناخ بو مارش عش مثلا بوغوي
مارش عش بوصل بناخ بو إسرائيل شو يا أنت هتعملوا توبة تل أبيب خلال تعلو بوي غالا يوق يرجق تكدولق تصير اشتلتي اشتملت تحا تيجع بول بوصل بشنا ددي يشتك هدو ات مجايشن غدا ديسار تان غدا ديس طولك تو أنا بغبا مثلا إيش جوا بين حالي تناي وقع ات مجايشن جولاتا بوقت يعلون شوابي أن لوم تو أتسونجر تو بحياقنا بوقت يعد مجاهدا غدا ديز تارا كيرتك يعقل تارا يستعقل إيش باي أبينا وعب يعقل تعيش ساعش ها واي أول مثلا فلسطين دوبغ نقبل أروين قيتشنا عواغ نقبل أروين أولي اتمتع بما بو إنق تيجع ما بو إنق حتحنا مت دعي غد سويشة حون يحل تشدي أنش خيناحة حتيجع غات تويزردوق حتيجع دعوة تويزروق هند وحين تير حي أمة حي بيغمرا صلى الله عليه وسلم أمة تير سيسة دعي بردوع نيحو حوي تسع حو سو ويشاور رجية تسعخل دعوة تويزروق إيش تخلش بو إطولم إيش ديش دو إديش ترجع تغن مثلا واجع شاب الغيرس بو تغن حتى حيغن بول ولج أحناغن خزز بول حيغن نجع بين بيربات عناغن خزز بول حيغن بوي وناس сегодня все есть جرز أخيردو شادو هم خيل يوشتو هم الله دال حنيستيردو وي خلتشع إيش تقيت سويش أبو حمزو بوشتو شو ويكيتش قل ديز بوشا سويلي مرة دخونا كيتشل ديزلج كل ما وشيات ما يتششج كل ما كيتش يزي هيطلع أتو جيستا وجدم لاش عيربون إشادك تنقل ديش تقيس داس بيروش يعني إيمان خلر الله دق أي كيتش خلر إز دحل دو تأكد عوجة غير بك قدق إذا دانت سوازن أم دقيس إذا الله أنت توجري تأكد دانش عليلو ديش طبعا ليل دري وتككراستك إيش طمدو يوقر حلوش تجري شون تر ألر مرة لنا دخونا كيشن بيه بار كل ما تقويش باغر الإيش دوت زادق فتحو دين ملا أقيق حيش وزدقني تدويس تارش مودويس أوين خاء تاري مودويس ويشن كل ما ويشن جرانتا ما ويشن يلا يادر نبيج لوفك ويش شادك ويش بس تقوى شيء أكتن دو حلا وإيمان شخلر دو يات أبو زيد يات إز أجر ترستي بيانه منش دو بو ويش بو وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة شانيت قوش بولو غير ساندو حال كاتش بيال دو الله دال أم تغنى مثلا يوروبيا واحد إن عشولتج مخكل آرع واحد إن عشموي تغنى دو قوة وي هو الكاتش بيربو تغنيت مثلا لولادنا كروج تاعنا يا حنا حيت أحد أخش دعد عيت تأفتمات يوتريو أتيقات بوليموت يوتريو ديك دو إكيتشن بيتش وي بوغو جما خير دو إز إدما دو يتغن وي كر عدات إز بس وي كر وي حكر دويرزر دو إز إن شاء الله وي كر دويرزر دو إز ترفي يقريو دقيقة طاب بالوي وو بابا تعبابات تعطي إلتا أيوة قريو شي توابيو يقريو قريو يتقدالي أبو حمز ميكروفون داعي عشان تسأل غيرت أبو حمز بيستقلان بارك الله فيك الله عليه صين قال أوي هو ألش موخ ألش تسول متج يوش خيقداتشو أعمل هيقلق أعمل دوح أعمل شغل أتميري الدين أتريقولي الدين أتريدكتير الدين أعداج زشتات دوح دشخ تسولا مش لبوي سجنا جمع لوشون متي كروجيو وي أقول حاول وينوك أعتقد بيلقى الخلدي يشتي كودو تغنى تحول لسه كثيرة وعدوك وين تنجان دعبول بو أرعبول شيء تغنى نايبولي ديمقراطيسكي غربول بش أنترشيو خداتو أتناخنا تغن شاش ليلوشتو تان هم أنت أقوله دنيا نيوك تغن نختشي يقشولتي نختشي قع بولش بولارم نختشي أوز بولار شاش ليلوشتو تان هم نخ أتناخ تون دوزن دو الخيتر از اقول يوق عود لليو از دقشوغة ايه ولا دوسك شي مختخ شا كويو شا ميشاحو شي سماء سين شي يلتسخ دو السجي تقنو دنيا نيو
نوخشي يوخشو تي اس مسيت تزر بيلغل بيحتندوز وي بهندلش يوخشات شاي تي تان وي تي يحكي تنبولك انت بوي تار ايدين دو وي سي تخن اتخن اقارح شوح بول شارع بيش بول بالخو اتكون خيش وي ايدين دول سي از دوجوش نيز بلينتوسا عديكشبو فوفاكت كتسا هما دات تغن عديوج تندل تخن جيرت بوليميوت تانك سماليوت ويخيلش نوك ياتزم تاشيكو يات хотя تخن وين سماليوت شليل ده خوك دات на начальной стадии دوي يتانك شخيركا خوك دات БМП там легкий умом харкаривой бронемашинш там قيق وين تخن تنخ ديوزن لوك بات الله طولب وي إيمانيخ وي чулацам وي намерение шую وي عالشو هيو وي мечкач ячту از دوي ну احترам билгал хилдиештек что мы ожидаем на выходе вот из той ситуации, из той борьбы, которую мы сегодня ведем между собой, между с кафирами, с муртадами, что мы хотим получить на выходе? Демократию по законам куфра или закон Аллаха, шариат. Вот اشينيق ميم بات سكوزا تيوقع فيلاتش دعيزوش حايزوش يوروب وين كيم لقدو أقار وين بولدوزر لقدو قوة وين تانك لقدو أقوى شريعة قوة شربو از تغرب مبوغ يشاش أيخ بل شاش شاقيتم تخيلرو شاش أيخ بل بو أناخ إلي شاين خاخوش وي أيخو آربو البوش شاي كوراترش تبيلن تبول بوش الشيء ميم دات سيقع وي إن شاء الله وي كي تشيل شينا وي تخنا ببيزعت أمبا بدي يزع أميال ده ليلو يزع بوليتيك ليلة ويكيتشل ديشتو أما وي نوي خدي وي تقاش يشدق الله شريعة خل ديشتو إذا تخنا أتكريتم زبرالم دقيق ده ديشتو شو يردو كده قداء ذات وبشي داج قدول هما حقدا ميقر ذات международный политику ярбо международный политику там Палестине деште гушмаду мичах буэ баргш мичах дуэ лергш международный куфру международный правас оонас когда болчара Палестине там деште гушмаду вей از وين دقدات ان هون خيت وين ويبوسو دينت يا ويميلدو دقدو دير نو از بحنش دوش مين بال وي ديق الدنيق شمدوي شو ليوشتش تخنا تتبعنا استوي كوارح نيست اللقير بليش خيقبو باركت نيش خيقبو لازين اربو ليش خيقبو اشتا بيش تسيلم تخن دال بوغشون احوي نيست ديل شينا ويشادش ساخي قدر اما تخن زابدو يربو بوتينو يربو اردوغانو يربو بوغشا اتسارك الرجش تو اوا دياسيا لكاترش عايز عايزين ويميل ديغه بصر بناها نوقع برت بلوغبات برت خلي توربات تندل باس وي يي بودا تسبيش لك تخل شو ازجي ميمجيش كوسوك ميمياتي عدوي شوربا موزدا يوردوك وي ان شاء الله وي بوليتيك داتا يولي وي بوليتيك وي بويستنيا حتى يولي والله كوبر كريست ويتس شو صدقت عدوخي تورمادات سنة يا ابسولوتنا تاش يكو ميات ايش دو автоматия самолете за по месту по факту пример вейн гугду вей баханш лилогду рицхилчена гез ислугду или же йокол тачол пачалкаш бартабалугбу ну бартаба وينك اعبرت خلبيز وي دوي لخيت ديز اتخن وي تتعمو برت بيقبات وي اسبولز وات بيقدو تخن هنا تشو وينك اعبرت بوت وي يولامس انسترومنتами وي игроки шли то бог на международной арене وي اسخيل основа ю историю تخنا исторический шанс وين حيل تندل وي هيك عايو شانس ويتسخين تخنا دنيا يو قاعد عليه يشتغل حولي هيشوك كريست ووش لتشو وش ووش قسم لا توشبو اوكيوك وين يقع بالبرتش اربا وين دال حيل شانس يوك Уняče, у них хунцел шайхильол внимание намного меньше юг в отношении нас.
الشانس يوك سيوكاتش وين يل وين يوك أعبل برتش أغبى تارجوي تلوز داي وين تاخد نختش نوك أعغرتش تا كل أكسن وداخلتش والله هو يقر لا تعدوه قردو تار يوي شادش بوي أربو تار الله هو يازن بوي أربو شيكويات أما الله تا ويتح عند الله تا ومخ استريسكي نختش مخ بو الخوش مبو فتح أشتك نختش عام دو الخوش مدو تندل تخنا ير بمامينت استريسكي تخن هنتل سوي خليو سيتواتي كايشة يرنا إبولي وين ويقدني مامينت يباس شتبو وين يوك أعدى جنيستا وين يوك أعدى حانت أحنيستاتيز ديمقراطي تناور شريعة ديمقراطي إبليس نقبو شريعة الله زكون وأتستع يوي تخن شابو القسم بوي الشيكوني دقا وديت يشدو شيكوني دق شادك شيء نير استريسكي شانس يوحون واغير ماتسونا يستخلق هون تسلسخت ويتسخل يول شانس يوك ويك تخن والله يوك هون تخن فلسطين بحن دول شتان دنيا شو أدم نيل سم دولش دو هون تسخل لك بيلقل دوك وين تخن سون دقح دوتش دول زي ولينيش دينا بوش شو حيوش أقصو إردقانو نو الحمد لله ده البق دول أزجو عن شداديزة كوي فتح أشعار ويال مسلا باس أتصع بروبليمات تخن ير مميان تخيلشة وين يوك أعبو البرت ويوشي داشر ويوشي ديزر شاغ دايت ويقبار أبيك وبروس تايوت نشوم نشريات شو وجدلهم ديت يشتو شادك دعداق ديشتو أبدرقوم بلوك باتس أبرت ووشي تتاترلو ووشي تسويسترلو أنتيباتي سيمباتي خلترلو أما ويشن برت وتقرأن شريعة تأخل بيز تتي ويش ويش هنا ويش ميلش ووشي تتوش ولا خراكتر باس ويش أتستيح شوش خيقو أحقا الله هو ويتس خيقدو تخنا الله شا ويتس واتس البلغل داخل مدو شو ديل دينت داخلت شو شاش نيس دللت شو تواتس مبو الله أزدوي دويش دك تنديل إن شاء الله كي أمش خيقبو طول أمش خيقبو لاونا وبروس ناس سميخ أتخن نختت إيه وياك تنياتشون إذا كاجدي شون خاديشتو تهول كديرونا خاديز أرعبول شانا خاديز ويت إياك نشتغن وينك أعباتشون تخن أوكرايني بغن خخلش بي أنا نختت إيه قرياتشون إستوريا أبسولوتنا دوي ويت إياك نش ويسي أيدي نشتغن وينك أعبات الشهيش بو الله دالا يرغازو تقوبل دويل دالا إشت دنيا نشوح دال دو حالدخ وي إيمان شاق دويل فتح وينيس دويل دال تحي بيركتي يويل سويلي دوكليان قنتير دول آمين آمين يا الله أبو عزيز حلقة حغيرة يقوشوا أنت مثلا حلوتي أوكرين حالتش تير حل مودو الله إيش نستقيزه تخنا تير موخ بوبوغوش تير ناخ بوبويش تاق شورت دان أخش دوخ كاديس تيتمان يتقا قوي أغو زيادة تان خلش تاق تان لو أكودو أنت مثلا روسيا تنقطع فرونت حيال للشه يوم تاجو خسخية تردوشتو وانت تنخا مثلا جورجي خليلش أذربيجان خليلش كافكاز خليلش تان رازن تاعت وانت أنت كيرتنا غادو حرخول شيء سجت تربية خدمة خول زي بصاب نيخسا أمة سجت ترخول كيرتنا خشية ما كان سجت ترخول بس أنا مش توشتو تجني حالات شيء درجة خلق حلبول شيء اقتقنا تان يوش كودو مثلا أخشى الحلق وادوخش مدويتو تمانا البلدوزر شايوشل إجرانتا ميوش شيء دقلان أخشى دوخ أبيزنا بوشتات قبل ما تيجاتر تقتر ويك خبو حقيقة اشتك خدو تر بو إجرز أخشى أو شغل در إيش بايش توان بو تر تأخذ كراستكي يوقي بوليتيك تأخذ إتها وي خدو يحيز مج اللي تمج دين حوسه دعاء تريبو نشيت شيء بتشنه تديه تبو شيء بيع تديه تبو شيء تعال إذا تبو بس وي تدوان بغير شدو وي مخبر بغير شدو تأخذ شيء مخكر يكوبانت أروح قاشتو وي يكوبانت أروح قاشتو إتيا بروستا وإنتريشو إشتحن قيتق
تاقي تحنقتش سار بولدوزرش إجرانتا ميوج افتماج وين حيل رئيس بوش تيجا إتاكتان يمويتاق تاق سار سخرن يتاشتك خدو أبردلان شيء موخ بوخ بر شيء نخ بلر اتشنو نخ كالار بول قشة إسكر سانا يغوزده مثلا كفكايزي يغوزده إدو تان لوشتك تا اتيا هاوي خدو ميجي وين حيز خاطر خل أيلا مش ناخي ميجي مجا حيوز خوي وين أوشك ما دويز مثلا أخشى أوش جرزة أوش تام نزاقي تات أوشك سر حلوشتك حيز ويبقى ويك حيوز دوقي أوشر دات إن شاء الله وين تمجينا قدوي إز تألوش تأتا أصلوش تألوش تار ديب وقدش بروستا بأمال جاني ويدغيرتك دات إنترست دوكتان وين دغيرتك ويبأمال جاني هز داشتك دوين مثلا تام دغيرش دوي تابول قبول إن أدوالش دوي تيلا مال إفكتيونا دي داتريش أو مليون شي مليون قو مليون دولار ولور درشون ألا هنداش إتاك دويش تو تاري أخش وبشم تير ويل إشت كوشيسون إشت وحيت يزال لا خيتون بقاسن إشتي حلو الشلا إشت يلد إش ريز بوي أبو أخذ زيد ده السلام عليكم. وعليكم السلام يستخيلوا شوي يونا غاز قموات بيش هم مدات أخون بيش بوي غاز كمات بها هدو نوكجو ماتا دشنش نخجو مات خاوين تاس دشنش قش مكسون حديثة ربي أت ماس تقدر إذا политически научный дشنش نخجو مات تعرف ويساشت قوشتنا مهتك بات نخجو مات خلا خيت إذا شتوج ويموت رزو عندنا نوكجو مات بيشن تو دات خوشوا هاي خوشوا حديثة مكسون أقا تغنا ويا مصل يتيشتو بيخمر شجرة تيرا أصحاب شجرة تخنا وين استوري نو حقويشتو مل والوي أن والخل والإل شرجة بيخمر وجا قويجا مل دو دنيا دحل بالخلو إز الله تعورت الله تعوش عقيدة درج نقدلش ويقوم يوقع عقيدة دويش الله ويش نخل شي بنا الله هو أهتو بقبات تخن هو بيد بو ويقوم يقع يادرني بومب خلشة تغنى مثلا باكستاني قاع يؤس تيج باتس بسل باتشالك شقاع يؤاتم نبومب خيقا تان هو دياش بو شوما دياش بات شي عقيدة الله اختير شغات انسا خلال اختير تخنى ويقوم يوقع كورت دارجو ديشتك عقيدته إز دارجر تيبن وين طولم خربات مارشو خريات الله دوشتو شي ديغت شي حالت إموشستو أوصل همان تأ الجهاد ليل دويها شون أهتو خيبو مارشو خريات تهان وقوم يوقع حالاتشا قوي برسنت خريات نيس عقيدة تويش الله ويش تهان هور دينا عقر كزغ سنة لا مشتعديخشا إياك نعبد وإياك نستعين وسنخبو سمناه تراز ورهيتاز عقر كزغ إيالا أولي دعبو الشرك توتار كوش جين أولتار يا أستاذ أولتار قيتر قويقش قيتر عبادة توتار دعاء عبادة تو فيخمروا مع الله صلى الله عليه وسلم تاقا إهم دارجو ديشتو كورتك تاقن وين بايد بات يا أستاذ يا سبولي ميوش إس واحا خوش نغرانا تميوش إس آخوش نوديش وشاء هو بايد بوتسنا خمار شو يوس تاقنا يبرو بع حقيد واشتاقا تنت احمله الطرو تاقن ديمقراطي الآراء والدعوية لك خلقنك هو يلسمان خيروتن هو جهاد دوس تاقنا وقيد تيز وي الله تعو تعقيدة يردو أقمخك شرع خردو الوداحي تها وين أودو حال أوجرك إزجا ووسمس دي نوست بتش حال دي حالي وين أوجرك إزجا تان تان متح وتوج تحت شرع ده تان إبليستين قبر شدال أتو بولسر دال لر بول إشتال إيمان لويلسان تان إيش أبو ديمقراطيسكي بتش حال قوال تليتش بو إشتخن تاق إهم حليل واش ملوح هو أتو بيربح الله يدوش تعوتوش مواتسو الله ملو متخان ميشاو ودتعم سخو شو الحو كوي تغن شقو برسنت ما ياسوا قوما يوقع حديث عقيدة توش يوم دويش تغن فاتحة بيرو تسخو شما بو تخل أقبرك إزقو سازون ديزقي 1% الله تغن ناخن سيويزس فاتحة بيرو تسيويزسان رب العالمين هدو تسخو شبالنا تغن وجهاد ديردو الله ويش تخلش تندوح آروي الله صفة شقدول هما دويش شيبان وين يويزر موات يويزر اختربن وين غازوة تقدير مدات
تغن الله قال ما على شيء ديق حل جهة دعشة أتو بير مبوش كل كمالة تشسرنا أترياده وبديلا نجا تشسرنا يا أترياده يوم دوان كويت تغن دارجو ديشتك مصو سجا ملول شي هو سمع يرجلش ناخا يورتع قو مع مصو مهت عقيدة يوم غير ديشتو تغن يجدينا إدارجر تربن ويأتو خي مباس ديل تيشوش يدوغا كويرتك تغن بولي شي تسييز وبولي ميوتشي غرانتا ميوتشي مصو الله حالوشو الله تغن أمريكا نتبلغ فرنسا نتبلغ إنجلز بتش حلقة نتبلغ الله هو ترجع دعبة أتو بقى حال دقة نتبلغ الله هو إتخاوي ناخن تغن يجدينا كان مدلر وين دلي شوستو إز الله هو نمطلور دوينه وينيس در عقيدة تداحي تنا الله دو الغازوة تديق إموش استوسا ويار دولي خطيابة 8% تق والله ديل تيشخل شو المارشو خير مايو أما تخن واتس و 8% واتس ويتخن نيس عقيدة تيش الله ويش الله ووزرس بن خردات مارشو خيرات عمر خيرات يوم دوا كير تخن دارجو ديشتك مصو صورة وصل سقو تخن عامني أحسهم عقيدة توحيد وثمان إيوه ليح ودارج دي حديك ديتي حنين ديتي وجرش ديتي حشيشوش ديتي يورد خوش ديتي صار قدع دو خيتر دوئي اش داش درجة تربن والله خدات ساعة مارشو خير مايات ساعة غازوة خير مدات يوخا تاع فتنة خير مدات سيكا وصلنا خلك بيش وبقر غيلنش وصلنا خبو ساعدهم دوج خويت يا جماعة خير ساعة خيرات قرآن تاع سنة تاع ديمقراطي يوجخبو وج فيدراتي يوجخبو وج ريسبوبليك يوجخبو قدق وجد يوجخبو إيش تخلصتو الله توزر اختار خلصتو إيش هذا يوزر اختار بن مارشو خيرات وين طبعا هادين أجتير لست واحد لا نقطة شون حلقة الله ويسانس في قلب وعياز دين الله صفتش هو يازور دسو تعمل يازور ده سو تمو ويزر وهم ويش تسخيلش طبعا دونالد ترامب دو ويزي هون سونم سويزي هم سوي سون تويزق سون عينا وات خلا وات عمل ده سون سنة تعيق محتاجات سون سون تويز أصلاً يوخي عليوش وصن ويش وكسون دو كويس سون ووزر اختر تندر الله ووزر اختر بن دو كويزر واحد ناخن ووزر اختر دو كويزر اختر بن إيش حدا أو تربات تندر رد يشكل يدوه طبعا كرت ديشتك طبعا صلاح الدين أيوبي الله رئيس خيلسن توشي إلو سليم ياق وخلاح تلو بكاليني حال مقتئنا نيس عقيدة تاع إيش حالغ باخ فإيهما مدو وين دوق مصل مدو إتخن تغن وي شريعتو عقيدتو ألو دعوتي ناختي شوع والله بالله بالبوش وين دوحل بير مبوش وهلك تأبور مبوش أما الله طولا مرون بوين ويتنخ تيش اختر ويتنخ ميلتيش حجم طولا خير مبوي اتساعهم غير مدات ويخ وزعاء خوش نوي بولي ميوش غانا خدوتنا غانا تميوش سونم تسويش تغن ديمقراطي دعوتوش غانا تميوش نخشي عربولش وديل دوشن دو حلبول الله مست تخبلش تاق خدوتنا غانا تميوش رسي دعيقش ويباش حلق قلش خدوتو باش حلق اختقع الله دوش سخيلش يدو كويرت خادي يشتك إخار اختربن وما شو خلاص الله رئيس خيلش نجم واخم الغصو الله رئيس حون خيل أبو زيد أس عالوالا قنتيروان نديك بوخ نيس بوخ بولدوزر تخن إن شاء الله إشت أتنوقع أقاهيجر دوتان دوقوا بوكيجنا وين دوقع تحوشتك وي قاني لمي بوشتلهم بذاتنا شديد عدالة قدي دالة شيء دبوه ذات إيمن تغمد وشو مباخر عقيدة شريعة ديل دين ناهن دادوز در أحوي وجل تشاردر أحوي إيمان سودا خر أزبوي طولم نيع ويكي تشلشن الله وين يولد يبا كرسناريتي غيل خلال شهادة بايتابنا ديك كيتش أو عدل وين سخايا تيلم سوت توشو مباخ خليز أسونا دين دو تخن بيرو أوتشد وين طولم باخ كترد ديل وين ويش تغلش ديسويتنا ويك تاع طولم باخ لقبات ديل ووزر تخن أزدارج در أتستحق أهيجر تخن نيسو تشاك حياتش بولدوزر تخن تليجرام канал شو باس можно сказать каждый раз сац муталим хавалош якегина кахюкш бол беш остя бакш вен гушбу ака кан люш беш кан бохш беш кан оч беш шварт буй يرسن بول وي بيش سخيلش يرسن يول канал شقيو الله ريز خيل متعلمشنا ستودنتشنا كاهيوكش ويجي بولش بو لدوخش بش كزغ بو ها اخچاچم
شورت ناخ قولو هو أيلمنا هي خمس بيتشي شوالشة اتسيل 25 تسخول اتسع بيلقى الخل دين ميل تغير شو الله عز وجل ميل ليوخ شو سك وي شافق مسما خوشو شافق يحقينا هو دين حقيقة لبوي شو هو عكاو أما أقيدت وي نيس يللتسا تود أحوي بول بلتسا ديلس جرجو تنشل زع ويج أهلوجيات ديكي ليروس وشو الله عليه سيل إيش مصر بيتم نفرين بو بيش بول دال مولا قال دي أي بيركتي بيبالنا آمين يستقل ست لأن تطورت أتكوبا وقلتنا مثلا كونكورس هم يعرفوا عقيدة ديكور دوش تن هذا سدو هذا تخنوي تعتمير برياتي هم يشرو سا تنا بوق بيت خير بري الله تيش وقصة مثلا تخن تيش يوردو عقيدة إكزامين وقر ديك تعيل جن الله تخن نخش ما تاقوش تنجين شتو دقو هم دو تخن حقيت هم انتريس خلال الخيط ما لا ديوجي تاع بريز هم ياس يشوات عميرة برياتي سن هم دولي تشا تنت إعبو ربرت نعبالا خربرت انتريس خلال سنة اشتغل دقة بولناخ أخشن أخشن بوقت بل أخشن قلبها النبويش تساقة أوتنديش طول هم إنساني بحكوش عقيدة تباح كتشا تنخ بوق بيت خربر الخيط صندوق هم دوتسيق عويلي تقدر دارج دا تانكو إفير تسوي ملو نخشي أما إهم ويليل واشخلش تكون كورشم شخلش تاندق بيرش جم بيرش بق بيرش دوقم ناخت عبويلا يوم عام وردر يوم ديزر در يوم ليل وراء در اشتحال دوق أبو زيد سويست خروار بيستوضح اتوش وبوخ ترجع إز شو ديكم دو إز استغنى كست قولوش خاطر دو إز قجع خزوين كستا ويهودا ديز هو يغردر عشتوبة بسويته والأولى وي الدعوة دعقاج تردات دعوة دعقاج تردو أتس حاج أو ملويش أيدل دول شنوي دعوة دعقاج تردع دعوة دعقاج وران بولخة إذا كأزيك دول شو من إحداج خلبي يشبو ممكن أزيك دول هم مثلا عقيدة تعدرك دلاحة مثلا بوصل بيجري شو بوغسة مثلا الله دال مو بوغو ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المفلحون شو خليل بوغ الله دال شو خليل بوغ هي إيمان دل الناخ جماعة تدعو إلى الخير وتأمرون بالمعروف ديكش همني قيق جماعة خليل شو بوغ ديكش من ثاني أمر ديش وهو ما عرف حسنه شرعا وعقلا ديكهم هدو شريعة حيق الو ديك دو آلتي يوجدل هم دو بوغ ديكهم وتنهى عن المنكر وچمنا نهديش دول أمة خليل شو وهو ما عرف قبحه شرعا وعقلا حيق شريعة بيوغ دو آل يغداقن دولش هم أتنا ناخ يغبوغوش خليل شو إشت بول ناخ وأولئك هم الفائزون بجنات النعيم نعمة يولشول يلسمنين ساني ديق الخير بيش طولن باقر بيش اشبو بو الله دال تارجع بو طولن وي تغنى وي كيجيش نيغا وي بوصل بوجري چوغ لدرلو يو اتسومن تاع ديكم دي وهم مدي ووشخ آلر تاع شي تشوح آلر تاع مثلا ديك دو تغن آرح دعوة در قيرمي هم دوحون تاع مثلا اي تشوح بولشان دعوة در اختار حد علور موات عن تار حناغ يدعو يتر موات تار نيت مثلا نيس عقيدة تيز والله أقوشو ديك سمو ما يتي استاح أرهما تغن رحيغم كاتش بيتشغنا ويق دولار دو ألور سون كوير كير دالير بارك الله فيك تار عديد تار مثلا أناليزية حوصل وحلغ مثلا إيش دولش خينا ومغدر وجماعة يولش خينا وجماعة يولش خينا ومحكع جهاد لاتش خينا مغدر حل هنت جوشن مغديرزنا الدق مثلا شدحكم متك ما هنت سعسي بوسر دوج شون غازوتي أشبغت شون سلي إن بول شو ديزلش تغن سعسي بوسر دوج دعكو يعش ما بوشو دو أوكراني دعكو يعش تعلدر دو يالي جا حوي تيك تقوش
إشت ما بوتغن سيل البصل الدين تاني بميات نيس يوج عقيدة تاني بميات شي قاستن شي داينانوي إش دين بولشا إش بولش خينا تاني دعوة دي بصل بيجري والله تارا تا دقيق نشول تاخذ نيرسن شو واسخر ما يوشون لرت والن خلو لرأس دينرك ازيك خيتر دوحون دينرك ازيك خيتر ألرك ازيك خيتر دوحون صوبري خل لقمان الحاكم شيك أنتج وسيت ديش خينا يا بني أقم الصلاة هاي شيك أنت هاي شي جيمك أنت لامز دعوات ديلع لامز قوتش ديلع وأمر بالعرف وانهى عن المنكر وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر ديكهم دي ونق مدي أول شخلع واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور حيث اتنيق تاح ديكنك دي ودق مدي أولش بولش نيق تاح حي كاتشول خلونش كا صوبر يخلش خلع صوبر خلع سيخ ملولع ديكدر دي ودق مدي أولش والتقي قوتش يحون يخلوه ناغقر عتر شخلحون ناغقر آلرش ديتر شخلحون تندر صوبر يخلع إن ذلك من عزم الأمور بقيتش بلغ شهدوحون الله لقمان وشيك أنت بقيتش بلغ شهدوحون إز يعني ديكنك دي آلر لامز دعواتر ديكنك دي آلر وونك مدي آلر تتاح صوبر يخلر بقيتش بلغ شهدوش وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم الله ده القيتش أنا قرآن شعاء يبلغش إيش يبقى يبلغش بقى صوبر يدبول شارجي بين دقي على بولش بلغش باتش بقى لا أجوغ كيتم بول شارجي بين دقي على بولش بلغش باتش تندر شيء شوح شيء يشيك ويشيك دعوة ديش خلديز نيس وانت خيق بيز اشتسم بيتسبيز حي قيتي حق الحار والي حي ختحنا خا كيك الحار والي معي قيوك الحار واق نيس وانت يعني سوية أخويشو مباخر ويبرت ساخل شو تاع نيس يوج عقيدة تاع نيس تولج دين تاع هاي بيما ويبرت ساخر بولش بات تندر ويبرت ساخر إكيتشم بوي ببيش بك إبوي بقى كورت ببيش بول كيتشم كورت ببيش بول كيتشم إبو أكيد عديقة مثلا ويتغن مديت سر أحزاب داخل دوش غاز وتعسن يا إبراهيم بايغمر ديلي رسلم مارشال خليل سنة إيولج خينات سن أسكر نمرود أسكر دال تركش ثاني خلق داي تراتر الله شيء دوش دقيع بابو شوات مثلا أبرها كعبة دوغو ووش خينا عبد المطلب وموغ اللي شيء أمكلش دعياغ خينا شيء أمكلش يغيرزيا ألقصوا وويل موالها ألق أبرها تو كعبة دوغو ووش وأزديل المواستف شو حق كعبة تخوات تاني حو الموار أو دي رجسيلا دوبوش دول تين تخوات تاني حو بوش مدر حتى غنواوي أن سويك هرتس أديوتوش دات سا سويك سدوغو بي أنوال حسويك حي أمكل شويش مو أج أختين شي داو ألقتو أختين شي داو تو عنو دير دو أقون شا شي أمكل داو أل شي أمكل شو يرزي حار عشين أل تندر الله ها ويقر دقي همانش يشوات ويقر دقي همانش الله أن تديز الله هن وينيس دلر ديز ويشين حس دلر ديز إشادك خلتشو تاحا الله دال شا مليول أغو وين دعيوش شو مثلا كرسناخ كتاب أهلو الله دال قرآن شو عبيوش خنا ولو أنهم آمنوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض تار الله يا إيمان دلنا حاري يعني بوش درجة تار دل ما ديزر ديلخ إيمان دلنا حاري تار إيمان دلنا حار بوش درجة شي دين نسديش شي دين تنديش يا عقيدة نسيش بوغ دوتي قاعدرج نيسيول شول ديلا شي عقيدة تاني تار إيمان دلنا نخلي عاري كتاب بولو نو الجي يفريش خريستيانش أولق ويقولي وي أمة الحلخل دول أمة شدوقش تار دال دوسن دولج قرآن نخا تار إيمان دلنا نخلي عاري يا شي قاعد دولش دول توراة تخا إنجيل لغ تار نيس دولش إيمان دلنا نخلي عاري لا ترى استقلنا بيركش تعدو يلر در شاتان الله دال خيت شحا شاتان رزق لا توردر تان تغلر لا توردر تان كوكش بولار لا توردر شاتان الله دال الله دال ويقر قطعهم يوشوات ويتسون ديرا الله دال مباخرة ديكنك دي أولش ودك مدي أولش أمة خلدي زوي
اتس همان ثاني حق استن دو بيغمرن أمت كنتم خير أمة أخرجت للناس شو أجر غول عدو الأمة خلي بوغ الله دال شو أجر غول عدو الأمة خلي هو بحن دولش خلي تحت بيلقل دوق الله دال تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ديكنيك دي أولش دوشو ودرج ما دي أولش دوشو الله يا إيمان دلوش دوشو تندر ديك درج دي ودرج ما دي آلرة إذا إسلاما بخي ركني إسلام بيامر صلى الله عليه وسلم بخي بورمن تدو أخندو آلر وات آتي بيات ستالبوف بخي بوخ إسلامنا إسلام دين تحلاتش بولو بخش دوش أم عالم شناغا إش دوتش قي دو بول إسلاما بخ تارا تسعى ديكنيك دي ودرج ما دي أولش خلردو تندر شي تشوح إدعوة دقاتو بوش ساعة واتستغان حي قيت ترجع حينان دقيت دي حيدين دقيت دي حييش لوشين قيت دي حيدوزل تسوت عقيب بيه تسوت صوبري خل سويلي ويجي تاجين ويستر ورسا تدوح حالا الدين دقاشتر بوغا تخنا شوتا أتوق الدين دقاشتر إمي تريدو دقاشتر بوغا تجني تقي أتوقتن ملخوجة شيء كيسنا تليفون حلا إيقنا شائرن دوش تو ساتش دوي إنستغرام جواه تاونا دين شياتا سوميتشنا تائرن دوش تو ساتش دوي إيشت وحير ميلدو أخشى داجة إتا قلدول دول حير مشان تنسلوش ولا حق قلدول دوش جانا تنسلوش ويز إت اندو نيس ويش ولا سونيس وانتقل شويز أختارنا إدين داتا قيتش بوغا سونتا إداتا قيتش ميلو استخدنا ويداجن تتدخشي تشن دقاش شو حيان عاش اختخنا حيدي ستاتوس يحوش ستوسك ولا حيجرجر لول هو دوتر ستاتوس يغواتشي يوليش بدل شيء دقوش تويس وشور اروال ويش وات وعيلم سكل ويش وات داجه بس هنحقش بالحقيقه ما بيريسلات بيجان دقوش كويس اختارنا علم ما وجيت شورت دون حقش شوي اما اليلوش تخذر دوغوشتك علم حتى قيش بروبليمات يحقق وليل تدر بروبليم يقوش مثلا ادوات تيستيش مرتا تاند انا تعيد البلغة بولتاح تان ادين حتى قيش ديك دو 8% وليت وي ماكسيمم حتى قيش سونتا اش بويل خيش واتسا شيء مرتج اول تخز بوش بروست شيء مرتد اول شلج ديلا مرتد بو خدو الازدشن اعمل شيء يحقق شويس مرتد بو خدو شيخ مرتد هند اولا تاق داجة إشيك تادي عن علم حتى قهتشي شا يقع والسيستم نيسيو تسوق شويز يحيزو أشبول نخ مثلا بتات باش توكيوتيش يزوديو يجيمو ويوقو تعوشد أنا حيزو أشبول نخ يتسوق شويش والله بات شلق بقى معول جنا ما تشو أنا حيزو أشبوي يحيزو عشان خش ما بقوش باتا تاق الدين حتى قهتش بروبليماتيز يحقق جول تحق يهم تتلاتة بروبليمو دخوبول чайгаю сюгаю издажа полноценно допустим халоти есть مثلا تاجد رويتي سوتسخويت تاسبخ مويس مثلا سنة чтядон алсам соули соуол да там минимально да фарз коуч ти чана нормально дер соул шам бош аш مويس так ара هونتول دايسا عش شاوك الى حسنو الى حال غيلو تنقع بك بحال دون اقول عن كروش صالشون جو نورمال ندمتهم باش يجري باش بلاصو اوروق ما دات باش عشر بوق المرتج هرشاو جويتش ولا يقدين حتى قيش بروبليم تاغوسون تاغن واتويس حقيقة لا تشدو مصير كيسنا دو بس حلا يقنا نيس شيك نبتو تاعنا يحقوچتو بتاعدو شولنك اتخمني حويش قيال شالدويز شويك حاشا نمنوغ علم دوستاغويز قمال دچينا تو بو وي غازوات جخد دبو تو بخيتشر عبش حيا وديش تاتو قوم بو از بو هوندا بو ну хинц как раз таки примерно там то дуйцак дуй идин дакач водиес на قوم туда сюда бо что чун масала иза бхиччо до алхиет уешек
وغازوات حقت سداش وقنا بخشدو الخيط مثلا وقن تنشر هم دعدي تنو انترنت شغله قيتك قيتال هم دعدولو ديز الخيط تاق اتيا خاطر قوالو سسبروا تاق ملخيرونيس مثلا الشرع ده بوستم شيخ يقدن دقيقا تديس تشول الجنيس خيرو اللي بريتشر أبزات عويز بوغ نيس خيرو سونا لا إز نجح سنة بريتشر عطاويز بوغ تامو وتكك راستا كيسا نفسا ديزك دويسا ديزيس سون تلا سو شو اللي سو ويت تلا سو حيز ويت تلا يسا يرجع حيز ويت تلا سون كك راستا كيسا نفسا ديزك ما دوت بوغ توان سو روز كاوات توان سو نرمال نعشو تيشا لا أرسون سو دويسك بريتشر غازو تعطى غيتش عنا بريتشر أو نرمال نويخ روبوكسن هم دويس بريميرنا نو إذا الله واخد شو ويخ شوات ودويسك كيف بحنتو بس عيدا بروبلم سغل عند خوشتق شو من ريزة خلعتش يو قطع قمي لعبوخ سو اشتاس ديلاش دويتي عبوخ شات عجيم موجز كذا اشتاس بور يقطوشن عدويتك اش دويتي ال تو بوخ سوق أعيران أسكاش دويش باتو سوق تخصص راس قيتت إخوال غير شو أستحق تدويش باس بتاعنا بوس نجي تدويش جوي عم باختو وإلمنتارنا عيران أسكاش دويش وات بو غازو دويش باختو أزبو سابر دينيت أبوس أسحو دويتك إخوات شخينا إفرز عين دو سنت إح أسي خرهم ليل تدح سنت إح أخير دو الخيت شويك تعم خوات شو سبوس أسحو دويتك فرز دو أحسوغا سون خوشتو هم أنت أحسوغ دويتك سنتو أز ديش ديك دولش أز تديش سون أخير دوش هم دو أحسوغ خواتر أصلاً خاطر ده سون بريميرنا مو خيط بوس أحسو دو سو حوغا فرز لامس دا ديزي ألا هونت أوانو يفرز لامس مو دا ديسون أبي سنتيال باخسوغ بوس بريتشرا سنة لامش دي فرز لامش تديش تولت أحد أول فرز لامس عام وردون سو اشتقيتون بوس إما يتود إخمشون يقع ليلش خيش خمشتوش تغنى ويميل عديز مثلا واتشون وبروس أديك دو تان ويكيش داست الخيتي وين أقديك دو اشتعت شوخ شو خوشنا بريمين سون ديزك دويز قطعة شو دواي قطعة شيست التوحيد دويتر دوي توان بيوتر باتوي كدير وار بيوتر باتوي كيش مش ديداتوي بولي ميوش كيش تشورياتوي إذ كراست كيسا نفسا ديزك دويز تاقم زجنتك داريسك وقت العطير ورسو تاق نميال عديز ويخاتر دق شرعيدو ويشين شرعيدو ويبقيت شرعيدو وما الله إذا ميتك تبيلغ الخلطة ديزي هم نو إدين تاتقى تشبوك إسون باق تخيط نو تاتقى تشخير بو نو تشوك إذكر بوكوش سويلي أقول لك فلسطين يعني تيم بايوليج بولوزا بيرك ما بيلاو دوت أولو كنت أتشح فيديو ماتريالش دق دي سياح شات شو يوتيوب شو غزويخ تاخي قوات أرخيتسون شيشو قاش قوشو قاش بيلش غزين بريسميرتي أركشتو شيء قو بيردين نانوش تعشي بيردين والديش وتشح دق أميرش جنق وإنجني والله ناخي لدي وقتشا والله باس الله عنك الله خير سوغا وبشي إيمان خليتيش ألا أتس حولت إموالس فست ناخي دولشتو إيمان دوي ترجع يولشو بصر دلوي تنخ تيتسفا أنت أخ وين تخن ويقع دق تشوخيت ويج أوغيل والله دو تنديلا تخن أختي أحبولبر يردرجور يردق يقدر وين دوك تشوخت يعدو تأحبول شارع تان آخو شن ويك بوش تكودو تأحتاني هما تصدبو شان تيدوتيك تليلي تشين تيدوتيك تليل در أبريدليات ديش هدووي هو زكونت أبريدليات ديش دووي تان كدير وار شيشوا تين لأميا توما بوخر دوك مثلا تين بوتين وحاالي دوك وي بوخيك تيدوتيك تليل در شريعتت تمكشلك تدوتك تليل ويكيتشتو دال مو ويريز اما تشوه خلديشتك شريعه
زكون الله أخذ استعندينا خواتو دوي دات نو دا خواتو تصغير تشيتي خواتو مداتيس ندير يرتخن بيش بول تتقاش نمريني أزايولش نيج أنا دولشة أتنوق بول برمدوي وين دي إيمان شوي إيمان شو خلق سخلق تخن أت فلسطين تشسونم جيتن سيجح إيمان سخلق والله جيتن أخوي دقش أو خير مئمد قال إيمان سودوش أقيدي تحت أغلش نسيش ديل ووزر تحت أهيك شوي بول صو باقي إن شاء الله ويقمل ويجلو ويقيتم خيت بالعوض سؤال أبو زيد بيستخدم شوي دي حر يو بيستلا وي تغنى مثل يشتاق بايغمر صلى الله عليه وسلم سيرة دو تغنى تقي قشرح بايغمر الليل نفسه تقي قشرح إتشرح حلقة إتشرح توحيد يوش للوقز توحيد الله تعخل رديتسو تاخ إتشرح الله تعخل رديتسو تاخ ديسن دول قويت شرحة أخدين يوقع مل دول هم تغنى بوليتك سمينا أتنشين экономические отношения таган муссу умна хакл студин муссу уман жуакту таган ислам динья эмел долум койт шарах дятсу халгар ит шараха توحيد дятсу таг мел дездуис мел квертуис مل تخن وملق عالش وخلي شوي إمنا التوحيد عقيدة ترجدر تدع ويبلغبر تر الله ما شغل موي وين ويستثن نتاحا ويشتخن مخيل رأوحتي عنا تعاهم بيد اندو تعاهم قشو عاقو عشان قمي دربن قيهم دا يشو صليلا دوقوا قطع إذ كرتك إتشرع توحيد دسنو قويت شرع دسنو دين الدق مثل مدو وين استخن تنخ مثل يتيشتو إن شاء الله الله ريس خيلشن دا لا يحتبوا قوي آمين آمين يا الله بلدوزر أبو خالد فتوى تنسى شيء درس أبو خالد قوشة أبو خالد الميكروفون دعياست الناس تارتي وبارك الله فيه أبو خالد يدخل شو تعيشتوا أبو زيد ده حقال غيرتنك شيخ داقان أبو خالد ترجوك ميستو حبيب نور الله دا بيركتي ويلر حقال غيرتنك شيخ داقان صوتي عيست قوي تروي إنز مثلا حجلا بلدوزر إنز عبوش تجا إيشرا توحيد دقيق ترى سون التوحيد ده دينوس تسيد ما يقعد عدوين خزة حجلا مش شغل دوات 3 بلس 3 دوات 6 لت يقوم خش تصون تاق أس خدا ديز تاق برمنا كده الطاوية سوق إيشرا إيشو ما تصدقولوش دوي سطاي شغل توحيد خش برمنا قيتشن ده بوستم دق دال خير دو قيتشن ده بوستم إيشو دالك دون وجاي كز كروكس كريسو هيت دون ده هيت دين شو بيحكناش إما يزود هيت دين قيتش خير بو ويا هو ده بوستم إيشو حلقة إيشو بيخر تابول جار هين تعطي كمان ده جينا بقيتشو أول جار يقي بقيتشو ده خي بقيتشو ميرداس تيزار سويلي أبو زيد أس إتشرع توحيد قيقديسها أسيا كدوم كرتو استخن إز ديت تيشتو تخن بايد باستان سجنا شاهود هدا عارو شاهود غازوة يشوخو استخلشام توحيد نستخلشا تدع غازوة تردات وما دردات إزدو أستيوتك كرتك إزدو تخن لامز ديش مار قوبش وناخ أما كدا قوبش هو عال شو يتسن شاش ديشتك هو عبادتو حن ديشتو إز موه ديشتو إز موه نيستو إز إهم بايد ما باستخن الله ويش سخلش تان هو بايد بو استخن بيتسوت لامز دي شعر سو أز حن ديش هو خوش سخلش سين حين دوح ديش وصول خوش سخلش إدو كرتك هندا من تو استخن والدنيا عطان هندا من تو تينو حال دو تش جم مخبل تش حتينو دو خردو as إتشرع ويد توحيد خي خوش تلديس أيلر أسدوت سجى إز كرت نقي خوش تلديش دوي تولت أحد يسر دولا مزمار زكاة حاجة قدقة كرتك إز دعوتي ويقوموا ويمارس دوق إن شاء الله بلدوزر إنس الدنيا نشوحها وتفتويهم بنيماني مس إلى الدنيا حالات حيلا قام حالات رازنتياتون إنت التوحيد قيت ده بوستم 8% سجو مسل ده لوش بونس 90% قيت وات إيش عديلي دوز مطير مصنع دو إنترنت دستوب نيو مثلا التوحيد دوش خز مرتد دوش خز يقول أويلا شيء قيقر دينجور والر دو ألا خز ميليسي بلغوغر بوتينسكي دينجور والر خز إيش شرا خز بقيت شرا خز
نويت 8% تلقي توحيد دات حالات قناخ تبويلق تأخذه ويت أبو زيتون سبويلق وي قطع يقرختر سبويلق إزدوش وقوي تو إزغرج التدرج درختر سبويلق والله بالله تخن ملخ حالاتنا شدا دقويش والسقو دقويز لأن سؤالك دير مدوتسو إشت الله دقويز ناخن غرج الشورت تتوبع شقيتي والله خير مارشو خير ما يوم الصوم غبد الله دوش مدوس سيقر ديوش مداتسس ده وي بوشلك понятие о растяжимое масла وي نخشي قام не حجلا примерно масла допустим ахтут я кахег асут я катахег масла сосодион динчва вочлил шу сэгергер чага мухли ума бохш ватса но хай чва кахега хай чва хага хайгергер чану кахега так حسيوج مال حوش عويز واتشو وبروس سون خز دحون خزك خز سون اس احتلت احلت حسيوج مال حوش عويز ده حين حسن 100% بيبات سوسن 90%. ات 1% الشقة هيك допустим اتشرق هيك ايش уже так مثلا بوه قطع هيك خربو قح هيك خربو رازنا ما بوش تبول شيء سينوش تدل وقر دعوة تنا وقر شوحدي سن شيء يعني اشت اراديتي شو تبول شر مثلا يوي понятие растяжимо يوي رازنا دق قيتو انت حسنش بوه مثلا دالش ده انيس يعني عقيدة قية شيء شور شرق ديتن يشور شرق ديش обязательно قية ربوال допустим гарантии يوي وهي مايات دويترم دو примерно تعويق سرنا شا مرتد ولا مرتد ويسي اتشرا ديشي ويسيس تعول شنقا بقشرا ديش غقل شخل تعول شنقا سرزو الش ديانا دا تان ديانا دا غقل شخل تا اقياتر شبات اش مل عبيز اش توي عطاش بلا وتفهم понимание ديك دو 10% تشوات 20% 30% تخلص وي عديز ال سوق الغاز وتدوي الا نجح صنع باغات اقص وك دليل خوت الدسرازو خو دليل دعاتو منال سويلي بلدوزر earlier شوك prioritet أقيد قيقر أقيدت ناخ نسبر البريوريتيت يعل إشت كيتم بوي الخيط صنصو وين حرير توش بوي از شيء تاع طلع سنبوتشن لبوم سوتشي أحبو وشلك تناشي أسنوريو دكاكيخ بور عدوي نووي تخن دوح قان دوح أقتشات تير إديوزن ديش مدوي ويديش تلقميش تخن قوتشوح دحوش بالبولخ از بريوريتيت ياخل بيش بوكوين مس تشات شوح مس نعيست ولا تشاهدوي أما كيتشم مس направленец ببيش بو идеологически информационно материально دوي تعاشيكو يوش أما بريوريتيت إيمنا أقيد خليش سين خيتر عباس وتجدح تصدرات إن شاء الله إيش بوغ الخيتسون بلدوزر بوغيك تعمتو حل إتشرح ويبايمر عليه صلى الله عليه وسلم تو دعوة إشتنا تروك أبريديليتر تخن именно وين إتشوال خطو غرداتشن باخر تقيتر يعني что этот вопрос у нас должен быть всегда в приоритете бохик إشتيت سوتنا دوي وي أسيوغا قنيسقي شون عمد تخن أخشوا دحوش بالبول بوي أخشوا ودحوش بالبول يعني تخن كوكيوش تحو البوشتات والله سونا تخن دقت أو أكتوال دقت أو واجن بول خيطة أس أخشوا دقوا له كمان صدقوا نعشة سيشون ده يخر كذق دول دير أخشوا دقوا له متعلم شو دعوة يشغل حيق مش بيشغل حيق الأميرش يشغل يردعوة يجي دنياونا نرستايشم تيمبا من عدخ دي يشتوها الخير صنوي أتخنا وينوكع دعوة نيس تعتدخي تربحان هدو وينوكع بوحد بالمولنش دقلر تخنا بقدك دعدو يشبش تعو ديونوست ديويت متأهلم خاصلون إتويجنو شاين تيخو يتنوصقو بوخي قديشبو تون ديل دين تسغيل بولش بولناخ ديلا اقتحمو بوخش تقلوتشول اقزع ديونوست سقو بوخ قلوتشل مدو أصحابو خوش سانتي تيش اشتحبو وخشبو اتح يغرب من مسل مدوي ويبيمرو صلى الله عليه وسلم شيء أمة تقوز قويت داق أخر ديق ويقدو البلغر داقم
وتقوز شيت داق أن تخيتنا مبو أين مناخ بو بقي أين منشنش بو حيقل دوش ناخ بو وت أسمبل ناخ بو تغن دين قل يحقني وخ دين موست دوي تغن وتشوح من أوكرانيا عليك بولنش تغاز وتبوش دكا زوتش وتجداتش حد يشتغل قميل شو نقوش مدو تغن ويبو شتغل يا دعوة يا دين يا عقيدة شايك دعكا كيش أدمان وتسراد بوش شاش وتستيحش أغدل تسخل ربحنيا وتديلت تلقرقو غيل خل ربحنيا وتسأيدي من أخر تيش شاين ديزيك أحمد بآخر شاي ستراش ودقل توريات شا عشبوك والله بات قيهم قيبا عندو شاشن خيتي قتانيو يدعوه شو يشك أزيك بات بوتي الوينقوش دو خوش دو تندير سقت ديش صح بيش بو صار سقت دو الوينقوش دوي بولخ يرتخن أختشاتو أست والله تغن هو حسب يا رجع حسب متبا وتكوم روسلي يربولخ может сказать мерил чату إيش تكوم направление добавишь تندل месяц 2-3 وينوك عدو الحل دقو ولا حدود الكرول دوي كيتشم مس направление ببيشبو نو يرى بريوريتيتي خلديش تغيري أبو خالد يستخدم تعيش وجهي إن شاء الله ما شو ولا أبو خالد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دير ما شبيركة تكون خيط أخويا على ريس فلوشن ارجع بولدوزر وحدين دول هم نتات سشيدو شيء درس قشيمو بوش لهم يقر بارم لا أتري تاشي كويات بولدوزر بوش دول إذا شا أصلاً قحيل دي يشتكدو ويجها ويا ببيش بول نقة إشا أصلا توتي دوز خلديش توي دين حلقة خلديز ودين دقيق دش دين درج ديشة عقيدة درج ديشة بول بيشة بول обязательно نبع بيش تاقا إذا دا حش بات بوغ دات زما تغديل ألشاني عليه الصلاة والسلام سوى بين بول بلخي حشتو حاضر قز ديل ألشاني عليه الصلاة والسلام حلقة قويت شرشوها شا مكة وشانها مكة قويت شدي أخنقصو قويت شرشوها ديل ألشاني عليه الصلاة والسلام حيغ دين ديل تعوردو غلقدو قويت شرحتو ديسنك إزدو ديل تعوري غلق تيب بندوق أمانة كدق غلق ديسنتو ديل تعور ديسنتو دقنشتو تو كيشتنش قويت شرشواتو كيشتنش دقنشتو أحقا إناخا شينجون دابولناخ هوندا بيلا شاغ بيلا زينا خلوناخ شقا بيلا تارخيناخ شقا بيلا شيطاني شين أغيتن قما جنحا دال توتا أمر دينا تعاولات بيزال خوزا دادق ديزال أحقا علمشنا حقدق يقنا الدقنش كيتش دا يقنا الله دال تحافرز إدلن هلا دات يلامز دات يمارخ دات يحاج دات يزك دات يتعاوم دات لامز أو المخارج وهجرة دلاي تشو حلق إدلن دلامز تشو حلقة عبادة بوكودو تعا تدركن فرزن اشتغلق عبادة شمخيل ترجع أما فرزن اشتغلق سو وين قويتك هدو سو وين قويتك يوغت أقا دقنشة ويقع خلها الدقنش ويقع خلها وين طول مخيل خلر ويقع دقنش تخلها وين قد عدو بحن شو غدير تخلر إز قويت سو وين إذا تعاشيك ويوتش مثلا علمشنا أوق حو قحي يقلق شو لها حوتاني حادنة الشعب حوتان تخلها هنا طول مخيل أوغا كزيق شان شوها حادنة الشعب وقودو إذا قوما غبو دقز اعطان بيش يقن اللي اعطان بيش متح دوشت القوم وغدي يشتغلش والمخا اريتها نص متح قش دقز القوم وغدي يشتغل سير اتو قام حيتاني تخلش سير حالج وتشخل تاسونا قام حيتاني ما تخلش دو احليل وش بولخ شين بوش خلش شاشقيه تخلش حنيسش نوق تحقيه تخلش اخبيه
تأقبي إقامة عسى خلوشتات أسونخا إذا أدنو без другого не может حيق بارم لا تبيش بوتيا مثلا سوي كيشن بيربو الله ودعوة درجة توحيد درجة بو دقيقة ميالش ديشة ويعيرخا تيجا خيصر سعامدات ترى مثلا أسأل شو أبو خالد أسنيس إتشدو توحيد يرجوش مثلا 2000 лекций записаны каждый там лекция по 20-30 минут أستع مثلا آلي شو دقائق توحيد إقامة توحيد دقائق ناس تقول أنا قوات 2000 تكبير مثلا سقام يقير سون خائز 2000 3000 ولا تام ماكسيموم تأخذنا أسقي قهجة آلي شو نو ترى مثلا قاتم خلي هم الناس بين بالخ إس الله أعلم السخاء أما أسنت هذه كوتش دينا هذه كوتش ده غير ده مثلا سونا بيخ متعلم شيء بيخ خيط إيمن سومن ده لدر حيزر وده أشياء طبعا مثلا هور شرح بع متعلمو نقطة شو أرو شو بوسكات ده شيء جبتها سعودية مسمت حق تانيق إيرا بوال بيششي قوات وتبع عن يقير تأخذ إذا تويسن حقام أحدوش توحيد حدا رودو جالش دارجوش مداتي توحيد علمش نا دارجو ديشتو توحيد ده دين دوش دارجو ديشتو توحيد ده حين توحيد دوش توج أنا أخذ تقيق إلى مداتي أتونا خا دوش برش بو يقيق ديش برش دان دوش برش سوتي أقيق اشتغل شتور سأتويسن أدم الميشر خو أردويس مو خو أردو سامس أقا نو إز مثلا ويا ها قطع تمسع زمن يهتر دوي تخن يهتر طبعا إتشرا هو ديلي أشخاصا إتشرا تاع دعوة تديز ويتوقع ويتعديل دوي الله أعلم إذا تها إيش تخشم داتس إخم مو خش دو إذا شا بيلقل دو خش دويس طبعا يقام كيش خلر هي مثلا حبحنش ديلو ولوش حلو تاني دعويش بولناخ حويلن ده غوشة قيش بولناخ شا حل دوي تحول وشا قويش دويس تاقا اشتديل أو تنا خلاص عليه الصلاة والسلام طبعا قيت سجونا تون بيعت ده أخشر جح حاج ده كان يوخ شو طا إتونا تقول تها بعث سجونا إتقول تعوز بعث سجو عشان هتقول الله تيلهت ديا والله إذا شيء تع بوخ أغبل ديا تبع الله إذا بوخ أغما بالله فحاول ناخد عبرتين أو مدين تع بوخ وجه دقة بوسهم نهبوش وجه يقام شيطان دوي مخيني هذا يلج عليه الصلاة والسلام ديا والله أتونا خا يتحول حاجة الخير دو أخيتون إيش إزمنين شو حول حاجة تغنا راسي عم تحاول تقل دول وندقع دور جاو تاق إز ويا كيتش مخلع الله دال يبحنش حدار كردو أخيتون وكيتش مخلع تغنا وعقيدة تتا وإيمان تا وكيتش مخلع الله دال يبحنش حقيتون دي دال وين دوغك بمداتي ولوشتك تخن مثلا تيجي عليه والله بدي شاف وي قومن ووخ شولدن دا لاتو شويس دا از ووخ تخيل شا از تيجي دعوير ور دا ووخ قروريز الله دال شاد عوال دا ووخ قروريز الله دال اما تخنا وي حل ايش دول دينا تا انتش حل دوي تاقا ويخيت ديزي اج ويخيت ديز وقحيك ديزي وقحيك ديز درجو ديز ديني قيق بيز نا ديني قيق بيز غير تلاش لا ديش تويس تا احبش بولخ حي اغد حقي بيز دعوه تشوشي اغد حقي يز مخل وقحيك ديش دوي مصو اغور جرز يتيز это одно другому не мешает اخوي ميلدغ يتحسب كوبنا ولي وشلچه ويت результат идو ورдو الله تيشن دو результат идو ورдو برت بيشون برت اخير بو تنو خيريو خارسو خيريو تغنا ويا بحنش يلدي كان هور ويقدلش اور بحنش يلدي كاني ودول دو اخير سنديره это اخو دوش دغه مسلم ودوش دغه противоречит ده شو مش ده صحيح просто حني ده ديشتوش تغنا ويا ديل او زامتي ويسراوني وديل ده ديل او عليه الصلاه والسلام دين دعوه توش то есть как бы إشاء دين وحده شخلدو تغنا ويجر لا تحد يحقنا ويا مرتون ارقي سندو ويلا تنتير توي حي لا تحد حقهم ايماني توحيد دي اصله وشاتي ريتوش او بيرش ولا قونه ولا ابو صلبه ولا حي لا تنداخل ويشوحه إدوية ويدينا هدوش بيئن بوقية بوي تسونخا حديك روح ووخ روح أما حقيق دي شو ده هاي مستع أرواق
حتى شو لهش مستوى صوحي العام وديزو هو مداتي ويتغن مدخل يشتن مثلا تسنديرة إذا ميلا باش خلو يتجاه حول يتغن مثلا وين فرض عينه دوش تقول تلاش مثلا هاي مخكر آر ويقنا وش هاي مخكر آر وقش وش مستوى شو ينا وش تغن ويش خديات دا دولش توحيد عامي بكا يا مستوى ويجوك الروات وتوحيد سخلا تندي ويا إذا تحني دعد يزردو طبعا دعوة ديش ناخل بيزربو دي ناخديني قيق بيزربو سوتي عقاهي قد يزردو إذا تحني دعد يشيهم دوشي طبعا توحيد دوشي أحطوان بيربو بغداد أحطوان بح عطولم خربات دعوة دوش توحيد دوش علم دوش علم نخ بيد بات سنة تورو غد يشتغلش طبعا علم نخ بيد بات تورو غد يشتغلش طبعا شيء تحني دعد يشدو بيلقوا دوين ابن تيمية اسمع الله القرآن يهدي والسيف ينصر علقته القرآن يهدي قرآن نيس يق حقويت والسيف ينصر أما طولم الله سنخا أشي تحني حدادي يشتو أشي ديل أشنو مصو خان تحني حد يندو أشي تعسقاستين خلة داس أشي تانزغ دعوتي توري تحني حدادي يشتو سنديرة إيوي إشتو دي يشتو إشتخلي تأخوي طولم خربو أتو خربو ناخ ديني بيرزربو وغلق ديكا خردو شوش نيق خرمات شولا يا غيل خلا يا ديك خلاحات وجويه طولم تحت تربو طولما وينيس خلري حجن حبوش بوز وينيس وميلدو وين طولم سيخو حبوش سنديرة سوتا وقهك يعني وين تهدي كوتش ديش ولا هذاك عن ديلو ان شاء الله سوالش أستشكر تيتش أبو خالد رئيس خليل دالي تنسبيقا بويل هز مثلا أحبوشتو شمنا خال لؤشنا آل همو خردوهن آل شي بايغمر ديالي صلى الله عليه وسلم إشي إتحني حدي أنا بايغمر صلى الله عليه وسلم عقيدة وجه سيو قوش خلي آل ما يالتسون آل تعمود آل ترلو فإن قيل قائل أولش تهمدوك مثلا إشت أولش وكخلاحة مثلا هنسا وي حول تاني هنس بولدوزرو مباخرة عقيدة شواتة حفاتي حتى بيوت شواتة هون إياك نعبد إياك نستعين هون هدو تسخاء مثلا إخوش يلت توب يق مثلا عقيدة يشادك دو تسار تعام دعدول دو تان توبنو دعدول وش ما دو يشادل هما الدعدول إن شو تحنس أحبوخ شخ سقي ترى تنسان الناس دعوة ديش الناخ دنيا عن نسبر بريتي وريج ديش وما دات هرا ووشيخ مثلا مجاهد مغرش بلع بيرو أوجد المجاهد شن بيش مو يحيغم مجاهد بيش حيغم بو إذا أتعنا حيغم بيش سيرا عقيدة نسيش سيرنا دروش خيط باش قبل مثلا ماش ناخوليلش إيش ديل دنيا قيوش إيش parallelne دحوش نقباتز رئيس خليل بودير parallelne دبع بيشكوز parallelne سبح وقتها تحتنخ يا هاي تعجم ما أهتو مخلح حوربو عايز يا أهتو خلا يا سودح شو بوال بيشتاورو أهتو خل شو تها إذا جحين مجاهدين هليلز قومن هليلز خيش تلفزيون شو هليلز ماشوا ياسس هاي أهتو بولش أو دي دو عايز أما أهتو خلا يا قيشو دعوة أوي تهجو بوال بيز أهتو خلا هندي ألشة إهتو سنتي بيزم باي إذا سنديرة تشنيخ تغنى دان مومنت ويقعدوش بحولي حشة تغنى هو يوش وين ألشة هنت دان مومنت هو يوش ألشة ده ناهجع قيتم بالهاري ناهجع دين دوز هاري ناخ ديل تعويش بالهاري ويا حل دقة ديكو خردر الخيطة سنديرة إذا شيء عندها دعديش سايوش ميت تعموش هذا مثلا ديل أشون ما أيدريش حل أيدديز دعوة مثلا دوي شيء غيلز ديل أشون مكة حوش خناها تغن علمش ناخا بوصلنا غيل بولش زمن يحليل واش دول مثلا توصلين عليلنك مدين تعيز وش خناها ناخذ عند بلا بوصلنا عند بلا سيبتش حلقة أختيجر وجه سيرة حوسوي طبعا ديل أصلا عليه الصلاة والسلام شيء حال تشتو شينا بتش حلقة يوش شينا بوصلنا حيزوش بولش شينا غيل بولش شينا ليخكن بولش شينا ديل أصلا بول بين أوج أو بول بين الأو برش بري
تحت قومنش ثاني قميلش ديش وشقيتو غيرش تاقا يوخا دعوة تري ديل تعوري شقيقة دي طبعا ما بروست حوسيش الديل أشنو دين دول بحن يقول حوسيش انت مسار ليخ شباب از اويليش صورت شين حلقة حدا هذا شو حوسيش الديل عليه الصلاة والسلام هو حجدة شينا هي شي دعوة درجو دي شو إز قد عشواتيز أق حجدة ناخبوخ مكي هو شرح حجدة بيحكي شو قول والله بلاتش نقردو كي قول والله يا بلاتك شو ميجي شاشونا دقاش دي الوايت نوشا دال شو تان قمال ده ميجي شو بيستخل ميجي أولي واحد خوي تان توبت قمال ده شو يوخ قطع خيج ووخ بلات كيش أخ بلات إيش توجه تندي وشن تحلي وش الله يرعود وروشن قم لما دوبور تاقة إنت إيش أتيوق أحاين تو حق دول قدوي تو حق دول قنغ بيركض دوشن مدينة تي إنت أتيوق أحا إيش أنسى الله حباركن حاج ده باحكنا إتسك شيتسك سيرت وعاقنا قمال دين تو قمال دي سر إمدلنا إيش دعبغ شو ووخ شرحة إيش بلاتش نجرودو كعوش قتاش من عوش قتاش توك إيش دوق شيء ساتسيم سكواز تأخذ إيش شو زقوز عوش قتاش يرجع بيعت دين وجه إيش دعبغنا تو دين دول حق دول قدوي حق دول قنخ بيركت دالله اللي بحن دالله سنة دعو ديها أبلوت قليلتون 500 كيلومتر ديها أبلوت قليل صوت أسوتك سجوا تنسى القرآن عمدا إيش اتعوضتهم از مصعبو إيش بشتي ملك ديني وين أس مدينة تأخذ جه سن تيوخ موتنا سن غدوين إيشا يقام وجه كيتشلقتن سو اتمتع دين دول بحنا توحيد درج ديش قحيوكشة ديل دين دعوزي تغير سو حق دول قنا خط عبير كتويس إيشون بتشحق دالا تو بحنا أثناء بحنا دينا سن بتشحق قليلا سنخ إيش توي قحيكشة ويندان أورمني لقوي وقحيكشة طبعا حسق إتسق قيتسق بعسق قيتر دخ نعمة تويس أتصور طبعا إزر سقوه بقي خيسة مش بو إزر سقوه طبعا بقي خيسة مش بو سنخا ويجيم قحيكش يعني يتوب خوفات حدين ومعالري توب ويجي قوليلش عقيدة تعيوش دين تعيوش توب ويجي قوليلش ويميلدو القومن قومن عقيدة وين تحدث بس ويك إيش خيطة لربات خيطة شوشك أما توب قال لا يحيوك عقيدة تحيوش دين تحيوش مثلا بعسك إزرسك توب قال لا ديل أش مثلا عليه الصلاة والسلام ديل أش دحر إسكر ملخ الله قبعسك خلقش دحر إسكر ديل أش المدينة تير أردي على دول إسكر أخا يوخ إزرسك خلا شيء قشة دات مثلا تسونا خا دخنا خلباتش بيقول خينا هبدا عندي لا بيقول بوش تسون ديره مثلا شاء تو بينت يبعسقوي يقحيوك شو بعسقوي يبعسق تنخلر دوين يشتك يقول كرتك إزدو تير دقنش تأخلر تير دقنش ديلوش خلر تير دقنش تنخلر يخلق مثلا يتوب ديل أشنا الله عليه الصلاة والسلام لا تزال طائفة من أمتي الله ديل أشنا شيء أمتي دائما قيمة تدلل توب غير ما يشون الله توب علم شناخه تيب تلني سبوت يربع الوقر شبع وقر قبع وقر طائل أما كإزجناخ بوقش طائفة بوق عرب ما تكإزجناخ توب يقص توب غير الله ديل أشنا عليه السلام شيء أمتي قيمة تدلل يتوب خير ما يبقى وانت شيء أمتي يقير توب غير الله مستخينا خلص غير يتوب يتوب غير ما يبقى وانت خير ما يوز ديل نقدر حيوكش خير ما بوش ناخ شاش عد بيتر تانت ها يشم خير ما بات يهو بوغدو ناخ دقوا برسات خير بات بوغدوس يا تانت يتوش خير بات تان غديش خير بات بوغدوس لسنخ وين وي على شو ويسجت ديش نكودو نيس وانتح بولش بولناه بوي دين قيتا قيات مثلا يتوبي مثلا يقير نخشي قوم يقير إزرسك حلوت قوي وين يقع دقنش سنة دوش ديل دين ديش ديل شرع ديش دوش سع دوش يقع برت بولش إزرسك غوش قيتي الله دالا أحوان دولم سباليشات سنة خوي بحش ديل دي كان ديلوي وميلدو قام نيسو داس ميلدو قام مدوق حولها تغنى مثلا تا بوي تنت تحديش هو قام دوق حولها
تغن شرع دوغا شرعا إلا دي شربوش ديمقراطيس إلا دي شربوش إذا دوق حوالك قومشي حال دو استندير تغنا 90% نوخشي توحي ديوجي كم تيجات أم بيوش ما بعد ساشاش تيجل دوق قدرس استندير إذا 10% 5% 10% خيريوز توحي ديوش باش موسوان خير دويز تهرب بيش بو خيزم إبات 10% إبات 10% أنيلر دوي وات إدوي عالشو إبات 10% أنير دوي إيوه أنين شو تحاول تولم خربوه والله أعلم. أبو زيد شخنيش سخيتر أبو زيد تخاطر دوسا مسألة غنا политически تحمل خيطة دلا رسي بج حلق أصلا ابن تشيبن أتو خيق باسقو حقوش تو حولي ثاني باتي تاقي أتو متبير بو الله هن بن سخا تاز بلشة همان كيتش نخل مبيزي بوخا الله هدين دوش إدو أستوتسك إيهمامي أنت وين حقوش ياللسا ويتوب شوري ييشو يوقي ييشو يوم دارجد ييشتو يوم ويدارجدو شورت تك تخ ألتا بوليتيكي تمامي أنت خيطة يالتا هم قوش مدلحة حلوة تنبولناخا نيسو أنت أخيقو إدرسو دعقات شو غير شو الله ريس غير شو نتسبش نيس خيطر شو حاجة ريح اشتم نيس قيتا انت عجلة انت بوغ انت وري انت تونتي الخيط صغير يعني دبوسم رسي يقول قلد الخيط شو تحب مثلا أسوي خيط شو سوني قلد الخيط ترجع نيتبو التخيط سون ويغيل خلر بيقي بروبلم التخيط يتخنا ايش دو التخيط سون يبخشو حلقه ايش در الخيط سون رسي يقع نيت خلر داتري ويغيل خلر دريز تا خاج لاينز مثلا اوكرانيا توان بال اوجه почти شيشو خوش دوين ولا تا فرونت تو تيل تيك دابلوش نا بويش بوتير تاون دوغ دادويتش يغراس الان هون وري تيل الخيط اسون يلا الخيط اقملوا وش نغنيس Скорее всего, это как тактический вопрос, то есть. Это, например, هون جيم سابر ده ديز الخيط مثلا هون بوتين والله سابر ده ديز الخيط مثلا أسونا مثلا تخيط والله سابر ده ديز أسون وجا وريت يلا الخيط تأق هون قش تجا رازنا كارتين خير ده إذا خندو أبسنت ده أسون مثلا سوى زاينة مثلا تيسي سجو أحوي زاينة ح بيسات تجو مثلا أقحونا إبيسة تكبي واتس مباتون أصون تيسيجو الخيط ساين أخلش هذا أقتون ديرا سوني إيش تخيط تامبو هوني وش تخيط تامبو هوني خون تخيط تبوس وطبعا допустим سيتواسيو эволюцион هولي вот мотаилам шан допустим гордо يكرتين هون تاچا زاينه بيلش ما بوش ورتناخ даже муртач خلق سوازي بولي إشتا هردو خدا ديشا مو تعود ويشا خزر بوش اللي مو توب ديشا بوش تاق إنفورماسيون خلرة دو هنت واجن هون تاچا تتعبل نخبات إيش زاينه بول هنت زاينه بول تبع إيش просто بولدوزر ور ألچا تتوسان كان конкретно уже تا تيش ميسقوقس أبو خالد خليليس أبو قدام خليليس تا إيش راح حوي هنر ثاني نعمت لو الخزدات تا زناش تكون اختيشم بقولي زاينه وول تا قبتك أبو خالد سونا قشتك هون قيج أو وشوليس هون نيت بات الخيط أتخيش إن نيت بقى الخيط وجاي تا أوشم تا ديس تيجا هون مهتم بها بريج ديفري من يقص إذا مخيل الشلش شو إما يتودو يتولم الله تبل الشلش بو أوشم يلج أو ويلنا ها نو يتولم أبتك يتز فتح دنس دويتشنا تولم شيء برق نيسون تا دقل خريق ودنا جالش بول تولمي تأخذ عقل غاح تولم قش أروس مو تتاق إن شاء الله إلي قدنا إن شاء الله تولم بل الله دوش لقوة توردوا إلي تنيس نوع عقل خروه تنديرا إنت إرسي توجه إبنيات شو رستي جيما يبرمنا إنت حاجة أوكرانيا ربيوش توامبو قام عيونا تير برد خلق شو تواي وزر شامس допустим إتشال خلو الجرانيش كيبا وزر شاتس دا يول روسيا شيء تيجاول допустим 300,000 سالت خلي لسونساتيا مسوش إيش كروتشي يونيا نخشوا حبالبو 100,000 يونيا نخشوا قاخا وش так получается и момент упустить инхулпой имеется в виду хитюцек тактически агоён дине хамда эмонуэн теадо и фарз айно те лэч ти хуштуэн так кулой так и момент упустить инхулой сүйхэчэм хул табол жара допустим саркадыра волгэр чхэна илах хухирдо
أصبح ديلا دك خدو بوز وين خد دبلنيت الله زوريان طرق السيستم أصلا بتويدش إن نخش شو تاع بيرسترويك خينا أوكرانيا هذاك تتوان وين حلقات ماشتي كدير ولر إس خيرتي وين شانس كروش الخير إيه ويل شد هتحبول كان إس شانس خير تريو أوقر دوتا قا زابر دديس بكادونا بوتين اللي ولويز اللي دا بوستن تن متن خضر خوسك واتويز اللي نوال واتويز أخرو وين وريان بيرسترويك يولتشين أول جربة شو دعوة الهيلسن خوشين خيل الوريان خليز وين الخير تربط حبولشين تحبش أفاتك تنك يجربه إخيل شو تحا إباش ليوشان كرور دوال غيرتسو تون ديرا إكاك تكتيكسكو بروسدو الخيرتسو إيش تشي نيس روقا إن شاء الله نو إسكرني ولا أنا قاحسن أباتكي حتى يقوم داتوات شوتشا هو إسكرني ولا تحبول جاري هم داتوات وما الله تحبول جاري قيتشرا أول يودرب نبودي الله قيتشرا ألشي حنسا ديزيس توام حن بيز مثلا تحول شو أول سون خيلهم دوز primeiro na preachal doina بيش قوة ديز وي وجهشو وي بكلاني نش دقوا باش تعقل خن هر خلا واش خلا بيش قوة ديز بيش وسبته تديز بوخشة تناخ بوهنتي بوش خلا شو دائما خير بوش حريته والله انت جوي بريمير يقسم حقيقة ما عندنا preachal تو قنال ده شيء انت كنت مثلا بريشادو انت preachal عدل انت كنت بريشادو أخشى كانت ريزوي الخطر خقولق سنا مش عديسنا قديس الهردو بيش قوة ديز بوش الخان مثلا سون دقيقة عشان يصير خلطان بو طبعا سنا كانت يتوحد دقيت دبوسم شات بوس وقيت شاء ملو إلا يسمنا شيء كانت وجه توحد غير وشوسو سنا جماعة دقيقة ترخي تو تبيري وروح تغير شارع دقيقة ترخي كرشي كانت لر وشويز يوقي سيجار وزق وش وولتن أنا الزيروت مداي إشي كانت قوة غير تنشان سو هو كانت قوين السيستم وقين كانت شيء قياس بالله تديل قضية تم خلا إيمان شو احتاج شيء حتى كانت عندهم ذات إشتخش ما دوان يوروبا لاباندو يقيرت إرشال دبوستي مجاش بيرش تاريخ وخلا مثلا إديش دين بولشة وخلا سو بيرش ميلو سومنا زسترخونه سو زسترخونه سبيرش إيمان حلق ويردوال سبيرشن إشاء سيستمي إشار قدولشة السيستم ده نيسا يلشه سو سيستم يعني صوت أقويرة نستيقظ سبيرش نيسو أنت حلقير سينش حينش ومسيرنش أما يوروبا حي تركيا حي تقييشن هاي كروشة ده ليس ده تيجي حوا إيمان بيش حلق وتبوغا إذا ويبرست ستولة جيم بيري متأتنا تركيا بانشارع خوخ الله حوس نخش شارع تخن مثلا تركشة أتجاه تدش بويش إنزم ترسين يلشان تيك بانشان زودري سيجارك شوش لا شيء خيجة ويش لاش بربوط ونخش زودري خشيش شو لامز ديش قصة قلوخ شور شابو أخ صدل تانجي دالوش تو شابو شيء سوديت الخواتو شو شابو أختار يخوغ الله حوص سيري بانشار يخوغ الله حوص مثلا إذا وبيوش باش بوصل باتشاق شبانش مبو كيرس باتشاق شبادن شاريخ ستولت تالشا داجة بوصل بسي يسريتي يساري خال يقول تعربو شو إسليدون يقين كيرسنا لقد عبان بالبوصل نغبو ستولت نزح تاريخ خوغ الله ألشا ميال بارتو تاريخ بوصل بسيسنا شا 10% بوبوصو رسالة ستوسا قوي تغانسي تعين غول تنقرأ إتساق بوات بوصل بسيسنا إذا يشوفوا بروس لا توعد دويز تغوى دويشل توعد دويز بروس نزواني إيسانسيل بوصل بوال تديرو أوبشن حل إشدو ويا التوعد دغناخ قيطلسة يعني أبو خالص ما ألرا إشاه يبتشال خيحة يحل بولش بوي تي زودر نيكابش ليلو بولوي مثلا بوز إسكاك مود سان تعدويدي уже مسار تدو ديز إلا إكاك مود هم بريمير خلقي بريمير لا بدرجاني تان مو خل رمزان سواء ودي تابا مودي كروش ده شيء بيش شيء زوجين ده تهم يوخيد يتهم يخشول تها مود خلقي أرتيست كان مود خليز كده بولناخن خليز لا مستدي شولشنا مود خليد عيودي لا مستدي شيء صح إتار مدوخر دون إدوخر دوخد عيو والله قص كان ده بوست مثلا نيسون تعبش حلا بولي دقو أصلا ما سيشتيو سوتي بار إشتو دو تا بتشنيت دو إز خزق لوت أخوجة بروشنا كل توم الحلقة وجه بيته تقطع السيستم تختغنا
Война уже это нормально, до привычно до войны. Так пожизненно чувствовали, и хизора из это нормально, это так, голдаром датить. А шарк эха, допустим, дела хум леченчат, опять-таки хум лечер молоч вашиз. Сникес леченал дохштусан кук дат дер. Так тун табарам бухиду, ой кук дахчат атчоу тамшин хум хит. И пожизненно чувалар хибаш доккум цахит. Чиран до على تجوير допустим из адики мукум хиетуин. Имеется шарк виш мауиз. А ваш пожизненно чувалар, ну это как ну нормально, это дюна чуалиосом и что же мётно войнис. Но система дахваттан чултеха тахнахана уже гурдоис иштак из фондотис. Масала тахан дау допустим милиция балгауис. Цуаши зуд дайоити تون بيش تقولك привычно مدوي وين مثلا تيبون عيدل ترجع دوك ملادنا كروجين بويز لو ولا عد معي وين أشار دوشان هو يرضى إيميل جو مينيستر ولا بريزيدنت ولا تيجا شرق دلا تو شرق يعني تيجا بلا تار خودي دو تاد نيس ويرق تاق إزوجن قردو عشان هردر صون ديزة قال طبعا إزوجن داج خاتغ شيء بيش تقول شحيز وشي خاتن نو الشرق تدويستن الشرق وشي وبروس رشيت تيدوي خوك شهاتز إلي تعافيريستو تابوستن قوس توجه خوسيور تاچو قوستان أولق مثلا تان أخشو أجر حق ويسي تون دغم داتا تون تعوال لالشي تاق شرق خلت شو غير دو تنا يخوسيور ترولا إميتشان عرولا إز حالة حوالين دالو يتلو تلا دولي تردو تنك حوما ليلو ديزل دا تا شرق سودي وان هاي زي ولين يزي جاويرو هاجوا أشياء أخشى داردو يخون دقوا باشن دويش داتيز دقوا تقعوك شينا إيمنا هزي تا يخون إشار خدو يخز خلر يديك خلر دادو زيت غير أبي ذات لنا يكرسنا خدويت أو أتجا خم لجشي كيك دقري تعوني هذا إنجليش كروشي تقولش تو يي باشتات ويتقولش توش ييش خين يويش خين يسوت مودو مثلا يتدويت سر تيا مسجد الخلويز تيا خوجديز просто كلشهم داتيز أنت представляешь поймар алейхиссалату вассалам чун дахареха إيش случай خلا ياتبو يوبشي سونسا أخذ خلا يبي سوديتل والشا إيش سجوين وين توشا بريزنات تسديش هر سوي قردلا هر سود سون يألا إن أخشاش تتبعكش يسود خلا يات إيش تا просто كلش مداتيز تاق جوردو إيش أنت سخا إيش أنت هو يلشسن بيون ده تقيسهم دلشسن преподносить. А войну кабут хабеш, когда ирости цариз, шарк на хажим дата тиз яндер би усих велла бош. Опять тан войну каму бом душ беш. Шар сразу да хватто садиз, притчо дал хватто диз бо саму гуко иччо дал хватто диз бо гуко притчо дал хватто диз бо. تختار خاطر دق примерно шарк яха масал дал дой. Там саг во просто по беспределу дать. حجر سجوينق تعرف خير شريط عطوش شو مويتا تنمتن سقيهم قطوال شو بس شرقة سواتوش جرجر شنكوت هروي ستوير بلوديزون يبيسيا تور بلوديزون يا برستي توا لا خوش داتا تسجيه سجرجر شناخيه تقيهم حالات شسون تا ملونك حالات غير شو أمريكانس كذا كونلات غير شو تا سوني روسيس كذا غير شو تا إخوات غير شو تا سون الشرق باتيخون كود عقوة ديز بوشة باتيخون كود ديكتو بخشة داش خليتان الشداش الشرق خدا والله بريستوبلين هسا جوينا بس جرجر سجوينا تون خدا والله تاق باتيخون كود عقوة تاشلتي عدبت والله اللي أمريكانسكي سود والله اللي روسيسكي والله اللي كيتايسكي والله هو والله تخندو يكدير وار تخند بوين يقع إخاء ديزون الشرق نان سرازو خواتو ديشتات إذا через 50 лет واتو ديز بوش بشوي. بس представь, дайшен وخواتو والس وبخشرة خليلو والس. منو نقدر سوت إلوشتك. سوالي. Visto meglio da lì. visto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama hawala sultan we moch nash bakara kede gadizam nitsoy. Sa weveji bat duqabu weveji cho raslaquni bambu cho tahuli humanza
قاعد كرسان جهاد قاعد كرسان نكاد الله خير مو اسم كيتسو مش تعقولي تا ملوني بول أكتينست بوم هذا خزنيسن تمن تعليم تانا تليفون نومي حتى ساعة قدي تدي يست تليفون حتى زيتا يوه تليفون يتيشو تمن يتعواز سويتك تقونا ثاني همش لخلص بيوصل يشتي رسل بوني أخشى كان عيرن ويا هم دول ديرشي ويدي دويتي ملون يشو شو قول عشيت بدو تولشتك ملون ما يبو بدون ملون يشخوشتك وين يدرسه يجشكو تعالوشتك الله رئيسه الله ويليشو أبو زيد السلام عليكم. أبو خالد أرمى تويلي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها تبع لك شو عقوش أبو خالد هونت بوسر دينت خوت بيش حيخم بيش ماجيك شاح حلوة والسجيجة تانكي قرآن ووكيجا ترخل ديت بيمجل داكم هم شي بوخبولش دو يدات أنا هم خايفون تشتغل непосредственно حيخم بيش مين برتاح حلوة لقي ده اشت خوت ديش وشت قيقم بيش روز بندينا أسوأ بنا خوت حلوش والسجي كده تور قرآن خلديز علشت بوخ بولش دويز شون شو حق دي أنت عمدات تور عادة يقيدوي تابوخ شو سويز عادة شنو يقيدوي تابوخ شو سويز وش ديني عديان ديل عليه الصلاة والسلام حيخم بيتش خينا كان يتكي على العصا دينا شي عاسن تيتوجي حيخم بوري عديل أصلا تور أي دينا تور أي در ديش در يا أي ديش ديك در موج بيتنا تور خلا مكتشنج حيخم بيتش خينا ما تنا متى نو شا حديث كعدي إنك دوك حالات عاسن تيتوجي بور الحيخم دينا يسون هو شون دات جاتو مثلا ترخل ديز القرآن إلا بالله دات جادي أن إيمنا حيهم بشو سجى سنكرها يخلش كويو يتوش كويو الصحاق عادي أن لو قمل دقة بوشار إذا عاشوا الله ما قال راسم طان وشي تان قمل دش حقد ليه توش ما عنجن مو بوش تنت القرآن حيهم بشو القرآن يرميم بويلة دات القرآن لرد يشوت شونا يرتور دو ال تخلي يشوتين بستنوك ال البوش نو خلت الله مش ابن تيمية إلا مداس تعتنزق على وشتك القرآن يهدي والسيف ينصر إلا كل مقص القرآن ونيس يقويت ترو طول الله يغدا تعتنى شيء عند خلدي يشغل عيلشنا حيق دويز شيء ثاني حداد يشغل ثان تخل جيش تخل مشوت يش حياة ذاته وش تا بونديليوس من تعبين سوق ما ذاتي قاعدين يستو مثلا ديش الله تبولي قرآن نبيجات اللي مثلا صبرنا خلة ذات سن تعبوخ خلت دقوي تعبوخ تعمو خليف شن يقير موج بتعمو دين خلة مجز ستير حياة خلة مجز سون دكتة دو اشتم أما تعم خليف ويا مثلا أميرو دين خلا مجز حلوات نو إذا تعن دين يردوي يبوخ بويتون مثلا يددي يشتوي إذا اشتم صديوسون الله أعلم. أبو خالد نبصت إنه كره قرآن بوشون معنا سقي كداش كاشن كميلا ويحيغم بيش أحبوح قرآن أصنعه وتسدش بيش مبوي понимание как бы образно حيخم قرآن حيخم ناخد عقاش بد قد يحسد سوى شوك تورت نسور بوخد اشتولاتن بولش در سوون نسي عدش اشتقمي عدش حقد الأس آليتين история практиковаться اشتدش في الدويت يشي أخوات الدوية سعر ده دين شيء خلطة ده سون بيشهم ده توقع الله يمسعنا خير بارك الله فيك. ميجر سوالف
تبو عليك يتصل مارش يتبو عليك مش مثلا لامز يتسا لامز يتشو كاح لامز كرادوش مارش يديش لامز يخ يسديش متصغوليس شنو الله يسأل الله يسأل الله لازم استنى خو تسهل لامز دوش تاس ما هذا خادر تاقل دوش ما دات سيد سلو مش هذا تاس دوش دوزنا وش تاس مش يديش آخر داس يخيز لا مش خيدش عالم شنو يوقع رزق غلاس يتوقع شا مسح مدوي مش تعديش مسح دوت أقع مثلا مسح دينو مش عبوم سد عيوغا حلا مزدوغ يسدوغا إزدو حقدين تو إز عبوم سد مش عيوغا دوي وش تا مارش على أساس وش عام دات توقع دين تو لا مزدوغ مارش على آخر لا مز إيش شو ده مارش على آخر ما مش توجي جرج دو قابوتر أوش تك إذا لا مصدو خردو عندي شا كرت مسح درا إمنا إذا مس دعيا قرت تجاه إمنا مس حقيش ما يأتي مس يأتي كرت حقش ما يي مثلا كيج فندير مس تنسيازن داس إذا عبادة داقدو تأخذوا لا مصدو وتوصل الله أعلم. أبو غالدت خوارج غلاتي الله تغلي زامنا خوارج منش خربو وينقاح خربو يشتا ومتاح منش خربوش بارك الله فيك خوارج ديلو كان زمن يدون ده ديلو كان ناقص يشن دون زمن يدون ده حبوش بوش زام خليات يش ديلو عليه الصلاة والسلام يدين سن تو بيوزه سيفتن حيخدن تو بيوز قطعة تو ديلو عليه الصلاة والسلام حيخنا يات يش بوته تن حديث شاد بيلقى مغبوش حديث شاد دي عندك تارة لا تبدي عندك خوارج صفة دوش أقا نسير عبادة دوش تاليل واشتك دوش تاديل عشان زمن نحد حرقش بلوش عيل وش خينا تاق إيش شا تير كرت تشيء كرت صفة دو تير ميلش بو ألجة تير كرت صفة دو تير كرت صفة شها إذا بوش بوسوش لنا تكفير دردو إذا دحر تير خلدو صفة إزدو ديلو زمن يخلق عيلنا رضي الله عنه تكفي لنفسه إن الحكم إلا لله يعني. دي الحكم دوش كيش حكم ثاني حكم دي شو هاي قتارة أبردي لنا عيلمش نحاوش تجا إذا يقول حال خريو شو أبردي لنا إذا يكفرون بالكبائر دقيق إنوش بحندوش تكفير دتناهن بصوشنا دقيق إنوش دين بولنا بوي قارق ملك زنا دينك اش بوتنك تقدالي نو اشت بول تانا خوارج دوبوي اشت بول خوارج تانا الله اعلم كذبوا طبعا دقيق انو شا تكفر ديش ناخ سون سجنا بكاين ميدي تانا دو خود الله تاع قي وبروش تاع عقيده حقلش دو وبروش تاع بوبوش تكفر ديش ناخل اق يوخا سيره شلودل صفة إيش خوارج ترى هند ألو إيش بتشع عنده الأر بولن دير سر بتشع جرا قديلجة يتأخيل بلويالجة سر ده الأر والمجوش ولا سر إذا سير صفة دو تيس كرتنا دال دوتشها بتشع عنده الأر والمجوش ولا سر والمخاري وأهل السنة والجماعة عقيدتها كرسنال دال داتها بتشا غير كرسنال دال داتها تدي على الأروى بقويات تسنجر كرسنال دال شو تعبيه تنبيع تعدوش تاس تأخذ إذا سير كرسي صفة خلدو سير إذا ما جوش خلا بوسوش نيات هي عندش خلا دو حال بولي توم بيش خلا سير بتشا عندها تندي سير خوارج بوجا أروى لك بوجدو خارجي بود أرويل لك بود عنده على الأرويل بتشا عنده على الأرويل تأخ اللي تكفي أولي لحظنا اللي ج خارجي أولي لحظنا مثلا إذا تيجي كرت صفة تقوش قنوشخ كرت ملي حلقوش دوش قنوشخ تكفي ديش خلري تأخ بوسو بتشا عنده على الأربوش خلري
طبعا إيش بوي ألشة صاحب بيلقى طبعا مثلا بوسو بتشعوات سندها الأروال مثلا إيش إيمن سيتسترني وحيسج تاقا يوخا يدقق إنه شو تكفير ديشتان نهبات وطبعا إيمن تكفير تحت شيز ميريوش نهبو إيمن تكفير دديش دوتشح يا حق دوتشح يا بقوة يوتشح تكفير ديش تكفير تدين شو تكفير ديش تو إيش تو ما شوف طبعا تو إيش رزي واحد ديش ما بيوش طبعا من لغ توب من لغ تيلر من لغ بدعة رزي واحد ديش تو خيط لوش تويز طبعا نبريمير ديل عشان دعوة عشان تحشي بعشان ده شو قش يلا اعتزال نبريمير ده معتزلي شو قش بيقوله تولتها نبريمير القرآن كل دويداتي أبروز دول دله تولتها القرآن كل دبوش بيقول إيش تولتها إز عديل تولتها جيم خيط دله إز يوقي جيم خيط دله إز من يعتدش ديجردي روتش ريدكتي روتش حمدوغي بدعش تعد عديل سنتن اللي يجيم خيط اللي حدوغ إيش تحدوغ شو إز طبعا سو هن دون دا إيش تحدوغ شو إز دا إيش دقة تيب هلاش إباديش أزارقشي تيب هلا خوارج تسير عقيدة تيب هلا مثلا إكزامينيش توجه تسير عقيدة تخ صدق دا يقدر إكزامينيش إكزامين يلا بوسوب تخيج تحو أو إكزامينوات تنا أحبريتي دلل صح بوسوب تخيج إذا تسير صفة دو إذا تغن سحبول شيء سايل توبنش قاعدولش صفة تغن عشان جروب بيشاوي بوسوب تخيج نحبو مثلا تغن إيش تحاول تندير إيش بولش بو خير بولش بو حقيقة قيمة تدال خير بولش بو يحقا إنه إيش وما قال ري هور زام يحقيقش ديجرا ديرو إيش حبوش بقش والله أعلم. أبو خالد السلام عليكم ورحمة الله. السخات تردي در بيجرش بوربلا إنسان مشتد ال دينشر إير ولا السنة حقيقة لا أمي أقول شو أخي الله إنت تقيات صا شو هالتأخذ سامي بس ليد ما مينت عليه تقص بس سخات تردرج أولاد مي خاطر دو إيه مثلا إن ستانا وين مثلا سونا هونا تاق ويلا جيم بقى جرنا مشتد بودشان إنشولات تمجد معا وين خوشتو تحت عقود تربقج ناعم سخا ترلوه أما وين وقتي جوات لو أكتو عني دوشتو إتعاق تسوشا نغم خير بطلاش يدرش بات دقوا والعادو عن خوش بقى لخيطوين تاجد عن برشن ستوي دي 90% يوه هنسا ستقول تاخاتر دوسا أصلا أنت تعت بلغي وأنا أصلا أنت قيج كل معاي بلغي وأنا جاي مرتدوت وكرستل دي نقالس إيش يوتون يا أسواخيان إنسا جرجر سجولا مثلا يسون سموير دونسا سيستيا حلغلي سناق واستو على تنسا دك شو حويشتات تنتو هذا دك شو حودو عدو هو عال شو شو عناتيك on إكرستل دوي خايعون بوش إذا دك الويس سدات تلهم ببيشو سو يا ديستو يناليتو هتو يودتي وإز إسلام سو تتويش شادو تشلو إداتينز ساق مرتدو آل سنو الله تعالى بارك الله فيك. Çünkü derlik bilgil kerstnal dalaha milloh kerstnal ali şoştufas. İzdo taga ke milloh kerstnal dalo sak murtad mawi milloh kerstnal dalak. Del dinan tiqoydni del elchan tiqoydnilas. Kerst armiy qawanilas. Taq del ochqichin qayqnilso. Başqala yaz bilgil kerstnal dinol saga kerstnal singa dalaha kerstnal singa dala iza murtad ali şoşo. Tudeha تا قلدي هما دات absolutely تا مثلا تو نيتك حجويز تو از مودنا حجويز هو هامس هاي از هدا وغنا بوخ بل إنا خدوق شولا إذا إرجع حق بالناخل يقمع دشبر مرجع إذا ما حق بالناخل يقمع دشبر إذا تدورست مجر دات تدورست نيس خير دات هون هامس هاي شرك دي شنا مشرك آل مجر دات كيرست نودين شنا كيرست آل مجر دات بوخش يقمع دش هلش هذا مثلا بوسو بوشا بوش يعني ديز ناقص وصل سجى سارة شو كيرسنا تيسا دورش سارة هول إز إيش تبى سخوش تيشتو شيء هوش تلعدي ذا ترسو دقاچو ديسون ودقاچو ديز ديرا دقاچو ديز أخو سترود نكنا ديز دقاچو مثلا عيد البلغ عوش وسق عمرتد حمرتد خيش وسقوي إذا عين بيلقى تيجواني خوش تيوق عوي خوش عندلا عمرتد دوتسال شو إيردات بوسو بو إيردات
سنخ بوسو بيك كرتو على إشياء كرتو بوسو بو على إشياء تتردو أشيقة طبعا عم مثلا كرتو بوسو بيشة إز قدويز أحبوسو بكرتو بيشة إز قدويز تنديره ديليوس عليه الصلاة والسلام بوسو بيشة هي كرت ما قال الله توتك تاخا إذا بوسو بناخا ويكرت ناخا بوسو إلا بالله إشياء تنديره عبارة من الله روبيشبو تاخو إز هون دينيري تنية مودري هون يوقع بيلقل دولق يأحسن دقاج دوق يوغ ويرزق الحمد لله دعوة ما إلا بالله دديشتو قاد عقاجو إلا بالله قاجو ديشتو تاخا مثلا تاجير قرصبو عمو باخري تعيد البلغ عوز إذا دقاج جلسة يا مثلا إذا يوغ ويرز والله يأحسن دعوة إذا قيتلسة إشي حكما آخرويز ردة آخرويز إذا تيقير آرما ولا تأخذون ديري حكم حليلو توبة دين إذا آرما ولا إيش تحاولوا تنديره طبعا مثلا هم لج أشوا سجى ور واتش ما يا وات بايش ما ياتي وألمس أولي وتهم لج أشوا هم لج أشوا ما أولي زنا شو أولي شرك ديشك شرك مشركو آل ديزوي إيش تا مثلا كيرتنا دالو بوصل خلقة كيرتنا دالو المرتدو آل ديزو إذا بيلقل همش دلا بيلقل دوتش هم نشخل تا بيلقل تس قيجن دوتش هم نشخل قيجن دوتش هم مش دلا عقاجو ديزو طبعا مثلا تعملك شخة مثلا شعيب بيمرو مثلا شعيب بيمر ويتخا أقصن بشيء خلي تخاتون القرآن جو حقين ولشة خلي تخاتون ديش وات قصنا مثلا جين سون تخات شعيب سون سويز أوقص مثلا إيش تو هم تحتكر تدعى مثلا إذا واحد يتدعى أصلا أصلا أخاش دعى أصلا إيش نت عند أشياء إذا دسكنا اللي هو بروستو إذا بيلقى قيجن دوش هم شهم داتس مثلا تقول ده شيء دقاش تقول ده أحسن القرآن جو تقول تقول ده شعيب بيمر خلي عداقوي تنشود أسو إمتى دلوقتي تأخذ وش كيرستن دي دوست إيش تحاول تنديره شامل لخا غول قدوي إز دلي سجيك تي وشو تي وشو وين جرجع دال جرجع سوء خلاه وين جرجع تي وشو كيرستن دينجو كيرستو أول شرك دينجو مشركو أول والله أعلم. أبو زيد خاطر ودرس أبو زيد شعوي أبو زيد أوكرانيا بولشا زماني جرد ريزة بولشش صار زمان ساكو ما تسيبيوش حقيقة سوقيتريا ساي وين جرد لوش دلانك سنوي حيات هم ونسدوي حنغل بيوش دوال لناه بات ويتوه لتعم ده سنالاتي أنا على ريسهم هو بيرو صار هون حدلج سان أود أن هاي ويش دقة شو ديزا يتعو برستو شغل نجدا سامو واجن نجي تونا خبيص تاق أبيت تكي تامو إدو تان هيتان شو زيني وتتشوق شو أستوار درقيل أس إدو تان موتو والله يل إيش تاد إدي أتوال سان كرمة دي أن إدو تو مثلا تاق ما أصاب الدين إدو وشاتا هويخا الحمد لله شو سن نش ويش دو هربكا نشالي توشلك جو غرامت نتو ديش دوار آدم просто دايسة تو أحتاوية ويش هوية آدم بصدني أنا برات دوخ خل أي اليولشل أنا براتي قلق قدو اشتمل هرهم تحل غيت تان دادو يشغن اتيا ويش رو بكا نشالي هويكا أوبتيا تاح علم داتا يبوغتا غرامت ندبح بصدنا هيك إزق زي خلش ديل مستشان ألسم زي خلش يبوغ عند دبح تخا أحا چنگ سابر دي أول قوي مثلا اشتال دي زي الخير شوصا تاق ميلا يخوما تا ديك عاما دينا تقرامت تا يخوم دخور بدش بوي إش بو الخير تون حلبول بيش بش تاق конкретно تسج so допустим تحول عواتا يولا so допустим تنخلدو إز عايدين التدوش در حلق واش عيديش دو شين غودي أولي مثلا شو كل بوم تدول شو أرسيت أروال وال سابردين دلا موالا اشتمل أسجدلوش تلودون اشتادون واشتادون عامة و إنفرماتيلون ألا سنق بوصلنا تعال سنبيت خير بالأوى دي حاجة رقصة أتاك اشتادي أل سون خلدو نبرت تتعبال شهر تو خلون قعبال شهر تو يق قعبال شهر إنستيو تير خليس تاق يلش بش الحمد لله بالش بو تاق
شيء كيتشن باش شيء إيه تم جوز العام وش الناس يحدثه تم جوز العام ير تأخذ حال كل حال ضايعون ولا سفير عديد نكوي ديفيرسيون نبرولين يقصون إيش كويس مثلا قيتش أو جيش شلش كويس أولي نج خلي شلش مدوي ده لا حد سوي وعديل كان أبيتك يتغن آرة وعلى سانجي تعدي بوغ أسم يتغن يقان يو هاي جيزني حين تلا مدي بوغ وندش سدوا عدش وما دات يسادات ثاني دوا عدش الله دوا عدش تو يسي يتوان بوغ تق توني قداو غير شغويشن غدر مثلا سيق دلشتل إذا يعدو الخية شوسا يتأخل الخية شوسا دائما تق تعالج خين أزدان غيل تأسون قيرة أول اللي سما سغيل إما تبوستيتني ها إذا سو بوشيني يسغيل له وبش مش تقول سويني بوزيد ناخي وجه يكرت بين واحد ولا ديال الخياتهم وصح صحوه ما لكن ناخي إنس بوش بوتي وي مش تاع نهبوش كل ده ملازم وشوف بيجي ما بده الشهر وجوبه هتشي حسبوس لكن تعرف يشوف على ترسم مثلا البوست يهول شان عايز فيدرال نبوش هذا مثلا أسيتي بوست حلوته وشوش سيجاي إنس أفتو بوش كها بمنا بس كنا اشتياتي ترى شهما جابوا باساجيشنا يغيرين شويتي باساجيس أوتوبوسنا ميكرو أوتوبوسنا تان جنواتي هم هيهم خوارس رينجن خلات لبويت عول جن غايز تو ريسبوبليكير جول شولشن ملخ جن خاق سي رينجن شي تا رينجن شول شهل ماشي شقيوق يا سيوخ استيسي تا يوق شرق مثلا بوس تا شي ودا شاش تقيا ولا تكش ماشي شق بولر مباس ودا رينجن تا ماشي شقيا سون تا سي مسمن وقتي زرو لو كزغا تا من الديست ميزال خيتسون صندر رينجن شو так إذا سمعت вопрос рентген вопрос تاعت بيتك بوس вопрос يخلق شغوات تني خوار دو دغجو أتخوش نيستان شيمين وطانيس تني تعمل خ ديان داس سجل ح إتوريس بوبليكير شو أرول شو لها تني رينجن ليوتي أغوشتو إز بيسلان بوستيا سو تعول شيء زين صغير سو تغل سون تجي نشغل تامبو داغستان دياس يوش ات بوستيا يوشي رينجن تايش يوش بستيش خيرميو سون تاش شن يوشن كرو يونش ميجاي إذا هو دتن ناخ بوياج أبيتك سو بوش وارد دادول ديج أردو دبوش دادول ديج بعد إيش بقول بيزش أبيتك يعولتها تشوقش جيرز كويسانوش يكنسبيراتي هيوتاوش إيش شنك دول دايتي وي نو دول دايتا سو دول داري تير خير دوقس أوبيتش قويرش أتاش بوس كريسو اللي قويرش بو اللي كاتبل تغاسون تشين نفسها خير دوقس أوبيتش إيش تاتاش بو سوسان أتاش ولي تويش أوبيت يوتش بعد إيش بوقتا دا شولي الخياتش بلسيتو بيش سابر ديالش وجري بوخشو كان ويش دوستشون لردولش بوخش تاق تخنت أي وقت خمن تاجين تسقوتا شي خنت قيش الله لي أنشخين ويك حاجان خير دوقي إيوه حل الله بوخش مدوش شو حل شاخويت المنتاج شو شاش خيت صوت وتاق وي غيرتن خير دوقي تاق إن وي آريان سو شمش شو عميل شتاش أشتو تاق وي سن حل خير دوق سيرة تاق قر قوشوا بيستغل قوير شا داج مال نخ بخا من آريان تاق تعبش تون تا تيمبولي قوشوا ما بيستغل شيء نو ماكس عودي دو أجيرجر نختم جيم باتري وجيت بتام بخا قوشوا بيستغل ليرال أتعبك بيستغل هولشتو يدعوكي وما حوست شواتز تاق شو القيران بوتن بوست بيستغل تعود الموقع تحتسيس وجه دقل قيج خلي بيشويس قزح شوم دوق تنقيتيش إذا أتسجع قيج تحتس حيق اللي خلدنا كروي دقل قيج خلري نشال بيلوش بشوي
سون إشت كاتش لش عشان أخل بيزا خير خوب شمشتق حال دقيت هذا خاطر شدات وين نقول واحد يشتو شو خاطر شو شمل نشتو يقول لا допустим سكانر يي مثلا كوشوا سكانر وش سجل أسوه بو سكانر وش بيشتغلش بيبات يتقابل يعني مثلا سكانر يي دقيت أنت خانتي أردوي سوا إنسان نيكتو عند الخاطر يدي خرطة سويل Buzet, sun aktualna ietve hata mundiālča sots federāni, man šakuļunā utalanzīgā karuče, alūta ruoša, un līdoša da, skaņešīgās bogudu aicānīt un rīst diabokšulīvā. Просто автобусши рилду на мужеч лела бугала лела примерно ювецу ингушете тях больше лела насетон чу больше лела афинza ist haltiga haju wolwelcha on chu wolwelcha taum radio bacon chu ma wizi which that's that's نقطة هون سقيت هون واجنا دوي أسو يوبو مل خولت أول شن تحنسك حزاي لها أسو يوبو هون نيس بريمينو أتران نيزون أوتشيتا قيتو هون حسن نولشنا نجاحنا أسو كوتيس допустим бот обратной связи круглосуточно болбеш تقاسو شو دايتشي أسن خوك إيدقرك هاتا ويش ملخ سبوصل بوشو يخاتي شو هاي زين أول بوصل بوش ولا يبوصل بوش وش تاكسي استراحة سون علوشون هذا كاتر اكترازو إيدو أصحبو أقشوا допустим там تبجتي إزر سجو إزر سجي خان ماي بو أصحت حني وبروس بعضش سخولي تا أبشي وبروس خلص مسن كسات تديش مالا إسنك دي بو أصخشوا خاطر ديشين سويلي Diktu sanjehāt ar savu iecūni, primēr Eiropie huļi mičāns uveči viešlāk iecūni izdos aguštēk. Ну так, издамула. Цауду чошин. Изучи дейду сан хогас даэли. Цаумая лади орсу. И цаукучу вистал волилачи. Цаточка байти парту ахзен дад юдаяз юацинги. И даци язиш волхадат. И умундо сарис. Ицар каттиз. Цари хонда. Сона. Вежер сауи висталош. Абуха даур марцан абуха тажим мокшо чоро динашка. صغير О, хорошо. أفتوتينس قرآن آية تالرق أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم شو المهتر شو يلزمن شو غردو شو الحال خرخلشن شو زيئت تزوش مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يجزينا على قلت بلزرش تان تي أنو البطرسينش إشجويل شباي مروتون سبول إمدلين شارع أولرق الله يرغو متستوردو تاح بقدولش الله يرغو جيرغدوون بعد الله أق بايمر حديش حداه كانوا حش مثلا مدينة تاح هجرة تنشل تاح يبتشاق موخلة تقايول سستياني موخلة يوتشونس مولتشونس economic развивать садеш ديكاي دوزني يعلوش اشتليت عادات وانتايست تغن مماتر عادات خليش بتشاق مودي نتاعشة تدلا تعبيل قلدول زيادات وشولا خي أقبل مرجع حدا كان حديش كر مثلا بخاري شوح عائشة رضي الله عنها ديتشندو شاول دعوالت بايمر دوزلاح يجمعني بيبك دوي إز غزتسه
شندين подряд خلدات بايمر يقيش روايته بايمر عليه الصلاة والسلام مدينة هجرة تنشل تاح то есть и почалкой بقولن شلت بقولن لوشق مدينة ديابلش так إيوال دعوالت هجرة تنشل إيوال دعوالت سندوز لح بشنيش نخرب دوي أي بيبكدوي إذا وزت قادين подряд خلدات так قطع ديستو مسلم شراديان نعمان بن بشير ديرس خلصون ال شين جنير بايمر عليه الصلاة والسلام شين تلخنيل فينيك شات إش يأيوج تات شين تقاتش يوخ أبو هريرة رضي الله عنه حديثه تو دويبوش أول والله الذي لا إله إلا هو شاج الله جاء ومايو شاج بموج والله جاء ومايو شا تعتخن مخوجر شا متلا وتشي بيتشنيو داو تونسان الله تيجويش دات تتو أق يوخ أبو هريرة على القي باتشال قولر إذا تا مولتيكات ألدين إز خزنيرسن يقولش برشا يباتشالقا وش اشترهمن كيتشلا بيز داقا وش عديك أقدنيان همان ستس بوج الله ريز وري ستس إشت أويلا يولش الله دوش لقداق داقا إشين تدي نقلا الله دوح دوي خوش سناشينا يال خريو خوشا إشت قيتن بولشا خيل ديشتوي داقا إشت خلر الله دارا تالا شيليش زير وق بايماري داخل يا جو باتشا قولش حق قويتون الله دال دي كان سبيقن بول آمين آمين يا الله إبوغ إنس ديكاليشيا أجا ديكاليشيا ماي تنخين جو خليفات نغديك أني أجديك أنا فست ويتا كيرت خو خيل ديش تخلوت أيوه إت شيء تومان كيش خيل ديزوي خيلي شوش دوي ألش مثل допустим да там شيء بيبكتوش عديز كوي شرچوا إن شاء الله أي دوي تاق تخانت أيوه رقصة وش متعيني دائما تخلونجا تخاني حل نقوليسا تيات خليفة بوشك الله ريس خيل سي عمر عبد العزيز ورتيس انتك تسغسون يكتلا انت اول خينا اناخدو ديك عش بولش شاشتون ساخ عندل دي زي زك نشل دي سوش بوشش ما مطلبو وش اقراشن يدالوش إش بس إز ديكلشي أو خلشي أو بو خلو خلشي تومان كيش خلديس قوي إز ديكلر دائما ديكلشي يغو خدو مسألة تجان إنت مسألة تعبير دائما تن مطل تخيلشي عيد أي إيش قاعد تعطي حلقة إيش تن رأس تا مطل يغا تسجع تسترس خيرو إذا وخ تامبو أجين والجن دوي مطل قش خلو قش حلقة إنك جاي مو قل نتخيل خلو شيء تواحد شيء بس بصوب بين هولي سومن تخلون جا بركة تق تقام بقى خلوهم ينخلش تخيل مش تدم بينخل تامبوت سومن تايل допустим دانا ندخل تقبير حلقة إذا كان شيء تروي يول شيء تن هم ما تقولش مشان يزي مشان يون هري يزي هري يون كل تليفون يقول إذا وجش تبير حلقة إذا صار يختخن الشيء إذا أنا قن ملوي تقليد هم قلق دول صير بالخ متكليل تامبو تقليد أي إتشو حالشان حلقة شخينة صير ترود عيل شيء شاهودة دي السوشياليزم هندا أي إتشو قتشل قاية قواتس
خيل خاوان اشتحلقين دول بيرش ونركمان شخولي قبير شخولي يشي ديني لرتع بيرش تخول ساريخ يشي نأ تخولش قوي كل اشتخلون كا حلقين خولز يحول داجة كيرتنا أولغز по статистике 80% босер или 90% богачей в мире еще выходцы из бедных семей. Он дальше кигири получает необходимость. Это масала вега кисна 1000 рублей вега дала 50 рублей на баба تزود вега 50 рублей дата вега جمول خينا وكن داسنا زلات توشتوي وكنا دينين داتك масала. Так وقعوا كنا وكان жизненно опыт خلته. Кич кол издат он приспособлен к жизни. Тундера ويدوخ يشوف ستاتوي يدين دي أنا خلوه خير إلا تق إيش نقولش تقوان بيمر عليه الصلاة والسلام وحديش تق وحديش حديث تق إسحابش شتوم نحشق موبايل تو خلينا نقول شق بولش تق شق بولر بحندلش تخنا يالده تيش بيتزوت لتخان تأخر جولتها تخانو إيش بيتش بو وين إيش بيز تقتدول تي إستوريش لدوشان برجع خيش وكيرجر باتش يا ويقومر باتش يا وينجينا باتش تيسيش بيتزوت لتنا زاتل نخبوش وتأيو إسيلل تقطعن مثلا شمل أبو إدريس خليلي زدك أبو عثمان خليلي تقطع بشمال بويش الحمد لله تيسيشني ومن خيبوق إيش تأخذش ماشيين على اللير البيوش بويش طبعا تندير بيش بوين إيش مثلا بات اللي تعيز ريستوران شوية عم يور ال تيبا بيز وينش تبيز تخلو والله نقدر الله ده وتأيو إسيل تأخذين شو عدق ودايس حاجة والد عدول شتوكر تعولشن إيش قاتش $1 تعولشن تقشو قاتش $1 مالج أودون تباشر يسق حلقة تشير التان خيش شي تامشن خيش تقعد خط مثلا خيز أتيدم باش ثم تسمو ياش شيسات سمس تولشن خط بس نجاسة أتو بلش إيش خان إشتايه خيط ونالش إشتدايس حاجة والد عيالسن خيط شنا إسا سمش شو لادلشن شيسات لتدلشن تق آخر تعدك دائما خير دك دوس دائما دادير دات بوق تق دادير دات يلسمن يدك موخد ويلسمن يقاشا إذا أولش هور دينا دكتو دائما صدق نستولك ويبريستايت دولردات يعني مال دكتو عشان ويبريستايت تدلوس يعني مال دكتو وشهادك بريستايت دشي قي دكتو تهور دينا قي ناخذلوش غيربو قيتات ديك كلش لا تشتغل دبوكس قاعد الحلا يعني ويبريستايت غير ديسكونكشن ديك موخر دوبشي ويبريستايت ياس والله ويحبوا ويتم نعطيشته تاق جوج غتعدق الله دولتنا هور دينا قي غوخلش مثلا دان هتشو قاتشينا 1000 градус سلاح на следующий день 1050 градус рюкзака مثلا на следующий день 1100 градус и тюн конец так والله просто قير الدون يوالش так ودنا جادوشن سراوني تيجي هم دا مدازيز قدنا نشوح مثلا حط إرق يقص ملوي خرو وماكسيم قي منوته قتويخو ليدا غولت إرق يقش ده страшно هيتي تانغوشان تسقواجي قالش سبوم نشتو أوي قالش والله страшно هادو إجويش غتي يوچقين إمورتج إكافرش تشقو چربوش تقاد عدير دات بوغ بس تتموه سبحان الله شو قيل قائتة والله تيش ولا قيل اليشوا قزام بلادنا يتبوم تبليتا يجوليو سيريق يقاسي بقى من وتعوليو ساسون قبضي دشوا الليو قشرات غي إيشرا شوا اللي نوليو تيجادك مداس تدولش تندير
تحبول شيء يتولم تبتستولين موخل تنيق عارق ولا ولر يتولم تخيتان ببزات لنا قدنا جاي تبتشاق شادات وقتنا حي يتولم تخيج والله تنيق دقيق خن يتولم تقش شورت مجاج خربوك مصلات ميتوي بيتنش ميلبوش تقش كسجت تشخربون قدنا جاي سنو بتشاقشن إذا مصلات أقوى بتشاق خليتان خليفات تهجد وقتها خليفات أدعوة تنير أتى برخت والي الشوشوات قيتو دي أدعوة بيشو تاكتو خليفات بشاب بش يصمن يغور بمصلا منافق خير باتيغا خير بديري كدير واتيغا خير مبوش شيء اتو بلوز بورس عمني ساديش عش سان بايد خير بويتو خليفات خير بات بسلوتنا سان شخصا بايدا خير بات خليفات عش عيني يريل تاقي منافقش بيمر عليه الصلاة والسلام إيقاقوش إخزق خش منافق شلي أش ميالتام شن خيتي خلي خايوان إش خاء دير دستويرنا دويشتو وانش تنقول لا إيقاقوش إخزق خش إمتى دي ناخلق شن قيلة داقن لتمير شلق وين يقع إكدير وارخيربو برستوية كيشن ببيشتي خدو إكدير وارثن بول ناخد درجة تقاية ترى إش مفتي شغل إش مينيستر أبرون شغل شرق وين بكا ويش لات زي لونسنا حلقي شرق دقيقن بوش بول ناخبوي إش بوي غلاونن بوي بيوتر بات إش بروستا داجة تاسيلو وستوتو شو قاخل بيش ناخ باتي قميال داش بول ناخ تاك بيجني داج دايت مقردو تاك دان كم باين تا بول بايتا مقردو قيس قي حل بولت مقردات ناخ سويلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت هوش والله نسيت أقوى ألشن تطول درس أنت يوش نايوش التيم أنت بيمر عليه الصلاة والسلام حلا شيء سو مو عامين شيء سحابش هنقول هابش خلونا شق بولا عامين سو أما الدنيا نحسن أقول ديك أقول سير داخل أتخليت ديك خليت تام سير يا خليت مل خليت قا سير شو متك خليت قحي قختار إذا لاتي نختار والتنحيق معها الله ديغ الولي زرتا دقل خنس تيتيل سونتنا تو إلرق ويما وينق خرجنا وديلنا وقاحا دادو الأرض الدوي ويسين وشجاغ دلا ويداغ مشجاغ دل ويقيت مشجاغ بل أما غيل اللي عول غيل بصوب تاقية وي ليلوش تكسو هون تليلدو ويسنج أوغ إشهند بات البيخكش داخا أتو باتوي هندالشي دنيا ميلدو برجين ببصوب ناخ دقا دو إنفورماسيون دوليني خل إز إيديولوجيسكي دوليني خل إز ويش دون بسيخولوجيسكي فيزيسكي دوليني خلش جو خلوني عدو أمت سندل سبقي بيخكش تدخك مقر داتزل جو أمت حال أبساتش جو دي سيرختو تاقين سابتش حلق ويقول يز وسابتش حلق يز ألجي تيجاحة آخر دوتش خيناح الدنيا دوتش خيناح تدوز خل ديز الخيطصون يعني تخلوت أيو غريو أدمن دادوز يتر دخار أتخلونا خ تشق الله متأهول شو أدمي أمالي دلشي يا مرتوش مستحشن حات سوول سجح مرز نيجيريا يو شوه أتو بر ألا أتمنى ده شقوالا دوز شقوالا دوزي تأديز أتمنى تأتي عوبيز أدمش أما حاجة ساعته بالشي أدمن خادي يشتك ودو بصو بتشاق ويدون ساعته خلشي وي ساهن سا آخر توش جوجات سا يلسمان سا مسلش دالوشة تير قيتم نسبة حوص وي قيت مش تير قيت مش نس وقول على وين يشتغل أما تان خادي يشتك ودو وين مثلا خادي يشتك ودو وي أتو بيج
تيرا انت أدمنا يستستو يقز دلش قان هو يوريتيش قان ميتشو روتيش دعويج تيتشا وجروتيش شيلتشا وجروتيش شيدوزن يا قاني شيدوزن قاني مو خيرتيش ديشر خل إز يا دنيا داخر خل إز مصو همان ويليش لوق أدم دون أصلا سجت تيشتو إز يستستو هم دوقس تاق إحش قوتش ده قهيجا ديزا يبصوا باتشاق دخوتو غير شو باتشاق دخوتو غير شو إحش ديت ديز ديتش خنا ديق تنا انت جوجا تحدون جوجا تخلر ديتش ترجع واجر قي خلدشون دنيا نخلو تشقوا على ديتش هيق يتعاو يتولعشي أدم قيت ترلا ديلا هرش دون أو دنيا نح وداخر يح دول همان دون سدوزم ويليش بات دون دنيا نح يلقانين ويليش بات جيست دون شابك دقل خويز خلوة يلا هرد له وجد له بوشن سيكس هم يزنك سنة تتوجن باس إشت ويل خله تاخ إديت شو أول شو دون إدوز لردش ديت شو الآخر دوز إن شاء الله سويلي نيس لو أنسى اسمه بوخل ديزيس أنت مسألة تيجا يل ركوت تو إدو كويس تو بتشال كيلا بصدني إيش تو من سجت تدي يشبك مسألة تيلا ماتشل تعويتي أق إذا تحقول در إمسك عن دقائق در إنسان تعمدو إيش تاق إذا دوتج تيجر حال دولش نفت له إذا تنتو شريعتك بوليتيكا دري تما تنتي أدويت لهم إذا رسبريد لتر يحين دو إذا تيجا ولدو عن أميري دو إذا تنيخ دو إنفت تاق نيخ دل عمل دو إذا شدرك دو إذا يتشست دو إذا يتيجا بول باش بول تنفت سكواجن تاع بول شان زربلا تعدل شول تاع ديستك شدرك دو إذا شدرك جو نيس دو شدرك قنيس خليش شو شيء نيس ويلش مايا تان إنفت وين داجا إدو ده تخا مال دو تخا سوزا إذا مكديرين خا ما شواتسو هول جان كونكريتنا بدروك وات تان فايز باي لاقي لا أنا شيء نفت أتوقش بوش وين مال دو تخويش ترى نفتي تقدر ديك مال خير دو نفت ديك تق اتهم نو مشاهدة بس من نيس ودعوات وشو يبتشع بلاح تيجح سجن أوبشي ستابيلنس يوق لما يتدي مثل ولر بوشتل هما اللي مثل اللي آرع ويسري الحمد لله طبعا بعد شوية ناخ آرع بسن سهولة وختي خا مغاي وانت خرج ويقلي يلاش تواود يقول دون إيشو على دون أجازة دون أخش تعتد الليل ويقر تريستا تيستيشو بلدو أو لواو ترب دخل دكتور حاجوا بيرش دو يجيبوا بيرش دو بشي حاجة سهوجز هالو تشير ده قوله تاك مثلا دون شرق دو تشان خير دو إيسان نكاج خير ده تدير نجح سن يبوا بيرش قوبش ده تيجا تزود له يخ ده خدين خلي الشوش وتسير إنه اللي تخليه دي زيو اللي انت خلي تاعس اللي انت ورقة لا تبيرش بيخ كبير بات تجزأ يسويت ده خيد ورقة تعيد ودالور دوز إذا ده نان ده لح مسكلي الشوش مبويش إيش نشخلق تابعش بوا بيرش تلا دون ديوش صغدو قدو دون ديك عشر خل أختون ديرا تخوم أنا أبرت هنت تغني البروبليم خريات إنسان مال دكتور دوي جاز تقيدو عسويت تقيدو على أحتلا دون حكانت دون دعوك شو كريدي ولا دعوك إلي يلوردو مثلا شرط بتشالقه إزلي يلوردات يوين تجم دويش جانا جم عامي شواني بيلقل دول نيستك بيوم ما دوتي تقتدق ونيس تخيش خلي الشوشتو حقيقة زعوالي جا هون نيس تخيط أما الله عبوك بايمس عليه الصلاة والسلام وين حدئنك حقيقة وتأسدجتهم دلاحة خزتهم من متأخلي إذ تغردات تنقع بإشتو صلوشي يعني تعدينا إذا جاء الدول والشيء شدك خز خلقون وتقيت شأتهم قرادات
تدوما مثلا допустим حالات عيلام زن حلقات وقت دوقة أحيك خيش مثلا حيا قمت تيجه إذا عيلام مثلا عيران إحتاج كل تردرقة مثلا نو الله إز عيران خلتني يمال حل بالي شو وين ديزا تديزا يتقلوت ويز اللي يلقدوي تاك جمار خبوتان طي إتدو طي إست أحيك خيش مثلا بخيتين أخولي تردرق مثلا بوس يلا بوش انت توجد تشقطوي وين خزة ويقوبل دي ويدير دوال تاج مثلا يغازو دوتشين وين نفسا تدي زردات وان بيز وتبيز وان تجتمع اللزق ومطلو شلو بيزي وين يالج صونم تبيزي يبيش تكفير وات أما وان تدعش إيه حين الله تدرنك تدعش والتان ويقايول إسيس زلو خلق سيلخن ويبيرش تمجع شغلر دير ويساري دقيقة نقوش أتان بوتين حاوي أنا بويست كيون بوشتات تاقي بويست حيقش قمنا نزوال متك بات انتوق داتغح سو بخيش أنا شول رولي تيقوان يعني نحوا ولتان بصول تيقود إيش تسيسة زلت أيوخوين تاقي سيسة زلت مجع كانت إينا يالش تي عندي وين تينا بس تاق إيمنا نقشي شعبول كانت إينا تي أنا وين دي أرى تورتي عبول كانت إينيز أمريكا عبول كانت إينيز فرنسا عبول كانت إينيز مصر كانت إينيز إسيسة زلت مجع كانت إينا تي أنا وتسيلا إيش بدين بلابوش داخل خند بلابوش سيلا تاق مصلا تجام خلدو إيش تمشيلو لا يزيز الخيط الدسجان نو الله عليه قون رقيت تنا إتشرا يدخيل خز وانا إتشرا متى إلري ولي والله تتامشن ده متى إلر أهتو يلام شو تنا ده مكش أولش نجا شيلو لوش نجا مثل لوش ليل أهتو يلش لو شو أخي تريح يلام شو هذيك خرج دق أنت والله تان بصل باش حدوتش غال حووز اشتخان دق يحشى يوغو ويتا شو سووش تدم بنيرس شي سات بيداتش يولد أصلاش تاخدو بوه هذا دايما تعقرنيشن ما يوخناش تا قديتي سوي شي دين قولي دعوة لا شي سات بيداقي شو شواتشا بوغسو شور أولي شا بوغسو ومنا يزدواجي ساش تبير نفس دموي دا متى عرشوتن تاقشين ساتا تتقاتشا وكاتاستروف يقتي أخوش دوتستيش تاقويلوس والله كانتنا ملادنا قباش إيش просто физически, да, там улли дауал иш сахлар би ки проблем ятсис. Туден морально мел хылхыр дойс. Метал халга тан шигул ки гол шватсис, да кант виги шукас хала ина qotsavik шгол шватсис. Тагыш да ойлича والله سين خش دين دا من دو دوس يدق دو يا لا دا ايش تومسون تمن استلتاو مورально мел хылхым хыр дойс. Так, и это годами продолжается. Хандиена, Тишиндиена, Тишараду, Шинчарака, Шараду, Чондуис. И ويدونا и الله وانت أدل إنك تدينير ألا إثبتان خلي الشوشو وانا جا خلي الشوشو كي حميت تاولش تغير قيتات جير نابوي صون شرا شنجراقا شرا ميتا وخش حلق توتش إيش تخل لا تودينان جوج أو تموعد تأهشي جو قيز لابوي لا وش قدينان جور راسا هون تنا جيرز حاتي وقتها هون حقيت والله رم قيس راشنا تغيير شرا شنجرا دان إي لزر دوش شو ميتا علوي زوتي دقل دق توت أمي تبغنير المسألة عند بلنيشكا تجي ما خنّه كنجا هو دويس بريميرنا كيران جوها إذا بيجي توك بلنيت حلقة له شو شو ديويات تقول بلنيت هذا تواني تحول نرجع
طيب هم نلاجن داتا سكوريك ريك تندوقتش بياتم قدودوز أبوش تسألوا ماشي نشوف وسي حوال وري انت ودخول ما توني هم تعالوا واري شيء تحوال شيء إس أرح ولهت ولا حا إس شوك شغل ورقة بس يعني بريمينا كير ده كان سؤال خايشت صونا إشت أوارين حوالين صون والله ستاتشلي سو أواريش أتصل دقنا عليش بوي صغير صون إسحالها كير ده خشيتر صوب أواريش يش ليش مال نخبو أتصل مجاج تغلا ويبل أتدين يال خورقسك وتهور دينا تاتسك بريمينا إيمنا تبلني تابوشن سو حنبلني تحس أس شبه عن شارع بريمينا أوديش إشتا صون هوش إتاكيران شو عب خيالسك ولا أوارين تاقتات يا كردين مو قل إتشوالو إتشوالو چين أجي قيش قلو أجي دين ووتي تحويك أتشوالو چينا دين ويقوشون يحشويقان شو ده بيت ديس نوتيالي سيو أجي ولا أول تاقتا جيرغرنا حبوغتك تاقتا ديش لو قميل تا دويتك تاقا يو ستريس كوخون مجھے دقل شوتو ستريس تاقنا سونسو جيرغرشنا هون دايتا أجي دايما خليس شراحين شراحين تينس كرشتا كان دقل خان حواختهم بوخ شيء تتحقستهم بوخ شول أوقع مودو وهي تصات بمدى تشور أروي الأول مثلا هي تصات هاوشور أروي لايز تليفون تو خطرق شو كانت سعودين وقتها تاش حبيخ شو ترجع دول حلا بروستاتا يعني شو بخل أرقناخ وهي تصات بمدى أروي الأمور بوش لا تقولي ده بوش تاك مثلا فرض عين شيء انت دول شيء حتى يتدرب عن دول دين وسني مثلا شيء أوجه تقاش نوال لقي أواري خلا قخلا ما يلخلش خشوانا وبشم إثباتان يا أخي أول رختنا تو الله نيقتي أرت ولير الدين شوات يا أر ولير الدين ليش شوات أوجه تقاش شوات إنت مثلا تيها دقيق خنولي بيتو كيو حمزة الله دي أوليز إنت مثلا لام شو دوختش تريتيم بوم لام شو حلو اللغز دوختيس شي دوات بيرم قدو دقيق خناي ميل خان خليز بريت شرح الله ده طبعا عشان يسوش الله دقيق ده جاي دقيق لما تبوت حلقة بلنداج نيس غاز قطع نسبة تيجا جيرش توش تيجا دعوان مويس غاز قيبويش تيجا دعوش هنا جو برغة دعوة دربا إزات وجاي قواردن غلغة دوقتن جيرش تبو حديتش سنت إيه أول شو دويتز تخشينا تشو الحلق ودعوة إيه أخي تربو شاكاك بيت سنت إيه هو شابو إس برغ دعوة در شابو تاشا برغة دعوة وربو قو وربو دعوش حمزة وربو يقطع وربو يخشى وربو تتيحر نسول كوك شيستي هول ليرك شيستي هول دعوة شبو إذا عندرش بارا تأول شبو حمزة تأشيد يغير بوتر حلقوان تأقشاشن يقع ويكتن بقاق تقيتو الآريال إز دقل غبو سيجا إش بارا دعوة شاشي بو سيجا تا إش دعمل اللي ده عوجة إتجاد إتقاش شخصن إسان نرسوچش مالك إزغا دوات ستريت راست أديسر خلق مثلا حمزة زيتي 18 ليت هور شرعت تتبيتني السيلجي تندر عوجة تتقاش تاج شمل أبو إدريس خليل مثلا بيرو تمي عدوين دا اتجاش ولايز هتيجي ويش شاري خجين شادويز غبوم تشيح كان واقع عطار بو وعد 16 إشتي عوجة دا تتقوش خان تقاش سويلي تاك ويجي قي ويستغل أشتاقواتا داي شدتي ويتغنين تاهو بوتي وما يتنيتي نرمانو برودي كليت نمايات
أنصر ولا ما تسولي وش ماتر فتودين هم وقشوا أدو ديتا ساي إرر فتودين خير شوية وجري تاق فتودين سأزوج شخص دو بيش ديغل القمص بصوب شنية الله نعم طالع الخير مخ بيت يحكي دوي الله نيس ونيس يلشكو تيلوين خرط يلشكو تيلوين الله تونيس وانت أجاغ دوي الله تونيس وانت دقل خرلوي وين الله فيردو سيلس من تانتو خيلوي الله إسلام دينان بيدي دوي الله شيء مستشن بالي دو خيلوي الله دا ويربحن دينا وي جوابوخش بول بوصل بجري يجري ويكوك شو برات بو خيل الله إيمان وي دويز أصحال خي بويل سير مجاج خير بولش سير مجاج خي اور بولش وإسلام دينان إيش بيدي آخر بولش بيستغل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته